маршал душик махкой. Сел на томара годиношка та телеканал Грозный хаш ладуш хилчана хинсли хуш ду тоус хиндол амял. Хал охмалара в тоуса прямой эфире ха бог бешду аркамял дадул дали ар программ шон даюзитли даюл амял халха хилдол дешнеш дагдает ла сона в республика президента Кадыров Рамзан элдол. Тагана бал وقوم история ها كيرل أو حيل المجردو تغنيرشة هو برنامج خنا يتيه كاتشنشة تيميسا إذا وقام على دولتشة شن خوردو تهينسا شن دهايت لا سون تغنيرش برنامج ها دالوتشة وكرت برنامج كرت توربالخو نوخش ريسبوليكا بريزيدنت روسيا بتشالخا توربالخو كاديروف رمضان رمضان أحمدович Маша Уолл бюст дикахел гостуди чуа та неха хаттершна жоп дала ховарна дерез хел хайм булхан фих белаха дуг белаха и булхан юр хан карина хове ан хызхит баркел дерез хел тасидерна وتيلي حوزر خوي مخ خوي سيدرنا مسوخنا سن أميال دادولش خناها سونا تشيدوش على تانا هو زالشوها سنا خنا سخيل شتيب نوحي إستوري ديكيوش تبرش إيشاش يازينا نخبوتا نوحشا ويشن إش بوزي دربوت إحوان نوحي إستوريا وين دقدوش خنا باشرش حاضرنا سنا تيبن سقاش تيبنا قام أدم دوشا غوش كد ونوشي أما دريج أما فيكلش بو المجدوش مسيت تيب بو أسهم باخا تانا أدل وقدا قرشة أدل بالخاها وهورنا غارلا لاتش بول نخبول سيلخن تومر شيء نحزن شيء تنهمنا يقبل قلبول يتهمو قلبهن أرينس لومس حنخليل تبيرزن نخبو إتيبا ستم حلخون بين ديك حلخا بنا تبيرزن تغنى أم وق داشا ومخ وق داشا سود ياها بقي قي مش بوش بريزيدنتنا وأمنا وهورنا لا أستطيع السلام عليكم حديث بريتستايت عصير بريتش دانا بريتستايت دانا نيست بيش هول دخ بالله هو شعب كنترجت مو دانا أشي تنخينا دانا تنحباخي تن إستوري دانا إستوري يزيش مدري يدوش مدري دانا هور غوش كتر هور غلم هو شو بوسو باتشا كل يزال يقول يزال أبو ناخ دانا بقي جنرالس مش حباخي دناخي بقي يقي مجوشش دانا بقي دا عرب ولا قيقن بيش عرب ولا هو شو برت باتشا كده داخل خردو بوسو بناخ خردو إسخي بوسو بدين نقله يشير كده إسخي بوسو بدين مارشو يعتر إسخي دانا وما لا ده يشيوتش يعني عرب هالإستوري دانا ويقوم بيدي حرياتي العرب والقحية جناخبو يوتوك يعني عن هذا دحلت وان بومتش شولنج إزت وان بومتش عرب حجبانش بو يو شوبا غورت نشبو يو اتشر هيت كل حبات نشبو يتعنجر دان نخ يو انتليجنسي يو دان بوليتيكش بو دوخوينس توا يو جورناليست بو شو دان تغن إشادرجي و شو قوم برخ داخل نيست عربك انتي بودس داخل يقبلش دان تاك ازق يقبل تاك ازق هر دان نخه هدي شو تلو باش اقول لا شي لو سو كده دودا يوس دودا قلع شي ساعه دور فلوس بس كده دان خم بيو وعات بمرات بيوش فلوس بس خا دان ايش فلوس كده ايش كيري باش كل يز يخلي يز بوش خل شارع صع تخداو سو وتخشى بيجيبو كده تندلا از دان هدو خيش سادحش دي هدو خيش ساليلوش دي دقر دوتي خيش سواك ام دانا مش ايزوش دو خيش حلا بولت ناخ حل خيكتش تخدو يحكيتش بتقول يحكيتش بدون لكن ده دانا ويتان روش كده هدو على شن دوزي ده بس هيت كيز بقى شو عدوجين على والله دان لا بقدر بوس بقدر ديتس دان بقدر ديتس حين شو أخيل شو حين شو ورتن شو لات ولا شو تبي أن شو ديشتك ولا بوليتيك ولا أرتيست ولا بيت ولا مسألة دان بقدر ديتس تغن أمونية دانا دائما بدون ما هو بريداتش يشول ميدا بريداتش هم موسو معول تسوي بقدر دوش ويقومي دانا السام ديلي دانا دائما واحد ديستي دانا إيش السيدية دانا بريداتش وهذا دانا برنامج دانا
all هون لسه يعني all stretch all لا غوش كذا all هل يدعو سيدعو سيد إنشتيفا يرش ونها إذا سكتون ده لو يدعونا بعدك ديت إن يدوش هورنجا خاتم دلع سيو خاتلا سغالت دلع سوديس ويش كنك ويش إستوريا دعونا تناخية ومختصر بيت شبيز داي بوش بول ناخية دعونا ميشر حاوي ناتوش حني ناتوش بول ناخية ومختصر دعونا وبوصل دوت ساخو ولا مناس كذا ونوقت دوت ساخو ولا دوش بول ناخ دوت الخبرش إيش بقى إيش دوش تعمير شنو ما تنتي حنجو حتى بوش يوروبا أمير في الواقع غير مشوش دون يقي مجوش تو يوروبا واقع دون تو أمير شنو دون تو أمير شالينسكو فرونتا وسو أمير دون نجور توسكي فرونتا وسو أورس مارتانوسكي فرونتا وسو أمير يوروبا وسو بوش عاش بالله بوي إيش دون تبع يحكي تشتغلنا تبع كش دون برد داخل قلتي إودوغوس عمرت ويردو عمونيت ويردو عبرداد ويردو ألا أودوغوس إيش يكوكا سنتا تشوكواس غير جوك قوة أروين وأودوغوس إعلان كلش عاش بالش ناخي دونه ها هك هو اللي أنت داه هنش عبالش مسخادو هو إيده ولا شو بتحلق تنهو ويل خلا بس هو ويل خلا وكان هو ويل خلا عاوزاش تخين جنش في داخل ندخل عادي سيري خيردو وكيري خيردو إيش دعوش كده خير سندر أخذت دان حيملو ملج أو خلا دان حيملج أو لور خير دان أخذت دان حتى عن جلاونه تخش عندك هو جدا حوش داخل كده أخذت إن جو جواب برودكشن داس جواب دال سائر بقدر بركل ديرس هذا أخذ دله وقام يضدولوش خنا ها شات إيش يهنا خي وخاطر شردو سونا غيدرا تيل حاصر خوي ويدخو خاطر شردو ما سونا كرش ديغان حوجا خردو خاطر وزال شابوچاگي خردو إذا سندو الأشول جيمستغو هيت دخانيوتش حنچ وانچرا حبيان حووزي تنصا جو هاز اي قام ميشاروش أرجونا واروس اسماعيل حوجا صدوت خاطر در شو ده هذا خاطر حمو والد دون حمو حكات دون حتصعبش عندك ريز بري مو در قال دون خاطر روح لا واو أنت تصعبول شارش ده ده خو ده وشوش نين وشو تاريش تسوي عشان حالة إيش ليلوش لك نسوا ما داس إيش داس حالة عيدل إيش شش حالة إيش هذا ده وش نين وش صار شين ده وش عليلوش لك نيسي ده أتقول بيش بوليس نبات أدوية السلم جود عنجوان هو هذا عيدل دون عشان دي هذا أطون هذا دون أو بوغ نيس هذا أو بوت نيت عوات أو طيب نوت تقوم بوت نيت عوات على حوائط الأو تنس بابش ولا شيء هانو أميرش بيش شاد دي شوية نيسي زهر شون دير ريز شيء تعبوا كان بركل دير ريز بوشة شو نادي بركل دير ريز بوشة على حبي نيش إتعالق دونه حبي إنه وق دونه لكن شيء لا هي كده دونه أنا هذا ممكن يطلع عليه هجل لوم ودها حن ودها سون حقيقة إذا شو سن لبيعش بوشارة تو دين داق داق تو دينز عند داق تو لامز برتو ياق داق تو مرخي برتو ياق أو أولي صحيح إيش لازم حالها ياق ديالش تردوشو كان لجدين أو ريسبوليكا سن وغالي شاه يرش كاسن لامزن برتو دين برتو مش هايو قصو صونك مش هايق داق يقصات قطعة بسند الشيوش ديال لا ويشنا تاعن إنترسيرون تيجا قدوم ميلدو تيجا جيمستر أي خول تيجا صار يق أرجومنت خليه يشوف سيسر تلي هاوسر خوش هاوسينشن سيسر داشي سيالون بيسندو برا بوهاري سيلر شينا أزغوخ خيتا ومارو دوكيتن شاليل شوجانا زغوخ خيتا قاتا أزخارسون خيتا يوغيرزا ساشو خاني يزير ساشو تون تون ساولشنا كيراتو يعني وقن بوتو يعني هجل تنليش دينا ها وشاه هينس حالها خوش أوغر ديشيخ أوغر توالشيخ صوت ورئيسبولي دحليش بريزيدنت صرخ يول كديرو أحمد حاجي صرخ أردنش حالها وش كنتي بو سانخينا قيتا قيتا تونا دوخو دولا توني سغلا يتوغل دولا أز أبيرزن حتنليش دينا مسوما دولشانا حسنش إيخو سيجا أبي شدش تكودو كنو أتشا حشو هو غير سيجا رولي كي حشو بوصل دين تاد خزد بوصل دين دون شارد نقطة خزية هما غيريان سيجا لا يحن ديو تقيم عم ده سيجا إيش دين بول بريد دون بوصل دين بريد دي ساعة لا سون هوش باش دين مام ده سادو دريتش سيد ما قول دريتش دي هذا قاعد يحون جوا يتعب عون شو كمان ده من ورا شو
حسين دون بيدنا دو إلسن جروي دون حسين دون حلقة بال كل شو قال بين بالفيد ديت الشد ما قول دين ده شي بيدينا بروز جدي كده حسين دون شي لول هو دون شا ده قرر ده شا قبول دي كنت بينا قيمة دي استجا سمو شمس دين وات إذا نخ ستابل بيد تغن يكاد دونه إز شو الورد خونه شون خانت وقت الورد إيوي الورد كده بيوخم بيوار كده هذا ده لا ده إيويج يشوفه تسوي فلوس تبلينيات وتوابيات حلاوة أنا تساوي شيء دين نندك أنت خرج هو اللي خيرك دونه تغن أو خاصة شو باخ بوش هم بوس أبدين دوز لا بوس أبدين دوش والناح بون بوليتيك يوز لا نحجل قونك بوجوده خلا عشان ده دورش دون أسرته بيجي شيء وقت ده عمل ده مش ساعة نيوش عمل ده واحد 20 ساعة صار دون صوت عمل ده خيطه غير استاج واحد نسويش حاول نكورت ده حاول عمل ده نفس واحد كده استاج شاكيت ده ده شو يسمى الله بق وشاكيت نبوت وكده شاهد ده نيستغل شبوه يا ده سيس يقول ده ترى الجدينا ها وريسبوليكا بوش بالخيط مشى وي بيتن زاشة وي ديتشم ويش خستو دوت على مغري درك ديننا دادوش دهوشتو دلا خلخيش دلا ها وبق لازم بق لازم بو إذا صاتك داوود شولا بق لازم بو وبق إيشم بو أول رمضان خمادش وأول وتصحص بولشار أول عشان كنت ولا داوان يرتر يودي تسهر أول أزيرتها وشسكو إنسبكتور وأزيرتها إمام وأزيرتها يرتدا و يخوي تج ساني بالبش شين سيلو ستركتور شكا بالبش بولشاجي دوشتلار سون يخوي زينو ساني بالبش تج وغي شيري أصدق أتيت له عن وفرس طويل عدوانه يلف بعثه كره يرزف تجو يلف بعثه طيور تلقى في عنش ورا وتخديش كان تودو بيتخي على الشمال دون حوالتنا دون هر خداس دح ولا عامناوي ألف عامناوي سنداد أنا أوجي ديكش بتاع شارك فيروس بلمية الغاز كراوش سنداد بلا هو تعمل مش واتي وولشة تعبي واتي زدا بهرش سنين وش أخر يعني عو سن وجه وجه عو مسكوا ديش وقتن مسكوا كوارتيري وش شيء ديش وقتن ده يوضع أنت وقتن غلوز نفتيجاز بلا هوش براويس بلا هوش تاخد الدنيا تحل تعم يوش توش بوسا بدين تخير تعسن مارس ويوش تخير تعسن بلط ويوش شو غاز كنت يوش ساعات شيء أتدا إيش تخيرت مولش أرقادات يوك سيجيرك يات تخيرت عدوان دير ريز وشول تحلي تعمليه لوش كذا أتصل دين دول في وقت عدوان إذا روح من جوالش هون جوالش في مال خطأت سين دون حالا أتشكوه يورت ده سويه كبار بيشتاك بيوت سبير هو دون في مال ديسا هون جوالش هون هو اللي هون حين كل ديسا دون بس دون ساي حال دوتة دو بيسنجير قيش كيبر هل ميجي سو دون ساينز وديسي داخش آل سوال هرت على يلش إشت موريس هنهانج أديل عزلي لو كحش توزعدو تاحد هنا وقدو تقلي لوش قوش ولا ولا شقي ولا إيش تو إشت على مزمار هذا إيش هون ماجد جيو إيش تون دعوة تيسا هذا إيش ويلوش دعوة إنز وين ما ترى عن نيترالنا بلاجيني وشتات إنز سويت أو يرش باش كأن شادون أو إمال خلا عدويت أولش إشت بابر سسترنا هين سون نسوى لقلول خونا بريمير هروق سون يزق ألدان هم خوش وش أساس هنقوات إشت إسبوز واتي نقصه نبرمير تانا إجدينا ح هو ديسنت سون لا دحرم بيجنا دان ولا تاني لامز دير دوا إشتان هوق دوتك مليا دي دان شهوات ملقية شقيقي باش إشت أمي الخول إيه أما إمو أدوس تعبلز تيبا يوقع حوت إشت بنيكنوت دين شو أحقد عدانا أي حلوقة إنفرماتي شيء جيات نولات ديسك تاني هي خم بوي يقع وج بوي يحبوش أنا إيش تعيو شو أسيتواتي عقيت نسبة الخزيتي ممكن تان لاجدين عصوتان وقوين تقولش عشو أس دين دوشتو ظلم بحن أس دين دوشتو ظلم يقعد ويش تان لاجدين صوتهم يوش عشواتر هما ألر دون حب عندوش توديك عشور أخ سونا سوقي ناس هو تان لاجدين أسدين ظلم يزه ويشتان تان لاجدين تجح إن خيت مغلر دخين دون شيء دوق ظلم دينو شو تجا تأويتن شيء دين شوح دون شيء برا تويتر يتطلعون دايريز آلا وردش تديش كنت وان هذا عشاد على زي وفدين على عناش ما صار عن خينا الوقوع ديكي وتجا هذا عنا غير بوات بينجو تغير تعيد حين تعود أمراس تعود عن حسين ساعة عن كسر تعود شو دون هو يسنا هو يزيه أبو بكر باش عقيلي باش دونه تنان حيخر خويو تندال لورو
نين ويجري شابك تحت أغنى عموس أدنى كلاس نيكلاوش شتن نين دا شتن داوش شابك نيجي بلاعو إذ فير بواتنا مسكوا فير بواتنا إديش وانتينا سوه أمبر شورك شاش هلا مزدما بقول ولا دون ها هر كانوا يجري كردوش يعني هر هم يشوا هاك شتال ماشي يودا هاك شلون ضديش بلاعو هديك خروش يعني سو دون إبرة شورك شاش حبوا تقول عيال بعتك وش نحكي عيال دوش نحكي تقول عارف وقت غوش كتير إسمه نشتانه أوتشسكو نبوه برخدانه نیست دو السیاسون اسبوع کنه اخی چی تعداد اون سعام شو زد در خیلی عرض و وجد باش دست نانس ایش وش شب بير لرتدح قيج او بلد لزر خلل داس كده تجيني هو كده سن باب يبغى خلاص كده هين شامت يعني خلاص يرجع شامت يعني وين شهور يلوش الله دون ده لما دوق ويا صدق كده دو شامت وقت ساعات وش تصور دونه شي داوي لا أرفين حوبي لا أرفين حورا داوى لا أرفين حوبي مو بيرتبط ولا ينسى بوش عشوة تج جيني ما كانش تج بيدو تدري ده كده إنسان بوح بوئي بس يبلغ سن دون أو زني ما سن كده بس سو ده عن بريمير خير تلعب من خير خط بول جالسي خط أكثر تلعب بوس وهذا شيء والله بركو رمضان أحمد شوي تليفون شو حياتك زمان شو تلي هاوس رواش كده زي لا دوش أمال ده هو لا دوش دوتو Алло. Да, Бицел? Бицик Пильшер. Бикинс ехал. Я хархою, вай махтир, вай малиже. Сет инда оqвахадif shvina. Dan yayosh ashifo. Вай хашхан хархабах вай нюкай дахут. Бишен буйти тарах. Вай тарав шаради бош ворсат инда. Shvina. Агам тагу мадоч. Ashifo. Персан бочар да قد يحكم. بيشن буйти отнаха албарас вай нюкай. بركو دون دون راجل قبل دول سادابين وغبش بعد صن ناقص في الناس وغبش تمام دونه خوش عارفوا طول الله شعيت ندعو على الجيرس يتناقش الناس كده دومت تاكي عشان خالد ايوب بوش متى موسم دونه دعو على الجيرس توش خلاد وصلون تمام بايا مرزامش ده وصل مغلط دون شي ده وش حمزه تبينت وتوعد نخطون كده بس بوصل دين ناقص لين برتن ماشن شي ده وش وين وضع تسوق إتيب دون وين مثلين دين مدريت أو هو وهما ما يأتي كده وبرت خليت تينا وريز هولديش نو كده تينا وبرت خليت وداخل نستريد حد قعدونا حتين دامين عشوا سورة دام يلو مين عشوا سوا وغبش دانا حسوا حكيت خليت ده كده سندر اس سديل ده خلق ده دان وبرت داخل عندنا so يتشاغل ريزو كده أصلاً إيمن دانا يبينج دينج وجا بوشترهم شوي دانا يستو دولح ويكيزك دوشتر القمة ودلت لي دوك كده ولت أول شيء تشكل أقوى كاني خليات في قوم دان وليوغا ويقوم كاني يوداس كده ويقوم كاني خليات تغنى ونستديش بوشتر ده إيمان صبر وش كيتر للفين دان بركو ديريس خلينز قميلة شقينا ديو الخيط سونا دو عشول شو برا بخاري يحب هنسا ويتها فيتها غيرش وين بولش برش ميلا سخرانيت بغيرش دوي وين نخلق بتسلا أرا وين سانت أتازش تسلا أرا وها بخاري هو تغنس أبي أنا مقدر تنوخشي سوى لا نوخشي شو هون ده حق بور بالخيط هو مو دوق والخيط اللي أهين كل داخل أرسون هو تنونا إيه هذا الليل ما لا مو خيط اللي هاي دوق لا أي سليل وشتك دوق ويلي ناس هو بلغ بغلق ديش خزر بريداش يوروبيا قوشيو رمزان ديش طلق أميل رمزان ليل وشتك سين جيش لا هرمدو أسليخين باتشالقي منخ سوق شريعات قول ترداس خوشات عني داس إذا سين أيس أبيديس ديش سون أمريكي يقي وغاتلا سوتسان أمريكي يقي هيرسي يقي بي عيتر والشوات سجدق جيمي يباتشالقي يلا هر دوش ما دات سرس ليل وشتك هقار ليل وشتك يلا سوق بيد مش عبير برتيش سو دا لا ماشر تاقو دا امنا برت بغير شليل تاقو دا يلا سوق هدل وردرتيش سيقاح سمونا واستخر ورتيش سو رمزانا اس بغيرش بيش صوستو اسأل شي سوالو سويزك شاوك بالعشوصة سقي والتقوات يلا اسأل شي لدو وردات ارتيش سار
أليشت أيس لي لوش دوش تو تسيغين تأوي نص رمزان سون الحمد لله أسوي شو بتشعق أسوي شو بتشع تغن ساعة بتشع وين جندو ويسوي لا إن ناخدو تديش سو نبرمير تغن سون خير دات مياتشتك تغن ماجد دينا تغن هو يرتاح ماجدك دو جمعة ماجد شتو الحمد لله دوقم دو قار هر دوقم دو خير سو خونخ تيش سو خارس ويخين سو نيس نو وال تبي نق سو نوكش سينوكش يونيا شوز اي اتشو دالش اشو دالش سون اش تنا حابه كان قزح مش بوتسغوش هوديوتسغوش جنا حابه كان اي خابنا بوصل دين دوشن هربوش طبعا بوصل دين دو تشح ويتشح خلا دو دائما هرديشن مصو خينا طبعا اتكريت ديتي شولش دوهر هر دوقم دوق رمزا سيق أمي الغلج أس دوغتر وبيدي تادير قونق هر قدر نخشي قام ديش وصل دين ديش بتشعو تغن سنة وسخش سبق ويات سو دير خيوش تقودا نولا بركل دير سخيل وين تليفون ساخات تردو تلي حوس الخوي خاطر لا دو ويصل لا لا دو شتوك طاير ديتل خاطر شيء ديلا ورثن ديش تسويا الشيء وش عندين دمار لا مرتوش إن كانت هذا تعبت إنه فريدات كيف بدأت كان كيف بدأت كان تحبي الخبز بتاعه مش تقدر تشوف تحبي تنفذ خاطر هنگ دعا أصلاً كانت تطلع وين تطلع غير تطبيش تطلع تطلع والله بلا بلا قديش استيقظوا بحر بركل سون هنگ دراز رمضان أحمد حق خات الخير سون إبيرش كي رخوة يحسبويته سير ولا كقصيته خارس عوار يتسير زيته ببيش بوز مو خربرتي ألا مو بابرتي ألا خاطر دوسو ديشتك علم ناخذ دوش لوه رمضان قالت ولا رمضان إبوه رمضان خودش دوش دون نه دينس دون ليلت بيته على رمضان بس بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام på religi då typografi put even the peer president director так då бывший председатель Верховного Чарятского суда Ичкерии так då بيتانا då بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد المرسلين مسير بيستي كل مرشد دويل دا بعدك على القيتم وين يا الإيمان وين طبعا أزوج شو دين خاطر ديك خاطر دو بعدش بعدو استيا السيد أرزديداز قمّلون داعي سيده تعاوز مرنس تيازر طبعا رمضان ستيعة ديرز مخلين نانو تيبوغرافي قولت نوي أس تيبوغرافي تيلي كامباني تيلي ستودي قولت نسوي تيجاها دياش جينش دو تيجا أرخيوش خزني سنجو مصو направления وهابيزم терроризм да фашизм дайюча дарвинизм дайюча ходуня ча мел дайкан дошто зулум дайшу дайкан дошто илмниш дүйч и разъяснять яш дат я дал жуапточ язяш яцош са аздаимна олшду ду علمنا 300 علم تغوشتو انيرا مرغبوت بيرش خين عوينا اتحن خليرشا ظلم دشنا نعل تقيق علمنا هوش كاتشان اتشو على الرس علمنا خيك او ارخياس توشتول جين علمنس اداتا اور ارخياس بوشبول تيبوغرافيا بوتا بو يازن ارخياس توشتول ديسك دلا حيخن بلا تن بوخ شين بيشوشو تاغا مليش تدوش كيا داشان تاكيا جيلنايشون تومرشيدوشون اوتن جوابلردушуна حالا بولچانلردو وا بولچانلردو ملچ اول ипреюлени хую халучанлырду инт ост яазин зар قيدوق خياترشردو از دوت الشدو угар квертник целенаправленно вахабизм хую يحل دغياش توشتو يعني هرچ عرم دعا لير سوسن نشم دعا بولير ايش قلبلا تلبلا رمزاني عال شو وسيك حقلك رمزان ويت اقي ايش توشتو چور اتچورن وي كوديك دالور درتي ايش قلبلش نو
حين بعك بيش بوش نو مو بالو برتياجي هو شاعر يرسيك إيش ده حين شو خلق سبليت ما تطبقيت هم سلاشقيت عزينات سديت إيش نيس نو باخيت حين سيتعلم بروليريو وإيمن تعلم بربادة ويديش دخون راس إنه بس بتاني بوش دوش شادر عمدرس أجناح نيس كتر بس نيس سكس ولا شانسات عن سكابر عن ديش نو الله قاعد يخلق ناس كده مدر أعرف سميها قمع داستا يعني ما ده شيء ده خط تشقيق خير دون مصو أورحة دينز بوصل دين بوصل دين خز دايوي أول بوصل دين خز دايوش ده بوصل دين خز دوشتو مدر دين ديش مدر بقدك ديش أحمد عاش ده ده الوالز غازوة العقل غير تخيل كده إن تأمر إني بقدك علىش بوش تخيل سداش عم بقدك على إيال تغني دقات دح سداش حدوش تخسن شاري قال لح تناق واستيخر بوش تخسن شاري قال لح دق عيا بالجناغ نخ عيا لربوش بقدوش دون أزديتك عيا لربوش وندعشي تعور أربل تعنق غالي عقليات أوش وورا دايكتستو أقا رمزان سنشت إمز ناق واستيقون عتغلع نتقى شاغل بعد طبعا أحمد حاج تون تحدوش تون بقر آردوش تك بقوان سخلر بعندوش طبعا بقدوش دحول سو حيان وسنا واستي بوت حبش طريقة اللي تنتقى غير ولا تنايز تون قيتم حيات حدا يحكي نو طبعا هو رمزان اسمه الله نبرولينياش أرقنت زينات خارج على ليلرت دقة هم لج وارترز مصو أغور هدلور درتي شا خطا غتلو سون سؤال شو السؤال دي استيقون هو رمزاني هما غلوه سؤال عشنا وشاعر بقدش تعكنا الخلج بصو بدين ديتش سوتش عجيت هما خلج دي ساديتش بصو بدين شا مدر بقدك ديتش ديتش شور درتي الله قن إيدي يري كنا الخالر طبعا أدرس جمسي عيو كلوبا ناس نبروتيف دو واسيق عباش أند بوعبو قيتمت وي بايمر ديل ساموتسون غازوش كات عمسل دال ديز رمزان انت او بيريود دياش ساكينو يو خالد بن وليد او املو خلاص جينش كا يوتشو علمنا خالد كرستول زمان كا جو امدلين جدا بوسو بول زمان كا تعس رجنت ابريغراتينا ياتسو اتسو او وين استراتيج وش او تملو خلق خالد اسكينو ديا قويت استوريا اشتيدويز بوسو بش ناخن تلت بيش كرست نحبو كرست ناتسان تلت أغو باتر اتسري بوسو بناتسان أغور يخار تعر أرو أغور بولي أتو أرو دياسيات سبلج شيء إيمان دال دقت الدل كاتشنو شو خالد وداوي دي بيسن أستيكيخت يوزو يازدوي محتوغي أبو دردا بوشوش بايمر أصحابيك محتوغي شاتا بيك خصو نتساعدا أستيكيخت دون أستيعدك أسين هنديس دون سيد موان أستيكيخت دون اسكيخت يادك دي شان استيعد شايزنك دياش أوصو يتقوسو دعوة اشتعش شاشون تلت كاش دلدو شا خالدو شاش دولشة متخص دولشة عشان تلت وزمور سياتشون شيء أوصو كرستي ويز حاجل كرست وشنا كرست اسكر حلوة وشنا قون خليسون دقشوا تغن حنا خوشنا شيء تحبوش بول بيشنا عش بول شيء شو عش بول ديوزولش داي ما تخبلغ خلير نوع خلير نتصر خلير بوش تصير شو ليش ويلاش كرح جرز دوش وشو طق نصر الدين جيمس آتر إلستنجر عبد الواحد اسم بوش بول علمنا تغن وين حخلج أند غخر دوش وين بيانسن نخ أحمد حاج اسم كرح جرز دوش خلق عشمت يقيتن ول اسكي برا يامرت نخ سير يامرت نوش يوش سير ميكل نوش يوش تغن لينك داتش نوش دوتسوك أو جنشكا أو حا يوتش بيلغل دوش دوش تشا ديل سام غلطون بايغمر وول زامنغا بايغمر تسار دوغين دول غيلقش بايغمر وول زامنغا ديل ساموتسون تو تسان تير حق الدوش دو دشنيش اشت يعدوش جينش اشت يعدوش حيغ مش بوش نو ابوش بركل دير اسكيل ديه دلا اهم شو اسمي دو قميل دو دشتي سون سام خطلا رمزان هاجل دين كارتا بولچارا دين ديش بيش بول بوخا بريزيدنتنا هو خلقنا اش ديشتلنا استلا وين غوشتو دلها شو بيلد أشياء أناليز يش خريجة أصلا مسؤول أنشكاها يرشكاها قوترشكاه تلن دين دش دهوش بالباخ قاش مع دهوش بويتي ال خطر وقت دلر غلط دوي مو دوي ده بسم الله الرحمن الرحيم مصو همنا قاچم خل اس قاچم تاع مصو منستيلا ديل سلام عليه الصلاه والسلام ويبايمر كيس دالو دوي ويبايمر شا دنيا انشر
تعال شولت يا أزام تايلي وريات على بيامر ده إنهم يش دور ده تقيش دور ده استالش خزلش دور ده يش دور ده زام دايو أسكيب برا وين يقرأ أولياش قيل بالله ديكنا داخلنا إسم دول شو من يقع تغن بما بيزر مفتيات دخوين سير أجواب ده مفتيات بيوا بوخ شو عتبش عقا بما بيزر مسلم تعقات شمخل بما بيزر بوع بيش مسلم نستل تعاوات بما بيزر تباح بقدوق أحيوكش بو بوع بير بوش بو تغن مقان آلي وبقدك وسحبير داجي وبارمزانس إيش تتعلمنا غوش كاش مبتع سخيل سانقع تغن مقني ديسي وبوخ تتعلمنا بقدك ورد مدينة هارم دائم دوش وبقدك آلات داعش وبيرش حيز ديز وتي إيش مدار يو وبيرش حيز ديز آلي وبقدك قال إيش تعلمني غيبون برتاهم بركو ديرس خدنا عن بيك ساعة بس دار عن قضية دار så historia här نا أصلا ليش så då historia då inte kör han låter dun där då så ketta helt han så helt säger då har ett حي إلس jag gick kochen så då jag gör ju så bort med jag vill det så inte jag då jag med jag vill det på med då jag vill det هو شو واحد då jag رمز أنا قلت شو خطر ده då historia حياة så تعلم إقاش دي شو خاطر حالة ضاع خاطر شو هو شو بوش مينستر أبارون إشكيري ناسيونال كمان شو ناسيونال جوارد ديفيزيون جنرال إشكيري خمبي ومعمد وخيدا هو شو هذا أنا مسخ هذا أول عليه مسخ هذا هي مش بيش ده دين ده أنا دوزش لله علم دوش بالنعبو مسخ هذا أول عخيل مسخ هذا غير شعبه كنعبو يندر بيوزيلا من غيبشيك أنت هو شو هذا هيتس ده حنشو السبب حالة حبالين ده كتاب سيدك قاعد عبارة دوت إيه عاوز على تيجي كذا بير شو تقدر تساوي شيء ديجني بعدين البير شو هو شو هذا أنا شبابيجي هو شو هذا أنا صنع يوتش أمير بو شو كمان دوش سكتر أمي خلاص بو ده كان شتاب خلاص بو شو على كذا تارك دعونا تارك ودعونا خاطر ديش شو هو شنو شو حلق بول شارع هو جاي تور شنو غير هديك دي سيش هو تندو بقدك على وشة بدو كذا طبعا خبيو إيش نعم مثل خبيو بروستاك بقول الحاوي عند أنا يحتل دعوت بس عادك ولا عدو حاوي إنه خبيو هوش خلطية لا ترلا هوش خلطية لا أيوب هوش خلطية وين تسقوش ده هو جنتي سان ده عم جاي ما دي زي كده أنا إيش شرع ده أنا كده جالس إسبوع ده أنا فتح عقول ويبوش خلطي فتح عقول غير شو لا ولا يكرنتي فتح عقول من بيت يكرنتي لا ده أنا إتار يوخ شايك جدا يوخ يقول إنه إيدي يوخ كشهولتي بس يغل مسخ هذا وغل ودوجو خير اللي ذكى وغل باش الله كذا هو التي الخطر ديش أحسود أحد ووش وبيش كاتشلو تدروا كذا هو شو هذا ديش تجي أيوبي ده هذا مسخ هذا ويلي شبه تعلق تنخلو مسخ هذا ويلي تنخلو حون حديش تجو علم دوش تجو حون بوصل الدنيا بوصل تجمع بوصل بوجوده علم دوش تجوا بوصل باوش علم دوش تجوا علم دوش ده دين دوش تجوا حول مو جور مسخ هذا مش كاتشير تي تو هدور تو هو باغر شو كده شو ده حط أقولي قولي تجوا ويش عارف قولي تجوا وده شباب دين عبوس سنتين ده بوصل دين هون دوس ربلش خاطر ربلش خلو ده حون حمو كاتش هوكي ده بوصل دين دوش خلو شاين بوصل بوخ بوش خلو تعبوخ بوش كاتش لويزي هوكي ده إلى إدانة تعبارة بوش تقولي إلى شيء دين دوش تعليل وش هدو خوش خوي أنا خلويزي ده خاطر إيش ديش دان دان خندي ورات ويدان أخوي دان وليوت جواب كردو الخيط سندان بيز ديش دان أنا أيوب ده أنا دقيقة مارش دويل ديلي صلى مارش دو بسم الله الرحمن الرحيم رمزانس إبويو شيخ أميلي حقيق عبد الواحد بوش صديشتك إذا ديونا سيد ما يقول حاجة تعويز نيرسون جو علم دوش ورا تيجا شيء قو ولا نقطة جرا عرب شيء شو لك تبير ودي اشتق واتر جو علم دوش تقول دوقت الشتي ورتي قودي حا غانس ولش عن بعض عدوش عرب ويوع بكر كورتش برت يعني يقع تركوي بر سير تاع مهند بوش ور هذا عشت برستويد املا يردخ واتير ورز ردوي يوغا ابو عمر بوش وين شينا حا خطاب دعوه كان كيرت خوتينين وين زو بوش ويشو بس از مهند ولش غناحه إشتا مدوقو ديش ناخ بوعح حالات بولش إلشي مسلين والي شيء إشتي عبد الواحد حغير تجاه عبد الواحد حغير شينا أز مهند سيلر شاقوز دي أوز شيان دقا دوشة سيور ترج ناغ دوي شيان برودكت قيوش بول تار إفيه فيز إل
يتون علم هما ديش عن دق علم دوشو يتجا تون فيلي قميل دا ديش على تركيرت ويدوش لول حقيقي يتوش بيش بعري ديت القيقنا تون قميل دينو بارسو شاز مونتس شاد أخ تو بيش بولتو نيسي بات استعمل عجي برنامج تو دقيقة شغل إيدي نيسي يو إذا كذا وقت دوبار شاش دقو دوبار شاتع وبار شيء يستقبل ده الأخير تلو بار تو شاو يوتيت عربوشوت مونتس شا آية دالوشين دقدي أنشخينا حا سعودي لي وسعودي عيش كل عدين عمش دوس عن قرآن شا آل شين دقدي أنتون يعج ولا ليس عبد الواحد غير ولا وعد يشيحوا آل غير شو الباشي تاع أوت يوشين بار أخشى بعضي عليه كان شان يتقبيه مقردات يجوا علم استجوا الشيء يو أزناغ لقى لقية يو يبوخ ويبار أحد يشت في بار يتق إسطنبول ناخ بوي أرى إن شاء عربو وش نحا إن زوي واقع عربو يخرج بيجي بومت خان ثانيو أحكية تعشي نسلور أثر بقى العلم دوش ديل خير شهر سمك دور يومش دا إشت عبد الواحد فيرن ريز واتر مثلا إتق دا إسان مش دقة ديكشتر دوحر دادو لشخينا حا غازوت دو مسارة شاتسأل شيء يحدم يتش غازوت دو بيخنش بو أخ شاتسوتش الحالة وبومت شرغال دو تيخو غازوت دو العوام بيع البوي ومفتي خل دون العوام دون تا يوروبيخي عشبوسر بدين كورتي عبوسر بغازوت قيقين غازوت تن بيخ مش بيوتش حلقة أكوب توليل بيش ولدونه ويدونه مفتي إيش كيري وينعو هوقل دق جيدوش دونه تسن دون أول خزداس دوت إيش دونه تعال في شيء خاتشة يا إيش دون محبة شنو تيجي دولار تدور تكتريش دونه ولا اللي فوق كده دون إسم بوش ناح كيخين يفرغادو كده وين مدر هو أنت يعني دونه دون نيس أو كده مش بغر الغادو كيخين دون بولناه مش بغرش اشتيان بس هودي الأرار كده دون عربو شو تعربو شو ما بيبار وق عربو مثلا وشخص دوس ما بيقال عم تكتبيش وق هو دي ناح بوحيد وفات كده عربو عربو دون أحسن هم عايز وش بيشيل نيس أنا هو شو عم بس مو بنا خويلة تيمر دون أو علم دوش تقبل دون شاد دون صوت أو علم دوش إبليس صار لك كده شيء أو علم دوش تقبل كده بس سو علم دوش دون شو بعد فقط دون زين هو أشكش ولا عادوش دون ده ليك تقبل دون سو دون على دون شو عايز أشيلهم دون شيء ده مقدس أول خلاص ده خير أصلا ويدا حيز وش خير شنو حيز هو كده بدك شاش ديش ده بدك ديش هوش كده كده دور دور حل حول مو جور حول هو جور هو جنبي أنا خير بس إيش دوت عشان آلت عويد عن تنو هون كادي قوة تاخر ويوقع سخيلت خبر جزء خير هذا زونه شنو نتشاله على كان يتخيل سو لا إيش ديك سو غات ولا ده سو غات سو شع غات سو ده ودو غات ودو لا إبوه وليلك بالنية بوخ بيتي وبوش دهم على بوخ كرين أنا على قير أنا على قير أنا حبوب أنا لعقير لوش خد حنشون ده كات وقت دان ولا أنا هون دولا دان دان خطر قلد جناحن دوز وقت ديش وقصة سون دان ويفات عقيرة ولا ما عند غير لكن غير حصل عقيرة وحصل كان قيد عقيرة وقيد على روح كردستان سو وبجدون ده هنيا نيسي بوش حبيب أنا وات أقول لك وقت أنا وات سون حو كنجل الزعق ويش وس كردستان إيش تقتل داخل الشام؟ سما بيحكي وش والستجوير دوي قرآن شادال الحرم دين دقي بيحكي وش تجوير اتون قغيلر دحلة بيستوبليني ميكش دوتش تلهم دالر دوي نيس تغيلر نق أصلا مثلا لين ورثي عبد الواحد قمة تسارت أبي أنير على صويبين قيور شغلتي سو دنيا شو عليلر واتر ما دري علشاس تا أنت ويتصير بحكن شاق إيلر تسار هون يستبي أن هون مون يبقول تسار فيرا أتستوبنيك قول على سانغاس خشوا خاطر دلير هون هو قيت علشنا سو يتحلمين وتناس سو مون يبقيت شغلتي سو بوصل بسين خيتش سو شيك وان شو خلتي سو تعناه عن ظلم واتشو والوان يقر ورسو إيلر غصون لاتشي سو شيك وات سيدين تاع شيك وات سو هين تزيع لاتبول شونيق تاع شيك وات سو إدقهم مش دقادو ليلوش بولنيق سو شوالن لحتر موي دحر حلوان شول ده تاع شوال يو شو سو دقيق تسموي يو حلوان شنا أصلاً قطر تاع دزو ما خيتر أصلاً ليلوش طلم قطر تاع بقل دوش سنة خيتر قطر تو أولي وزين تأحد يل خمسين ثانية قنوصو ما ألر دق اشتقاميل تقاميل ديش عشان تسوي اللي حوالان شائر درجة أحمدي مال أو درخانو عبد الله أحمد ألر خويسون يا قاعدينجي ألش موسيقى ألش إيش خويلر أصلاً بيكي ألش صنيع أبو أميرش بو قص بيش بيش إتسال بانيك يأخذوا بانيك يأخذ بيش تأكل حال بيكنش بو إجداس بودر بو تأخذ ويش خما دو تركيردو شيء كيت كيخ دينا زكاة بيجر
داق أتكيخ دعشاء هنزين بيرجوش وأخوج ال عشورشة داق أتكيخ دعشاش بعيدا بولبرت ببران أجي يستغنى حو درجة ويقول شل بتشالقي هو بتشالق نزمبر استيح وای переговорщи чи керснаци Путин сейчас переговорщу вай власти даже бектебной можошо ши Саратов Ростов да милцой амуш бол меткса коточки хока тиге уж амо да богыч да герзаш хилдеш чейда докш нагасан Россина гюржи авар зулум يتقلتر أو كل أمريكا شغلتي ويتان دوشلو ويش واش نقطة قوم إنخص صوربولي إشتبرت رزي خل تاقو بكتم لو تبعشي مسخادو درجة والي شي تربوچون در ديچيه تربوچون در ديچيه هو چور قديس لكاتي دعيا خوش يحتال إنسان هون يزور أتوم كالينسكيو خانكالسكيو سون خزيرتر سا إيش قو يوسع أوبا منوتي كيخ ديشنا وسو أصلاً زجيتنا دوسون أسئلة دا أصلاً هرمش وين ميجر دوش خيلج وشرق بتشال قول تاع عجرام 6 سنتيمتر ويوغ دور دات الوجه أغدل قطو نخ بلا بليتنا زودري تنغا وش ليلغا ليلش دوقو همش ليلين أخوات ليلور دوش تول نخش وإهمش ليلين وإستهر دالين خيلشي يحدن هرتوم شو تبالوش يحا وجنا حقي دوش خيناها اتسع إبرت بنتوم شو تبالش ديرلش دولهم وديرز هون تدير ألشي إيه تعدرة الدموترة إشاء إذا شمل سبيتات سبيتر هر شمل سكوك تعين دو خركيه خطيلر تو توسة چنيت دينا شاين سر ريزي وعل وين دي أصلا تون لاس قبل الحوكة زوي سوال جواري حنجا دولش تنعيرن تنقيترتو سوزنا وستي بتشوف خلر هدول الوعاء وجين شمغان جوي ولو شمغان وتو إشوره وعاء وجين شاشو دقوا الوال شو إنت أشباخ جديد أشباخ قندر مينستر أبرون صورشت أصوها هو الحاجلو شو هرقت أيو إنت أيو بديتن إكيخ دوي هتا أرسان واخا يندر به زيلمخا بسه وشمل إيش برشي ريزي بو تركوك تعينادو وي هنز ريز غير جانا هرول قلوشتو وي هودو هقنال إكيخت وديش تخينا موش صوتا باتريوت خلوارتن غيروس سين إلوشي موش تصدين غير دو أس ديستويتن سون هيدا إلا أنت لهر أسئلر وين بلش هند بل بود أخوي هردير كخلجا وي هيت هايتن عدونا شكتا المدرر سوريز واتسنه تأخشوا ترتون مريز الإتع السوريز واتشي يوديلر تو دائم أولش درجة محمد دهلا ورانور حشين يخر دعواج من وتاه شهر بوست عديتور ما أولش درتو إيش كهريول سنة جندلا دعوالر هلور نو إيه هو دوش دول كيا دوختش تريتي قودا نيا بربطة سوق جيتنا سوق ديش أسد كذا تيتنا دوش Vorkelsschon der ist hins wo tana dadul chana amel wo de disa duch amel dadul die dul dadul wo сажимал дух ген исторический экскурсия танлер динжим юхда дах вартиве хажил хинс сатык хамаве на хун рахаве на герз вахадылна мерж дахре вирши удугоси исан болчаре от интернет сайта хакеш информационный ресурс ка им мунепи и مرتادق ويتقدر بوخشة هم جديد هين صوت شو حالها أحكنا بس حال ما على خلاص كبيرة ترى أردن شيلش تانلير دينا هو خل غار ولا دايتنا بوش أنت بوه زال شو بوش هين شو مسيت أو شو سان خنا ها تم يخل جرس ديلين تم لا يخل تان مرش داخل خارج عشتو شون شين اسم دلهم أج بريداتي وي مرتادق وي يتقدر بوخش دلهم سو نقول يا شو مدوش داخل يا سيما شعي خاطري اسنو شعي هو تمدحها شي ديال ماجد عيال شعي دون شوش داول له تمدح نانا يشال زينات تمدح دون شاد دون شاد قوم بو بك تاچو ام بيش ناواز دا اتقوم بش حبيناو ودوغوس اسمول كنتن دون شي اسكنتوش وش ابرز بعد لوش وش ساعات اتقوم بش وش ساعات وش اتقوم بش وش ودوغوس ويت داوت شول ناس ديش خيل ولد ودوغوس تود مرتد اج موخيت هون هاي
شعي خاتش دون بس لدني حبيبي انشاء دون وش تعملوا غربال تعملوا دون بس سوء عوش دوش ليش دو حد حبيبي تعملوا شو خاتش سوء خات الرب دون سو تونسي خيت الناس دون السلام عليكم السلام ما شاء الله درس وما شاء الله انت تو دق حدك دو تردو العاده كان دو دق دو تردو تون دلو تعكيه جنب ده كان تاع نيزي غردات ايش تاع تاعنا والخزاغي تون دل تاع روم شو تاع خبر تديزلوتون تاع اوبشي تاع غير امل دي درس تاع يور اذا تاع بور قيدات ولات ودوغوس تان سومورت دو الج تون تاع عتيقتهم دات ودوغوس سونا له جوعن سوسن انت بو جوع بوشورت كان سن سوبر تاع دالغ ديكم دات نيز دات مو سوما غلقسون قيتا ودوغو تانا تيغاك انت بوش عاشو تو بوش بلع ناير نشو شو ليش بو قيتا تانا ودوغو شو تعلق تاع تقوات قيتا تيبن وات يجايات وجاوات ليسن اتارع تعني بات تاندا بيات وشو قيتا مل بالجيدات تون داك مورت تاج لمونه تاج اخش ما تلو يستغن قيتا تون تو ال ديش دوت اللي تجنا دات سو مورت دوتي غا لو شو ما دوتي غا قوي غوتي غا داك لمونه قوتي غا دات يوش غلجيت ورا داخل جي خيروتي غا قيتا تون دلا تومش تاع ودوغو دنيا نغاوش شي بيت بوخ بولش او دنيا ودات او دلا ونا بوخ دات تاع بيت بوخ بولش تاغو بس ادات تان ستاجين سيزر ايوبيك تاع اشتقامي على الناس تان سويتان خيل بيرش دو يا داج محمد تاع تان ازنا يوقع ولا لا تان بقى درج كابولناخ وتعمدو استجن وتقعبت دالي الشي ناخو مردو انا داخل هانا خو ايتشرا روش واكش ليالتي شي تاكشن ووش خلش بوش تاهم داتا اولو دختان از دوغوا لنا وتعرين وبشي سو استيع ماسيت تنارم داس ودنا يورو بيعلا وسوبو تشالقا غلا محمد عمر تانيش دول دلال اختيغا باخو اخ ازنا انا وتع تدلين زودو شورات كروج ها مدر دي تغير وامي ايش مدر دي حاجه مدر دي تغير وامي بقدك دي لو باخ اتسوان ازم ايش دي دا مامري دا خوديش ميكروفون وين خلنا بيصدش جوز بيتش مرة عيورو بعمر ودو يقول على ناس دعم تانا سونا شبردات الوقاجي انترنت شو يازدنا ديش سيخ ديشان دوش ايمنا اوت ودوغوس كي سايت شوها تا فيديلات ديش تا قوي استقو باستيان سونيهم شازيش اسمو الخا انتريو اوتشو يلتشينا اوستيها وها يو دو ياز دكتور او اشتيو او اشتيو نو إذا نخشي شو رياضي شتات أرهار أنجليري يوروبيري مسوا متر هاي ديش. ماما بيحكم بالله أنا قاعد هاي لا أم بالله ها هو دايوش شو بيرداج حش يويش شو خروهنا يوش بتشال خيش بتشال شعر جوش شو ده تندل بارس سون خال سون أل أستجي أل قندعة دقح بولشارجي أل هين سوميت يقعه عجوزون قاندا هاوزن نوخشي يازدر هوي بو نوخشي ارتست بو نوخشي علمانش بو نوخشي بوصل كورتا بولناخ بو سويت هنشو خيلناخ بو سون تحبولناخ بو شابرشي بو كوشا سونيه ناخ يقهوات سو امريكان شو قهوات سو غازق شو قهوات سون حلقه واحد سن بريزيدنتو سو سينا يقهو سو بريدات الخل اللي شي قومي اورداوان شاول متك تاج بلاستيكي أبيراتي شيطان دعالج أن أسيتشو إكيخ توصل بين قطعة كرحما دوش ولا ودوغو بريدات الهول سون إخ أستولارت سو تأوش خينا بعدك أشي هرشلات أم دبول بالشخانة دبول لشخانة يبول باللي دائما بريزيدنت سبورش خلا مسيتو زيوليني دل أخودي سين دولجنست دعوول سؤال هند أشقان زهم تهوتن شخان سين وديش خريات تندل تهوت ليه هو يقول دعوي روح هند أشي
خلطيجو أس دقدي تاخ أنت إدوسين ده يشتوى خلطيجو ليش تلويد نعبير ردويوس تصدق شيء يوغا سو كاك مينستر بارون مينستر ام ودا درش تو دادخشي تعبر سانت اي عابل داتير تاق اسيس متى اورغانيزوات دير استغوي هوندر بريستوبنيك وريز كوردو استغوي عشور يوسوغا اكيتشم بنا يوخ صح حقيقه اسكيتشم بني خيتشول اصلا ولا بوج وقر الان اوتشو ارسان واغا ور بسايو شمال ور سوغا اصلا ايلر محمد حمد والش اس اي مدار واحد اللركاكس غلاون كماندر وير غون غلاون كماندر شيكسن سوهرا دو هر كيچن بو اسين چق دا كونتنس دغ اخسون ديستريتن كيچن بنا بر اتسلت شوچ بوخاري وشس ودينا درسون اوستا نو كيچن بولنس بر ات چق دير دوشتر سوغيلر محمد ميگر دات دا بسايو اسان واغا حليقر احدو يتخيان هو نيو بيتن دا جوشوا أسبوع وأسمو دارد بيتن إتى جوه سبيسل كوغل هو وين وهاولن يشعشبو إذا بيتن دات نجسان أزي بريستوب نكويج بيتن خلشتو إمو خلشتو تاق سوغا أصلاً إلى محمد عاد إيه أتمني تيال أسأل أسمو أتمني تاق هو غير دكان هو غير دار قرد بيان هاي لرتوسي محمد قرد بيان تاق أسكيس دالير دالا أصلاً تان حوزنو ألق تان شيل بيسن سوم يلشي يشتي يقوم ياتر أطر شيلي إنش حين خلدقون بيسأل تون يدن سونم هما داتسيز نو يحون قان عري بالي ده دق حين خلدقون هل سوچر أرابل دوا إشت ما منش دقان السيل بقدرق ألشي تا أيس قاعدين إش لدر خلبوك داتسيز نقصان سو خيطان سوچ أسان ديقر دادل لهم سوم لارورو يخشولات إحري دوختش تروي قوده دوما تشوقس ده تا سكرتني سويشاني غلر تان حيوقه سو اتمت مينستر ابرون ولا سو تقيقر سو بريزيدنتو قنوت خلي خيسون نو سو تقيقه نوحجي جميل ها مينستر ابرون ده نوحجي جميل كمان دير قولوا لي نو سو تقيقنا هوند ار سو اتقيقنا ها اتخندرغ كارتينا اي خده اتحسونت هو بريكاش تحكي كانوا يرتشو عدل حالم وري ارغوني عدل حالما زم باسيلون ستруктур первый зам и вот тош и сунт эхлу вот то что чин подчинение лучше ишту эн соко бог приказ ахоч дирду хунда чокшени үйшер янда ду так содавачи нагсан совеч семетте и весун так сун солгон ле дедер ичкери yol çıkana от عدل حالم басаева шемалгар таниқет удугостер силовой агвардой виевинш масхадо так чунметте عدل حالم билгил вакын вар президент отту так ичер цахилдер но инстагана аслана ивавин сун техол ваттин вар сөлган аслан виевин чунметто гачостак сун тагана техол ваттин вар аса так касиет дайдер аслан ас хар адаетан кихат чунгер додол и приказش أس أوج بيع يتاع إشت حور دهونه إتجا دحرة سنة دهال دوش ألوسا إيه هزوا الله وسقين عالغيت أنا بالله سنديلا هت عدون أدخل شوم نخسو بقدرك ألش يغو الله ور تأقسون تخا سويتا كك مو غوراتون نسويت يل أغو إتمتع غيلاير سنديل هت عدون سليلو تشقيت شور دلا أي سنت إلا ريغيرتش فقط ده بقدر 2001 года да он масхадо сдает кассет да радиогаз масхадо сок кассет дает масхадо пачхоло ичкери пачхалко да пачхалау масхадо да он كان جنشتاب دا دحر وان بوجه خلاو هو بو محمد هو مو محمد دا سو محمد بيوش كاссет تديا لا محمد سو حالصن حاز عليه فواتشا بوسو اسيز لابز دولينا سو هند دون البش عاموش و سو هند دون دار بوك دا غير شو سو نيس ربع مدون خيت بيت هو شيخ وتويز اسحو دون قوز طلع عشان عندنا دون بطل خيلي واسز بطل ارمي قاب شنس دون كثير دون يعني لا غير يعني لا غير اصلا دو شو ده ابي قاتش ما دات يصالات ايش كده دات دور دير نو اذا ميتا سوغا اوز بيزن بو ال دايتن قو اذا لا بس ديشتغل بوصل باتش كل ولتك بوصل
كل لا مز يشتغل بار خوب يشتغل بوصل دين بياك بس لا بيشتغل بوصل طول إذا مو كل بس شملنا دوختش ندر ما تشوفس بس شمل دغل وردهم هتا أتكريت أصو أصلا دائما دغل وتن إذا شيشات ويش تون دغل ولا أساس بس شمل دول عاد زغوي دول بديو يعني شيء هذا يعود على الأول فزاس دون حاشته هم شو شيء هذا شمل دون صوبيلو يا أخي هم هو على دول صورت يا أول إذا بعد قاعد دون غادر مو خور صار غادر ضد أكيد ولا مو ليرو صار قاعد دون هو ده ديستي دون ولا كل لويتي صوت إيش هذيك دويش إيش هيك صوت بص بينا فرنسي شو يوم متأسف نوصل ده كده شملنا $100 دايتي أكاك مينستر أبرون خنبيونا $10 دايتي أقصون إخلهيتي بعد الجالشي توم ببيزش وصل مينستر أبرونا و إشمل قان تقديه التنجدين يغو أبيتسون دول ويروش و أصلا دول ويروش و أقص خبر دايتي تغن دون دا سمستياتن بوه بير بوشوعنا تغن عايشمل جين بوه بير استوتش سونا دايتن سون ديس دايتني هار استوتش أرمي يقولين أزي غوشي تبير وراون نو أحسو خيل ويتش تغل جي سوغ مينستر غيرواتو أحسو ويتش سوغ مينستر غيرواتو سو قنبير سنة دعو قيتش أرغر بداش ويتش وات يوروبير حدا أوتش أخجا داتسون وابيش روش أخجا داتسون سو ويتش واتر سقيدا هم داتش حوص طبعا بريزيدنت سوغ وا أعويرو نغسان أوتن خلق تلا أسنت والله يز ألا أسيوه دول دا اتش هت حدا لا تخش اني دينش هو ارجع شو اتش شا يوروب الاخ ويتشواتر شادون نيس يلو شا وقت الواد قام دوخ كان واتر شا ارجع شو ويدا ور ايدر قاسون اتش سو تانينا وقت الواتر هون سو اي ساعه ديكن جليل دو الار والوركس مام بركل ديرس خير وكيل هاوس رشقه خاطر درويش يقرأ عن ديش الرمداتر اتناقع الله يرسون دوشتلهم درجة ديل دعول ديشتو بيامر الله عليه الصلاة والسلام إنما الأعمال بالنيات حنيتي حج عمل ال دا يقرأ عن عامو والوليرت أحد يلطيب شتاع يس ديوش شاقيتا والوليرش لا مزدا والولير أحمد أستشتو نسوي الله إيمان جويانا عن الشان أو درانو أحمد سيل غيتا جاي عصن نجلي بشويز عبد العالم ديشنا وإيش ينت إخوة بوشتو شو من غلرلوش إلير سوا دا وانا إيش دوتير بوش عارق سوا دا هوغان ووز هورتاني أوت وجيب هوغان ووز ريتر دا سو سن نجيب كده زندي ووز إيش أتون دري إيش أتون بارس بركل ديرس لدوه تلا واش بوشنجا طلع دوشتوشي لا دوشتو يستل السلام عليكم وعليكم السلام هذا الأسخات ديش بخاطر خاطر رمضان ساك هديه خدمة قدريس هانج دو خاطر خاطر مدينة رمضان ساك وتشيد حوش عسكر وتشعبوش ماخذ يخر دوالر في إشتلا لا دوش بو بقي إيش خندي محمد أسقش ادفع باش مسوها قمت بناكم بويشبو خزدو طبعا نطير يخش فوق بدنا آخر لصون خير زي نخل خربو يشتد أزاعن بالصناخ بيرستاينا لنا قام شوف كيف قياتا بحد يا أخي خلق آخر رمزان ديشت مثلا نقوشتو خوشتو يشتخل فوق خلقيتي يشوف تيش مدلوش لا بس آخر دير is خيل هر خاطر دهتي الخير كومنتاري يوشتردو ويست هلدلا لتيون انت اسبوع ما انت بس انا انت دهت انت وقع وجرب ونا واستيبو شو ثاني خلق انت مقيق ولا تان خات او ش داج تغن ديتن دو تشوم شلودات تانا اتوام ما انت دل عليلين انت دوخ كوفالتي قدوتي وجدوتي الجا تانا ليلين تشومنا ازالين سود بوجرو ير احياجا لا احياج دول دال مولا دال دعاء شغل دعاء موش احياجا ليلين جنو دوخ كوفال باخجي اتا ورتا نيسي تاولزا وجت
ووقع ورا داقجي تا قيا وهلتن مسوا وهل قسم دات تندل ويسر مثلا هاينت ودوغا وارشتي اللي وجه اللي بوشنت تو ترين الوما باش توتيو هندالجي تون تخودوز دات تون شادك وز فمن دو هنجوا الاسلام بيكس لا اسلام بيكس هنت ولا مغران هنت ولا عثمان هنت ولا قيتش هنت ولا تسنت خودوز دات ترتل دوق عيجيتي الا تغن اشمل دوق عيجي تا دات قيت اقيتهم دات لترتون الوما دات تعني اول قيت لدل عشو هرم دوق لقيدوق وج دوق تانا إناخه تانا أسبوع غالي شبوع كان هندوق كمان ديش خازون رمضانو تيجا تونا دق دو خردوي أمد عجوة شو بخش شش دلز دين ديسا شش أشور شش شو أنا واستبو شش أردوش شش أبوك دير دو ألا دات تانا دو تقدوي سيدر تانكشين ألا زي لكن إشت دلدو على بعض أنتي بدقات على اللي بو قي بو إلياس وتجا إلياس حتى خوش تبوش أسامة دقستي إيش بيجي أصلا أنا مش دعبة أنا ما كتير سدات إشت حقه وشوق بوش إشت اسمه شنو إيش دقة أنتي بورتي قعدات اسمه شو بولتو ما تحل بولتو مختار تري باتر خلا بره هنداش هند يعدوش قدم تجي توام تبالو يأم تجش توام تبالو هون تانية شو بخشيو تانا تبيجن عالوتي إدعيوك أحد أخون حبوش يو إتجلوخ ليل حدات يوتون يأخش عيتات سباح وقت يو إتان حاولش وأخوص على بيش وأخوص عيتون دات إيش ليل دات جم بستياها تندلا از تيجا أويلر ملو مفتي بيعال از بيعالك أمي دين تطلع دوات تورد أستراليا سو تيجا سكوك بالشرم خودين وانا ور تيجا أزنا ويجا غات تاتبيتن تيجا رشتشت أدور در وقع دول أمي تونغوش در بلجني اس مزيد تك سيلاس ده سنت اول نفسك 2 كيلومتر دي تك سنت اول يشو لازم نشبو تيجا وش نشبو اتع تو تعودوا قوي وجملوا تقوي تيجا ولا ده نرمان عاشو سيرنا يشت ابو حكايه لا لحنجو باش حبو حكايه لا كده لحنجو تام بولج نان تخاتك عديك كده تعرين خيل حالت غاتن كده دقتانا وريشتش ميكش دوخر ايوبا ما بوخر هدا صوتي بولج انا دول دلدري هدا عشان ده زغر نوخ وقت ابو بوغ انت ات هلك بين مازيت ازر غالج وعطوان باش صور تشيتي تك ببلا وات وشور ايرو كان بلا كويس دروي دروات كان تعاد دينو ما دوش بلا يوش كده وزنا بين بوش دات وما غالج وعبمكش دات راه دوزا كان يرتوجوي رواي دري ما كان اتعبير بوي توام تيجا عند باش بو غالج وعشاشين بتاع دات ديرجات وري انت وي بوش دات عين ما ده تندلا ازنا خنا از باي عليه لا باي العجان حالط وان بوش اعمل عج خويت انا بيد نعور اكو بيتوعور تسوي شي نعور سون وا لام تعور موسو متعور تقول ثاني ذات مثلا حومي جاو عجان بو حقوق لهم تجيواج ميجوالات او تتو انت قوي سوني موهتي وي بدك انت تيك وقتي بلخي ادات بدك ليس باي الغلابات اشترت بقالين سو اشتبنا ورجع اشترت دور درقي درل هو تاع عملات ابو البيت يقع باش بالبي وقع باش بالبي ويتعبرت بيجي تغنى وتخيلر شي سو هرج بربلي سوج بلي وتم دعا تغنى عديز دولي تر هرم السم شقاچه ان زمان سنه شين خلق دقيت دق مصو كمان دو شي غير بريزيدنت غير جمال غير ميل غير مصو اور داس دوخ بالانش لنا دات تندل بوس اسناخه تيجا بولجين شومت تيجي تخو تدين دين تا تيخ داق انت دين ما دات داختان اس بول بلشين تيخ دوشدو هند امريكا هون عادين جورجيرز خوسر دوشدو هند الله اول هون عادين جو غانز واجو تلاتيه ياس يكون دعبو يامن وتحكيم تشيق وخردو بوشدو ار اوستري واو جن ازنا بيتشوش قايشت ليل دوق برمانا سو دوق تيش بيرو دعدون لازين غلا وسوا دي عوال بوش دي عتوال سو هون دال شي بوت بالش دادور شيغر دال دادورز بوش دال دادورز خلش دي عوال اسودوا دي عوال تاعت اتو در دوغيتر بعدك دو تو بالشي اشتاز بعد دوغيتر ده هو دادورز بوش دي عوال اسودا بوش ايش
dalilo da tadel egitam просто Ramazan bandoş dan dini uzva tagana duqana ona wastal dalosun da sun tan توجع بوصل دين شامل دول ماجدك دوجع بوصل دين ليلو باوي وجع شادق هما دقوجع كده سون تغنا اتجع اشتا غازو ديش بو الا تغيت قهوكش بوش دق عليس قهوكش بوش تغن عبا كان وقت نوخ دايتش نا واستخير بوش برش تغن تغلات دوخ استوخ دو تاجو على صدرا امال دينا تيغا جلوك تريت اس قياس عطات امال ديش عينسوا تعتق سوق ده بعد على عشوق أميال إنتاج واتجاه ده سمونه يحتاج خلشي ده مو يور ودو قسم ما يتبيه ما يتوترين غير ورق لسوت إيه بيترواتر ده أسخيل ما سيتجو قاوة لنا أسعوا إنتاج تعاقد ده شيء بلا هو تكتان شيء تعاقد نشي ما سو أول عشوق إنه هدوي إيش هم دو تان إسك إنش كاس بعد جالش حدو ليدر ده أستجارة على أستجارة بولجرجا على دوي تعدي بوداتو شيء بيوا وستراسبورغا إيش ووشي شيء دوي شيء وشو شيء ميكروش حقينا ما ألبو خو بو سوق هاي وش جينا ما ألعب باسوق تا أو يوقد عوات نوق هرجعان شيء أوروبا يقنا وهنا عندنا سبورتسمان وبا أصبح ولا حين خوات باص ها اشتدق نوخ عسين بارت خل أصبح نيان الخوات على بينهم بيت باص عين سين بارت وخيت بليت دو حلا بايت شون يحتاجيت باص ذات يلا شا إيش تمدري هنا أصبح دعال أو زي شهر تا ويوز بتشار دعال وقع تا وري أنتيات تقبوها يق مس بتشار قع مس بوبونا يقع وش ويحتول تار خلف واحد هنا عندنا جيو بوخدات إيهم شوش خلف واحد مو خل يورت ويشتغل كده شين ده واحد بوزل بتشار دين دولج متاع ده أم ويت وان ببيشتوتي طيب ده يشوش ده سوى إشتا أزم ألا إلا تاجن إيش كيري وهوتي عدوليش وميل هوت واتجي عاوزيش ميل هوت وعندي عدول أول مصود بوارنا بعد ووش كاحوش يدي شيء تعوات تقعدات تندل إشتا تسمشنا ودال مولعات دقنا قيتها بالبلة تانا اتعبوا نتو ودوجو إذن نا يوتيوب ولاد وردات لتر هما الوي دال مولعات ودال جرجع راح يكدو مصوار ونيس مقوشن تال بيوم شو بار وبيوم شريعت تعبد ده لازم دون حاط أبو الشيء لحظة شوي عمر ورث قاعد دون تأكل جاي عندي سنادوش دون ودوجو بيرك دون صلني كوست نوات يا تعدبلون كايو خلاص كويت لنا حاول دون إيش كيكتر ودوجوس ألديش نسوس دون volts will do that spulls come well wait chamber do that well what chamber do how you كده volts will spulls come well يعني هو قال say election udugos or خزوخ شيء udو يجو do that volts will دون chamber each كده patch president دون vill glowna commando شيء هذا minister information ولا deal for هذا udugos هذا هذا utk deal for how do that volts will how you تيتوال يتخدق دون تكاتشي دون أو أراد أكل جيم فضي سرت قال كذا إذا عبّر تلو أبي أجي سو إما ألي أجي دون شيء دون أم ذاك يوخ دون أحسن دون دين ذاك اللي يصل وط الله يميت هو أجي نما لا يسرع دون تانجي دي تام دي يسرع بكذا هي ما دي لا دون بس بوه بو أتدرس دون أربعة لا دون شيء لا أله خجي روسنا وقت عوض دول شيء لا تيجا إيمنا إس أدوغو مولاديس إيش كيكتوا دون دون دو ده سبولس كون ولا دون والسبل أشامبين حقيقة يعني دون ترى بعد ده عوض دون تنرى بس هو تدبلو كايو تقول تدبلو كايو دون خلاص كويد نصلي الكوس دي واحد يعني دون حقيقة يعني ودوغو دون ترى ده عوض خصوصا ده كده إد ودوغو خير دون ما خدوا إنترنت كوكاز سنتر لوزو دون أتسنتو لوزي شيء دون أسبوع دون ويروش كتير دون سنة دون تدويش متعاي سرنا دويس بدويس ما سر دون الدويس شو ميلوتي ويخلص نوتشي قومن أتسين كدوش تغن دو حل ودوغو إستوري دون وما سرنا مريض دون ودو سون خيت إدون سون خش روحه سون دخلت بو ودوغو نان ودوغو ده دوتا توليلينا كده إستوري إيش تنيوش تو نان دون ديكتور شرامبو ألدون ميكرونا عشي بوش يوش يل ودوغو دونه
سو مناب وآلي شو سن قيدا داس قيدا قناك دو مرتد وآلي شو سن قيدا شو دي مو يشبو أس أدوغو قيدا شيء دويز داوت شو أدوغو سمو يتسوى لا شيء دون ولا وتس دون ويا أيوش ملايوش دون فيج متجيوش هوكل دون أكو بيشوا دون خيشوا دون بيوس نشوا عشول دون ترى أشيوش شو بتش حق دون ترى سادوش دون شن كيت نيو خير باس كده كيت هو كيت در مسخ دوس بس يوس أماروس أدوغو زكايوس دعين رزين ترى العيد الريد دوشاش إيه ساعة تقامس بيأبيديجور فيه أش بوخش دون شو ما هو ريزت هو أش بوخش الجرد على أخ إتأمروا صوت مو صوت باج شكول ميليتي شلون ديش عبود أو ميليتي بلا عبود هو قدر إيش كذا ليه إيش كيا تدري تيجي تريتي ولا دونا كيا تخيل عندي باش ريز وش باش يرفع المسخ هذا وكلش هون طبعا إيش أبيك طبعا إيش مرتد شغلش لمونة بشغلش كذا طبعا حالات طبعا شك دون كيف لاقي شو عيد لي باك لا إيش كذا أويش دون مثلا يوح كاي الزابط القصة حاجة إيش دونه شيء بس دين ده كان قام ده كان عاش بالأودو جوسي دون أماروسي أمارو دون صول دق حوز ده كذا دين سو موديس دين ما تخي عشان غاز بوت بعنا سو أمارو دكس دون عادي شو بيقولن أحولي اللي تاني أحولي اللي أمارو عادي شو أحولي اللي ده هذا بيتنا دون شو ده شو ذي كلمة سري حن القاهي قدو تقليلي نماما داتر تاع حكورت وحتاو خي وماما داتر تاع تيشبه شيء تيت دول دي تيشبه يامن تقلق تاع شيء يحقوي شيوتش يعنز دون تيشبه بين دار دوتش ملر دوتش أعيام هنت يح أعمل خي هنت دوخ باش حيزور خي وما تخلجي شيء ديخر شو هنت دو باش دون ملش حول حوين رمزان هونس هنا خا شيء يحيى شيء بوصل بوال مت بيتن بات دوكين تواجه ستوش بيت بالبوش أشوبه هوبه عشت ما دوتش أخش عمر دوكس عادي بربط بعض لامز مار هادولش بوصل باور ده أبي عين دوش تجو ده شبك تعاق على مول بعد إيش لامز ديش مار خوف بوش هون عالسي خاك بشي هوندو إيش كده أحكي هوندو العادي بربط بعنا كده هو قالوا مجلس دون كوج إروات سواتش بعدك عم يخدع عاد سباش بربط لكن دون شش مينوت أور دون كده دون لا تنقل أحسن إتس شاج عيد لعبولش لتش لليامت لين بوش تانا لتش ليلش إتس عموك ده كذا يوان شجويل إتس عن شجويل ليل شوج ناخن هم على ناخن حيخن با ناخن مسل جيتا إشوم شات ناخ ترجع حقيقة هم يحسب دات زين لتا ليلين هم دات لتا نيستين هم دات ترجع لدوش ولتجا قطش قلبل لتلبل لتعن خلقا مكن يامرتن أربع الوتر قي باندل شوم ده تان تحوتا تاردو جنگل دوات بركل بركل رمزان تعم قالوا شو ده سيدا ميلو رمزان صدقهم لي غاز يا حيات يحياس بوديل وتران سياسة ديل تسويش وهم تامشون دبوش إيش وبايمان عليه الصلاة والسلام تعوان سيوقش والش وشا بوخبش حديث تشونيز مصر بتشعل قرا عمر بوش علم تدينا دويزا قرزابيس مقدمة ياش جاردن جينا دوي جين توديسنا بايمان حديث عليه الصلاة والسلام واي بايمان تاع وانس أول قطرفة أول قوتهم يوقش والش أخي عش وشا وديوقر تميم تعينا خوش على غات نستجمعته ديلا قيرش نيسوان زيوش يا تعلق بايمان يسوع ديلا سلام متسنس ديلا خونتا قيرا نيسون تيوقعيا بايمان على ديلا سلام متسن واي شاوات ديلا قير يعطي حق شاوات نيس يغر يعطي حق بك شاموخ ويلاش بايمان موخ قير الواس ديلا سلام متسن هدوني عالم دا شيد عقالنا والله عمر شي شوكليت عمر حلقات عمر الله شاتين كوارد باقر با بايمر عمر ساتين بايمر هو دقوا عيننا ابو ازديسو بوخبوش دو دات خوش دوي بوخبوش ال عيننا مثلا عمر شاتين كوارد باقر با بايمر صابر دي لامز دي اشخر موز على بايمر دال وما ارسلناك الا رحمه للعالمين دال شي عالمخ قرية بيش وقت نوج بايمر دقش عقية ألسم غير بعندش إفيت سلوش بايمر علق لامز داش المواد أقيو عمر سأله خيل بيوخ مريو قش لامز داش دقش عقيدش بيعيد شيء كذا أقل بايمر ديل سموتسون
أنت أحيانا تقام دور دو ألسوا يقي مجواشش صار ديوش قرآن شين خيج شاش ديوش كوماخي تردازر شنو البيوم ده يسمونه إيش سلول ده دق عرض سلامش أودرت شيء لامس سير لامس على ماخي تردازر شنو بعدو البيوم ده يسمونه شاتو زمان قالج أستقونه شنت أحياني زمان شاولج شادال واليج عاد بيومر قام دال هلك ترتش هلك بي برش الله بيومر ده يسمونه وتيات ديل سويج بيو خمش وبيومر ده يسمونه حديله هون زقير ألق تير حلقينش وي دائم ترجع غيرج نادو وي هون دوايشن بيومر ديوشي كانت عيل ديل ريس غلطون يا مرتوانز فينا تار شمل ويش هو باغ إيش بيئة تتابع سو أردوشان بيج والله تنقم تصغير شملز دوش خزن تأملوا عليه سو دوش خز عنك دوديز ميجيز دوت والله بق ما دو سيوت اتشوا خلقة خصوصا وبيا كان موتا أولر توش هتا دي أو مع دوشور خوج عمد حجيسي توان بول ديلا ألسمح يغير سو تكون أعتقد قدوق حيك دي زرعولن حجرة دغلية إميشر بالي رغات كشتو عشواري جو باقن كشتو دعوالين دعوة ميتينج شو سام خانير بيرماز كدان در قوي بيش هتا كشتو در ألسم برينز أز ديتوج أز بلج بيري نانواش خج سير دايش خج ميا دقم دغايش من إحداشم داي أمير عبد الله شميل هنا عندنا كذا عيوز تيتنا قوتلهم حوصلش صوبوا رايهم مجأول طوام بود عبيج غازو تبوش صور بيه كان ورد مجأول طوام بود سيد عبيج قدات سرق اللي غلاج في ليفل تعمديتي شايل سوا تعزود خلير هو ليلش ديش تنبا تاع ناس ليلش اتزود شنك دال حلا دال توديتين تندشنش تتيرو ديا شو سو اسيغر ديش دو تيل دال جاش دي دوسن دا مولا سو بيخم نو الغ لاسون لاسون از اتحلو بلش نيغي از دوك والو خايد شنت يحكي دول بيش بيري واقع تعزود خلير هو ليلش ليرسو دال الخلير تنج حقي هو ليلا شايوريو حيلا رخصي خير دونال إذا يغن خلير هوا كيمات سغل سمالات سغل بويز سغل هورد كيمان تخا إيش نستلر بو إزود يو هورد كيمان تخا قويرش يستعلاش يو قدم حال دال دولدش دوق هورد كيم داري تعايزر شيء أزر خو أزر تك حلوالش ها دل عصب عندش أرسلها غلق دال دور دات يقيا وحا إيش على وحاج يقبل كان ورد لوز بال تعطوا شو ده دول جايزين ده صباح عندش ما بيار بيج ناخلك شغوش توغاش قشو خان يرشا يردال ويلاش ديل شاوس تبوش تو دشنيش ميل دوق ديك انت بلرتي مش بيجوت صوش انت اولرو سلطان اغران على الواتسر اسكنتن شاش مش دوغوت صغار اسكيبر شاش مش بيجوت صوش ده بيجي هندي تقوي بيوتشنا مش بيجو حنج بيجو هند بيجو صوش نعري قاتشنا منافق وشن مرتد وشن كدرنا وحك ولا وشن اولبي كيرت تقوي جوات وتياس ديل تديز وجري ويتير استوري حلغر ديني تايجو رمزان صباخر يوحدين عدوش تغن الدنيا داك ديز يبيو خمش دائم خلايو بايمر ديل سمت هو بعشر تعقوش يورشيو الله هو بعشر تاع دائم الله تيبتي وانا بركل رمزان قين صدوش دل أرسن هم تجاه ومساريل بقخر بولشة والأرسن الدنيا جنا تبتب رجيم شخيص نشخناه سن توش الأخير نهبو موسى دودا تان وديس دولش دجا وقوم حق اليولا ديال زيول وخدها زيول سيرقويو يسيرقو تيشل دونا دوت إياه خوش ناشبول هيت نتيرش للباكن كنتي على الأولر باكن كنتي üç şey saniye etse sevgili ya dost durdu er böl bağış zulmi er böl bağışı şihena kırmızılı organış kabul enti ort böyle ser yok berzinler bu şaş er yakın al şu dasa kaçoşa katta şaşel yok berzinler bu aha mahad bular otvay yiç yol şu sirqan barkal derezlon hatırdalarına dostlarına so مسيري شيلي دخلشو دالتي حبيتي ويسان قيتن سوس عنهم خزيسويل قوش صورت مدول وين حلقة تان ليشدينا وقتن سو بقينش قوشو بس الخيط سون خان سنيسر وخربو سون ساتقه شو تقي بخيك شو ديزردو هل يوخي نغالة آرياق سلط أحبي هرغال مت وطوع يولو ليتسأل خيش ورس س
ساي سمقر صدق سمقر يوش مسكوا عاش احكي نسوي شيء دق نتام خلال شيء نسوي شيء بعرقش دونا بيلخ وقتر سلطكيش يوخنا هذا إن سوي بقدك ألقوي بقدك ديش خينا هر سلط سجى بعز يا خلويس بعز يو بعز نقوش هم داسع دق خرص ونو دق خرص حانو دق عجلو بايق نور ضعيه سخيلش دش دولس دق قور داتس دقن يقوش خيلش خس ليش ما يات قوش مدوهر دق حادينا ملو تربل هو ملو حال هوالك إيوين سخي سديش قوشدو رمزان شين قواندا شي شاءلك دندل شين حيكم بين بشية ديكن شاور ال نقول بينا وسناخ رمزان على هوالك هرغالة جرتش متوتينا مش لا تحر إيدر سؤال سنجروسوس إير بيسن عدواب سمحسور لا ليق الويليس سا أولا حلقوش غازيو ومخ لامش كل حلوش غازيو يجري بري يجري إت برسنت أولخدون مكشل يحلوش مكشل لامز دقة مرقى بقى ديغز انو بدريز انو لاتو إيشان بوك اتو بس ديك خام سين خام ملغدو الا علمان شخاتش علمان شجوب دل رمزان زنزام لا شي داخل خيدوك ليلوش دول قام إيدوك سنة إنسلوم شدونا حال بيشبل غاز السنك تشحان دوخ ده هم يتابير لي شو سمقش مش سو آور ده أرمل لاتو صد الله حن لاتو لمنش لاتو مش رحان دق دين مش بلان يحضرها وسقع شرح إشكاري ويولش خين ساكي بيلش كثيلين كنتي سون خاتس ودربه سيرتا بوزبوز شلش سخلح ده لح يخلش خلق أسوق شو بحكي شارنا هم أسبوه يترين قامان شو أصعام إيردو سين دق دينا أدو إذا شين تومنا شين دق تومنا شين ديق تومنا نين بعد بيلخين شون لي لحظة ليش لحظة شين تومنا شين دق تومنا شين لأمنا دي دوش كاكدين شون لي لحظة وي هوليوش ليشتو نقشي خلقنا مداخ ملا سولين بالنش إن سوين تخوش لسا خدي ددالشي خوش تخي بخشون خوش وي سبريخ دخل تانسان دحل لاش دسوني صورت ويم هين سمتو يتنا داتي ووش نيقح وقشو ألر دوش إميلوش حين بلح آرح ووش وقنك دعال قياش سون نقمش إذا رأوا شو دانا إيشم بيري البقي مبو دانا سألك ديش ريسبوبليكانا تان ليش دينا إيش دول شو يقول صوتك تريستو إنساس مسلا بو سلخص قد ألق ينبوشي تركتريس كمبانيور شو يقول موسى تاني تراكتر ليلو خور دانا والله بالله خور دو تسعد دالي تيوان بوك مير ما بسام سو قتل شون لا آخر وخيل سو خيل وآخر نو داخل قل موسى كولتوري دقون ساس عني كنو الشوع كولتوري تياتر بو بيشكلش شون سام مسونا مسلعتش سام لو ده هوخش عياز در خويبو خس بيس شيستون رمزان ياز در خوش يازش تياتر بيس بيس это не театр خس علم نخ حيقل دوش بول نخ جشن بول نخ علم النخ كانديداتش بلاح نوك يدونا غرب اليازدر خوي بلاح اش بلغلوا اش وش سنة تربلوس عناخيش ويقوم خلاص وي خاني خلاص
ويخيلشو سلخني خلاص تغنيت حول خلاص ما يلقوسم بش يا قيسم هوتوش يا ديسري دلنا ديكنيك فونيك بوش يزدر خوش وين حياش تيش جلاري تياتر كوك وقتو ديال تغنى أسا خلقيش بوخ إبيش سخلرنا تياتر ناسيونالنا دراماتورجي أولسونه إسخلرنا تياتر خرماية تشوت نو ويدو يشتول حال ديس خيسونم كنتي أجل سمت يحدونا بيفشي верховно командующий Ишкалийской армии Мухаммад Салам маршала душ мараки يشليل قشي وش جنشين تيشا تيشنا حنا الوحوي أنا تحكوا الحق شوال اللي جيبوا تدخل ليلشو يشتكي بشبل سيدش ليلخيش سير سيدو خلقنا أخا لا سامدو مش سوء ديبوتات شخرباتس مش سوء بريزيان شخرباتس مش سوء народный артист شخرباتس شوزقه يل شو داد الله وخشم إزباني يل رسي باشالقي رسي اليوشينا ديش سديش أحي كرتن خلوصيش جيم خلويش أسقول شو أخشين أدم ديزان ديش مخ بيزان بيش حين دوش عيدله حين بولش باشا دوش سديس والبقدك ديش إذا نخشي دوش داتس نخشي باشا بولش خلر باتس نخشي كوغل هو قومن كوغل هو عيدل كوغل هو شو نختي أشاتيش حيدلوش آور سن حين بلته رانش أخلي دعوتي هالريسبوبليكا سي سون دي دال يلا خان مليو سغا شتو ديني ملو اس ساهم بوخ سيغا اولنا روش بسم الله الرحمن الرحيم هي بيسن ديل وقت ديل شو المسكشون غويش متى خده نسقلو ولا شوية قولي أروس مخ قوم خلش بوصل له كسل خويش بلا ويبوشي ديسا ديش ووشي دار لورش إيش أردوش دلع ويموقع إما بيرتخل بوشنا برتخل بوشنا برتسخل شيء سبوشنا أم ساعاتر دي درس رمزان ساعاتر ويمقل دلع ويبوصلوا بدين بوصلوا بوش كوشوا ساعة خلوات موسى الريسبوبليكا هو تور ويبوصلوا بالريسبوبليكا بوه هو سويتسكي ريسبوبليكا بوه هو سخيش ناخ بوه ديل بوش خاطر Баркал. Чеченская республика составила Российской Федерации. Закон Российской Федерации, Конституция Российской Федерации, Чеченской Республики. Бусал канду, бусал динлилорду, шариат кабарду, гиллак, гуллак, хаздирду, закончил, Россия закончил, голдор, да, сказать. Вы омоин выбор ларирию, и ларирият бош, ты кварт кварт на бордер, богатя. Хал, да, пора, да, да, спать, халих, да, сказать, да, мол, да, сказать. Баркал, بركل ديرس خيل سون هاي درها هين سوتشا دشتوش أميلشكا سم لدويوشة غح كورتوش واحد غيرن عاشبو إدوت إهاريش كعاشبو كينا هين سا إش دوت وقمل دول اللي سودي شو داخل سا شو قمل خلير هور قيب خبش دول شو ساه دوزل بولش بيرش دولش زودري بولش داينانو بولش لوم حالدا بولش ريو بزمو كينا تام حلقاتي آلش هين شوتشا دينش أميلن جم عادن سن ولا إن ورسم تاج ويوديري أشينز مو ويوديرش هاي يسوي ميكروفون دالون سن السلام عليكم خير لو شو تقول واس تمام لا كشو جديد تنجرو هيلر ترى Buradayski. İşte ayıdır, işte aradır. Yohan değil dua. Şöyle değil dua boş. Bu sabık. Niye iş kalbiymiş mi? أنا متوليرة. 23 يودر. متو بتشرح. ينوى هوك شراد بي. أركل يعني. هوش أولي دي. خدت ورث الدوام. تعرف؟
تانكين هون دون أباكن دون خنبي وغير ترلا وغير إدريس هذا وش بيتش خزينة أباكن بو حنت أباكن بو خزينة خزة إيش دون هو تمتع دون شيء دون داي وجري نا وستي مصو بيوش أحيا بلا حاجة بتش على خلاصتي دون أربعة دون بوسو دين حيت سري يلوج عيل يرتعتين بول دون سري يلوج ملور نو الله يش دون بوسو دين بوسو دين دون ديل دون دوش دون شعد بوسو دين قيتشاد إم دليت لا تعبونش أو سبول إيمان شعد الو أروال يشوف سجى خيتي دون إلى دون بروستك حين حنش موغن دون خير موالن دون سودان ديل نو سوين أملو ببوس بنا ليوس يشوف سوسات إتسقوش زي دون يسووا وجبتك دون ستوجي تاع أحسن عشان بود تبغى بود إيش كراب إيش دعبان صعبان دوق بس اسمه عينك دون غير هاي تاع دون هذا ما دون ليش ما دون بيد على ورص وتصير حط إيه وتعمل حنش مثلا كده حلاوة إيه ودعلا وسعاو أون بابنا أتحلوش هاي تعبي نايا حلقوش هذا كندو حلقوش هذا كده بوس الدين ديش وجه خلج هون سوالف أو بوس بيتون حتى الانتريس ده سون سولج او بوزو غيرون او سلا سولج او قوه خيطهم هاي ايش تما ويلي شلان حيا بوزوبتك مير قونتك مو خلوي شو از دون مير خلر او مير خلوي شو مير بو غدو اي شيسه دين يوشينا قومن يوش يشين يوشينا دوتا جنا اصلا يوشين هذا الكيتش خلوي مير خلوي شو مير تك كوميرس مير خلوي بوزوب كوميرس واس على زعم شيء داخل من أو بعد ما تقولي كسوة من أشياء دام يلا دام شيء عدد نقول لا دام يعني جو خيط ولا درس دام بوش سوام دام كذا ومن دقة أوديس يعني أحس عدد الشغل عدد مثلا بوسو ولا إذا قونا ولا إذا سم شيء ثاني دوت كذا كبار شو ما يد الله دوام الله يوزد خلرسي غلق خلرسي مصوم خلرسي أو ليه ليش بولني وين يسمى حنش وشو ده لا دام بوسو بتخرج إلى ما يتخرج إلى كمار سخرج ليه اللي بديتيه هو تعمله تقعد على لصه هو تعمله هو دقوبس تقويت تجبي وش بس إدريس هاته إدريس أو تعمله دسول قال هتقبل يعني كمان دشكور شلوت في فرونت ولا تقول هو تداغر شو شيء إذا غوش كثير ردو يو أدقري أو ما أدقري يو جمسي ديود قال بعد شو تاع إلس تاع غوش كثير نعرف شو هون دغن جمسي خوصل هون تداغر شو أطلع تمونه بشخلج خداي ديش خلج تقول أخذ تقوي تكبر تخرج هو اللي راح إدريس هو اللي قاعدين ده عسيك دين الخاطر بيزنا ساقا دينير ها هو سيرش ده وقردات سجى هو سير ديش تاق ورجات وجيمسي ده يشدو جيمسي اسكر جيمسي يا أخي شو جواب دريرسون إذا صغاس خوسجع نقش بو تشوا دين جورد تخدر تقوي تكبر وات تخيل إيش بحث أو تمير ما يناخذ زلا قويتك بمن واتش بول دين إسكر إذا نشكا بولنا تخيل تباس أصدق بامبورغ ده روان بورغ كده ده أنا على تخيل تسباك شلون ده سايس بوا بس دون تدوق ناخذ أول ده روان دق بامبورغ زون صباح عادش قال صباح كده دون أو ليست دون دوغ عشان ما نوتي أخيل لك شو تبغى بيرفع أخيل لك دون تخيلتك بواتش سجع تمو لتر عليه حتى أو مو ميرل جيتر عليه أو مو دوينل جيتر عليه تحققت واحدة عليه تحقق دون بدل عشان تقول بيسري عليه ميرل ليش داكش دينس داكش كوميرشال ليش داكش حداكش كيش أو صودق كان هلا هو شو رأسيه هو تعبولنا وشي دون بوج كان بيا معمد أسبوع سوسن واحدة ما سوي مريخ كان بيا معمد وقت سووش خيدات سووش إخاء سووقو يشخلوا معمد ده سويتسع دوستش نقدري ديتش بيرو قدرتي دوستش نقدر خطب أبو وليد شتيجو خنبيو شابلك بين عبوش خنبيو معمد كورك عبوز نقعد كورك لا وقت الأغرى على مستقود أحوش اللي قال هو طول تك حالة حاول تحندي وقتك على تقصيص أشتغل ما يدخل خنبيو على أخي شتيجو على أبو وليد هذا سويت سقوان يلانس كده إيش حالات حاول تقدر توقف تسقط لرين يوم مش هتشوف عند عنصر تك عند إيه أبو توقف عوض خمد لا حويرون حتصاحبش أو بتبرسي ولا تشبان باش بيتش بوش تحندي الخايت يشوش يدان خوش عن أخ عن روسنا سوانه خوش تقوج وقي دان بوسب دين ويش أنا أستخدسه
ما دير دوسن دير شنو دير أنا بوصل بدير مصر مو نوتش قوم مصر هو خلاص كده كي هو دوال حدا حين شو شي سمع دول ديش وشول تج شي حشولت حالات دعيق تستوي جواب قاديش وشول تج دون شي هوزن حين شو بلاد كي جالت يكتب به أول يشوا وشول تج هو بتشعقوله هو بوصل من الناس وصلوا هو غاز ودقر غاز بدون حياة يبت كان بروز شي بيردير يبت يقعد دوش جين أنا تياتر تعليل ورث دون بجارنك واو هقل يق مجلس تقدر ده دون حسين ليش كمان زي حسين حمتل جينا غدا جينا حنقلل حنقل مورسه ما بي على شيء كان دون الج قوس اي تشكاش دون قوس ديال تشكاش تكشي دي خدش دون شلول عين ولا تك دي خدش ديال بيوخم عمل دون دار دي حق انت يروي تقوش تق دين وش علامة ديش مو يتقدعون خذ ناس اللامة بارضوش خذ ناس دائم لا إله إلا بأورثوش وتقدعون شيء دي خدش بوسم تقدير ديش شاتون هم ده لا شاب نكذات بيروان ساسو رواني شا ما يحال عشان بدرش على دار يعرف موت على بيرش على خالد ما قد على أجدار حياة دا تبتدي يبين داوي قوس أي تقدعات واو نيك بجاني كده تقدعون يهودين دو فوليل دو مش كاتش بيد ها مت على عنوان كمان دي الأمونة مسخادو أغلى ورثنا وش طولا لقي وش طولا أوندا وش طولا ميرا وش خزا وش مسخادو زريبير إذا بير سيد عمد بير حاوين خارج تيجي وريزوان فيني خارج المسألة خارج مسخادو سودي صبر ده يو استيقظوا شيء وش وينك بيجي مسخادو قاعد دان ما تقول ده وعبر عنشر صدوقتش تلاقوا ده وعبرنا إيش كان فتح أقول حودك حناق ده تيجي وريزوان دان ماشي وقت كثير دان حواش عبين عبيشنا وسيبين دان فتح عند بكوشينين دان فتح عند بكوشينين أعمال أرشيتيجو ريزوانا زريبين برش باير غزاوير إذا أوز فتحنا مثلا أوز وان دعوشتر إذا دان ويشان أميلال دان سونا هوشتر سون سن دان أوكلاش عيو عمرو مثلا هوشتر إيش بقى عدبت إيش وانا وستي بوش يعني بترس دان أصلاً أسقال على البوش هم بالوش بر إيش إزرائيل خلا ينا وستي ويرجوين غزور غزابين تول قاعدوا قنال لدونا سجاوين نسوي شو أتونا واشتاني يخير على دونا تنا يقول استياق دونا أكثر دولا إيش طوش كات أميرشتنا أتوا خلي شايو توا خيل شايل تعبش بوش بدون إيش تونا دولن هندر وسون ده أولات ينزبال بوش تونا كذا ده قوات رسنا ما در أجازو تاشي بوت بالي دونا أسيتي إتسان كوكو ورمات سون دو تيجا إتسان لون بوها وان شيء في مش دالي الشور ويتعتن ويأو بول بول شو دونا ده دولي الشتر تونو خيو يستويش دوان بيله يدوان بيل جينا دونا أسنا سان لوان دوخ تشترو قوت قاتشو تشت أول ولا لا دون أغلبه الأول نوع شالي شو أتذكر شيء منين يشغلوا شو شيء واحد نقبل لخارج شالي وش أول يشغلوا شو دون بوان غير شو أتذكر تان دون شتو بيرش كذا سه شتاء أودل ناخن فرقت ويا قوش والتك دونا النير ده ديل ده وش كل وش وغازوتي وش والتك دون هو نيوز ناخ ليش شيء زابو شيء ليش دونا حنش وش غازوت داخل ذات أتوالي لا أتوامو هدوه وش والتك ده وأستك سكرت الواس دون بقوة نشايو مو يوتي بس بود صوش بقولنا بوتيل ده نواه لاينا تابع حلقته تابع داخلته إذا ما رابطنا خير تقوي تقوتك شابك توش دوش دون بقوة شيء مشاعر هيك أزوق يتقدونه سياحة بقوة عند حوالين ده أول أحمد عاش دوخ تشتريت بوده دون ومستير وني يشوفنا أزوق دون البوة شو مسلم هالقي دون أزوق آخرنا بوه تشتري مستير وتناو بقوة بوسو بدين
لا مزدق مرة دق بوزو بدين بأول يلغوش والتق دونا إذا زي ما هي بوالي إذا تو إلردون شاليخ وباش عالق شاليخ دو بوزو بدين دونا مش عدو شعبه أنا إذا استويتلنا دونا بوزو بدين لغوش واشتغل بوزو بدين دون بأول لغوش واشتغل بأول دون يلشو آخر ساقوي تقدون تغاز وتدق أجلوك ذاك تسحبوا تير شيء دابو شيء قل ذاك دو تكتعامل ذات بقوا متى يقدر يليشوا. ده صدق كتعامل هذا الأرض ده على واحد هو شو هذا أنا محمد داوود سيد أميو هو شابير جدا أنا أبيو هو شو هالشابير جدا هذا أنا كعبل يلوسن هنا توشي جيرستوش توشي لا تعلش توشي ده أنا إكاتش فيش كده خزاخيش رزق ده على الأساس ده وقوي صوت أورو سويتش ده خزاخيش ده أنا دكيرت ده خشش على أول برش ده أنا خوش برش أغون شو شخيل بتخدع سو إيش فيه ده أنا عبارة الناس باش إيش كي عاشوا ده أنا جيرو راسي وشيء أوردن موجز تواجه زائد تواجه بتشوت نجرز ده إنه أوردن كده روايو قيمة دل شو ده أنا إمامد لورد أجوز لورد فيه ده أنا بغيت الناس باش إيش ثاني شو دوت إيه سيد إمي دعنا زعم كمان البولك أو أوردن كديرة أوردن موجز توالى شو كذا إيش ويا بغيت النخبش كان إحبة على الصبح نخبش الصوت هو سيد إمي يتسع تعرف أول ما قدر يقعد يستخدم على أشوار شيء ولا يقول لا أشوار ولا ده ما قدر حول ولا حرق سون حتى أول أوصل قبل هذا السنة صوب ده شيء إن يعني يستفيد سار شاف دوتش دك إيش ده هنزة هو ما ده نحكي بي الله مصاب دين دويشك في الله شيء يوت ده في الله ديريكتور شكولا في الله بيلسو في الله زرو الله في الله شيء ناق في الله شيء إذا سلا شيء دير دات ترى أشبوش بمنع سون أسبوعش أمير فينا دقوا على نشار أمير دينا واشم أس بونع بيزنسون سوى شيء لا شيء حق الله شدعة ونيغوا مقدري بوت سوسية اس مقدر غد يبلا جاني وش أعتقد أصلاً دعوة على حواران عشان دين حواران بوصل نقدر دون دعوة على يو شيل الحوار صوت سيد من دون توجه برت بيا هو دونه باسبورت وما نادق أمنيستي وجا صحوان وات هو دونه بترين شو أولي ده عمليات أولي أسوانج سيجر دعوة توجه كده إلى أرول لورد أرول توجه تقول كده على عارف شو قية خبر دعيت قية شوات دون قالوا على نحبة يديش يستون توجه هكذا سوت يا أولش ليوخ أوشم دونه سون هذا إبريت تقدرون حاولوا قية البوش عايز توان بوا يوه إيش تقول لورد إيش لورد مارشو يلي أصلا لورد روز كعور دعوة بنديت وهرا وجاو أس هون يعني أس عنك باسبورت داق أبوخ بتشاك دعوة أمريكا دعنا حتى يخان أريح يلتقوا أبوخ دو أس هون أجي شيء قام عند الداخلار ده شيء عند الواقلار شاف خط لي خلد عشان أنا وصلار شافيح بيسح شيء تعاقي ويش ده تدعنا نقول إيش بوش تقولي سو أدفكات خلي تندعن ديال بس بديت دوتي دندوش دو بوش دلهم يونيا إيش ديال دعنا ويقدر دوي هو الباسبورت داخلي يو أسكمان دير خطوة دعنا إيش دعنا يو جالجن شو إيش شو أربعة شغل جالجنا دعنا دينا غاسلي ميل شوي شابي ورد سنة شوا بيوسن هوش برشوا دينا إيش هو بيوسن نحيز برخ هوش شو بقى شغل إيش شوا تعال غاسلي توار تعال شيء أتدار شو تقول دي أول داخل غير ستوش فلو جاي داخل دبر كتب باكل سويت أول إيش نادج على أورش خلوا ستير يو إدان يوني هذا براتو يعني خلوا عدول اللوي أول إدان نادج كتير دالوش براتو خلوا خير يعني تغن إليني حال اللورد فيل ورسون يسيد أمي فيل ورسون نخان ميزون فيل ورسون محمد خان بيو فيل ورسون إشاع شيء قادر ذات فيل ورسون إدريس فيل ورسون فيل وريش وده الورسون ده كذا دين نراش ده كذا دين أشوف كده مستمت دعوانا ده كذا ديش تانسين فيل واي دعوانا ده راح دعوان قية الوقت تي دعوانا أو وقت تي حبيش ناق وصرف دعوانا
كوك باقن ووصل هذا كوك برفع عندك برخي بس دون تور شع دون إدعى غوش جالس تتناوش دوك عشان إيه بلا زاويش هو ناخيش شيء ناخيش دعد على عن صوت شني يلا هو مكع دون عن صوت حنجوا دون هو دقلينو على غوش جالس توست أم بنا آخره نشعت أولين شيء الشعب توش دون بيرت أم بوش تروي أنا بعد شيء ده إما يكاتشي هذا أنا كنت مرال لازم دويش خلطه تخشي إيه تخش غوش كده تخشي ماستر غوشي ده في أربع على شو ماستر غوش كده تخش غوشي ولا في خزقة جين ده كده واجد عاوز كده غير ده واحد بعد جاي تاني له خزقة جين مو ده مسخ هذا غيره إلياس أحمد وش دوك أنت برك ده نسبة لك أنت برك تعال وقت بس بعد وقت سويش إلياس تخديك ده أحمد عاش مو مختي ألس مختي شان دوي بوع شان دوش لون تقوم مرغاز دو الله هتعامل شو تيات ما كده شناق وسي كل على بعض شو عن تشيل شايوه مسخ هذا صورة اونش قاعد اخي شو اكل ياكل ياس كده شاهد قام تشك باك وشو شعناق وصون عبور نيس كيت وشو شن باش وشخص الى تشو باش تشيل واعي بخون شبك دخبل دون كمان دير امرو ده كده هاخد ام بوشي عن بو يدرس دون تشو باش قام يفدس تديك دون يهو مسخ هذا ديت اشتريت قلت انت تنك باكره مصو ما انا ليه زقت خدون مو بو اصلا دعورو شبالي سودان قيمه ما ايه صار اوصل خدي دبي ايوه اصلا خدي دبي يخ دوخت اشتريتي قول ازيدو محمد مالر نو سو استقياره دوخت اشتورتي قول تاعها جور تاع مرتي باول شينا بازي عدول شينا человек 30 ورتو تو حول عادي ولينا شيكيت يعكس يتينا تاع اوتسكيرتن جوب دلا دات اوتسلما استوبكاينا ديازين دوشنع تسنا جوب دلا دات سرچق دلومادو داخشينا چق دلي هوشتل دوخانيو دلا شا قل شريوال تغوشا شي عمر عقيدسن هم مادات ديلت چاو يوش ديلت يشوتش ديت يشوشتل عمل دو از دوشتك هرول چق دل ولقدو وين مشتي برا چق دير دوش دات شي شا ديني وشربول بلديل شا درجح وش то есть дубол بلديل شا إيش درجح وشار تعبير زالاش المخ بيرزنات درجيان أخ ساعة عبيم خانسة يقع هين شين شون دوشون على لوشر دعور وشور شاله سوق كمل دينو يوقتك قوز شرل سوى الوقتك ورقة أخ إخاء أحبانك يريو بيري إخاء يتيش ياتون قدوم ما دات يوش يقتيه توش تعوت ديل شوا قد إتصعوت له إيش دليل ش دليل دوال دليل دوال بعد مسخز إباخ حيا بريزيدنت ويدخلون قلنا كمان دوشي إيديني دو حلوة أول تكوبوه ويت يكاتش الليلة دوه بوحته ودلت قيدو عنده حاني غيمني غبيش كحاول يبعث وشاف الدلت نيسو انت بوسو بدني عادك مو خيت وتعور ياخذ امام وين كده احضر حو نيس خيت عبوسو بدين دويش مو كده مو يبين حلادك دو عنده عشان تشيل خسر خسر بير حلاده يلي شيت اللي بوتر شيت عاش شانسيات باصر هالغازوة دات ساتولم بات غازوة دات خيس وجي شيء دونه أستوب كي بغنق إيش وجي أستوب كي ده مصر متى ده غازوة بيأخذ سيد سانا غازوة موجودة زها غازوة موجودة مساعدة كده غازوة بيأخذ مش موجود زها كده مسخ هذا يوع تعيرنيو مسخ هذا أنت تعورنيو مسخ هذا زود تعيرنيو مسخ تعور تعور فرت تعور على الشيخ تعورتني يعني إلى أين الناس كده كيجي روبات سوق لقى وين قوش وول سير قاعد يشتوي حق ديل دول ديلنس كل يتحل بيوش بقول ترتية وول سير تآخر شعير تيها بش شمغان روسلان وش صوغش سؤال حلقو يوتيها إيش نستل دكتور صدق كيجي نشتا حل غير تر إيش مز غير تر ما أشي تعم تعيل دي دوسة يرتا حوش لوانا مثلا جيمس تك حالني عشان غير شاك تملو باكر وقي برودكت يوش باكن إيش تو إت جناح بديست بدوات متر وشبوش مبوي يقع يقشيش إيش بعور ساندع تول أمريكانسكي دو غشدر يتيجهم شيء تيوخ إنا إيش بيتسا حلوين وجيمس تقول أخشاتي خوش روريتيا إيش حلاولي يقو يقشي لي أمغوي تانسنيكرز تيشين صوت كيدوش ليل دوي إيش متر تستيل قالر يعكشو إيش دوي دا إيش إنجيشان إلات سلوي يو عم نشميلش مرخ أخشتوليول قاشيشان تيلوتيه اللوتشدو شو إيزوشه إيش تليلدو دا إمسارتون ده شق ده لما ده وايد مسارة صحيح دا إيش ليل إيهم جاكو إبيرش يغدو در يوغا هدي قط راح تدول شينادو بجرام إرسنر
جوات إحاج إيرشتك ورزة يغمشوش شعر مسار وحيزة بش دات هاجي شيء تج دقي كان ليرو ولا جرست وقع يش دات ولا إذا إيش تبقيه تاق شترال إنز وشوق شترال عثمان أولسيون إيش يرد بانش غناها خير الله ترى بيسبرديل يوردو است بيسبرديل بوجودو يا أم تلوش والتجوي تل نسخ شو يا أم شو اشتغل زيو ستوش كان شور بيرشة تاقناغ نسبور يو أصلاً سيله سيج إيش تقديش ناور أو ترى تعبيس بدل اللي شيء سجعواني إيه هدر هي تعبغان تعورت كيجن بحكن شتردو إيش شمعان سألير إستونج إيش ما بغيت حارة تار قل دال اللي يلدو سجع إيش جماعة أول يرشة تار مخو ناغن إرهاب والسون تيروريزم لا تيجي تعطيش نابرش تار أصلاً سيج حقوق إله تار إتيارتك يتسوون شنا وقلور تعوانك سوق أتزور دي أمية تعلق تنداز ماجل تعد عيول جرابيات يكودات ينعيات تاق تنگريغ يشمو يام لريوك شواب شيطوني أمي وقت يعيشيات تاق إيش بولنا سيو داقويلانيو نعبوخ ياقي نرمال وانك سوق ديش تقوشنا يام سيج مزيول بريزيدنتو وغيتناو نعبوخ ياقنا يام يا سوس يزويك شو يالشغينا أو تشور بورش تقوى دافيد حدي قوتراح زوج شوتوني أم حلقة لأن قندير دول عارة إيش دقن دق دو شوالت إحايا إيش يتك حوالين يوتوك دي خردين شيء ديل دوش داق شيء الموتو علي البعار هرتون يشوما داتر تون ظلم غير دوه قنخ داق إيش ليلوش دق نيسي داتر شون يشق داقلور دول هما داتر مصو أدم تدينير توت صحيزوش شيء دير تينش صحيزوش شو تصدق حار ناقصن تيغا عارشوني بقوا يلا خلج بوسا أمنيستي دوغ يرجن يلخانيوق إيش ليلق إيش أوجر لورد أوانك سوق سيجي برودكت يعني نعبو يا أخي شو عادي ها نعبو يا أخي شو هون أشي عرجل شو ده سوسن نكرتا ويني غازو دوي ده مستك ده دعوي بيجي على بوصل تك ده غازو تخيلشي بيتنا دو غازو تخيلشي نخ برقت باغ نيت ماذا إمام نووي يسألك إن علمنا عن خير دو غازوت عال شو تجويريات بوسوا غازوت عال شو تج نسوريو تاخشاويش والمهكر قام برخ داخر دو عال سينو ظلم بيتن دولش غازوت صول بيتن غول أعطوه أنا دوغلو شو تج بيت باش متعاور أنا زوجنا عازوت عداية شيء ده شو ده نعبوه ياكل شو أنا يعم حياكل ظلم بيتن دو ظلم دو بيتن غازوت خلصنا دوتش تشتورد تريتي قول يا إيش تديش ياكلوش يا زرا تاخشعس خبر دايتر غانسول شاولشان سوق وري لاح حيولش حولر لشخلا حديشنا وحوقع ديك يسوش و داق يو أصلاً كسيتا يأتيرو يو أصلاً كسيتيش لدوه ترتاني هو شعس بورتيجا وين ديسوق بقصغلاون أصلاً وين حلح دوش وين تلفزيون ياتقي وين نير إيل ديش بيمسغز هرناخ وين مميت بات صنوغ لامز دو مرغا دو إن ليلش تلون ديك ديتر داق إناخ نوخش تسقيدوش سير لربيش ملا يتسطوش إجرز إشتحبال بيلعب بوش دوي سوا لا شوك ست ما بيلعب بيغنا شعس دايتي عروس لانو كير مو حلقيتون هوغيتون سيك الشخين احتركل دي عباز يعدول شان شيقر دوغداتن صوتان يوقعو تان حيقن بيشو تان بوشن جوكلوش وز يستوى طوشن قميل شان هر اصلا شق دالهما دو باحون وين لوش دو تيبر خير دولش دات باحون الشخينا ناقصون تصوغ لا تصوغ نيقبون يلا شعي تليفون يا شعي صوت جنيرتون شع صون تليفون ياتنير موسى صوت صوالو يقوى الورقي اتسخان ان يقبزن تصوي انو روسلان اسن قيو دا ارزو ما يوليچو وين خاش دوقي صوت اشت ديستر دروي الشخينا واوي الشخينا هون يشما دا سر زخر دا الجشتل دا ليقل حشيشا تبي انشول دا ديكنا وسط رمزان اول عيوغش فيل داخلانو صوخون ساق دوري حنيق باسر عيت احسن شاش هون عيدل خلر بيروحو عيدل ستيك دعد يرزور دعاء الله سين حيغر ديل شخينا سين جارانتي صوت احسن دوخ قوت سوالا دا تبي انشول دا امامو شنا وسط جمستا غوغي سيوز غال عديش نويز تو بوز حاجي تابي قصو عيدل دحول ديال دوشنيا صول دا رمزان ارتي تيبوغرافيا بوخ بناس يو اتسع طلع رسون ايش دغنا جروس خلر يعني ابو بكر من سلغوزي دعو تيغا بلغا وز سيغون بوش تقوات دا ار فرانسي حتى لي وانتو يدوي وإذ ما بقى خر ما بقى شو بتستاوي الدين ما بقى سيغ تلوان تو انا مسيت تق حط صح وي بقى وديل وز دور بقى بقدل صح وي هون بارا واحد ايوالين تلفزيون شقيتا قيتن حاجي اعلام تاع طول تاع رمزان هلك بين ما بقى حوي بقى وديل اورن رو بقى تلفزيون لاتيوس اولش خزدا تشوح بير ديولش يديولش غوغا خزيوتا سوسي ديوزل يقعو باس نا ايش تغازلالش اولسن وي برستم يزكم اج ليبش لاكتوش بويناخ ما صوت صباح كابيز دا وي قول حيزين يول باتش حقوق كلن يوشو تساوي انا
هو رمزان نا وسط الويل على دخش عنده يرسو قير ويل ديسوش دات نجاسن سو قير ولا اشتق ولا قير وحاجة دق وشات قابل دين تلات دوس اشتق دوي يهما دات يليلوش عند أول جوشل هردق وت لات القابل البتش على ريس الشيء صوت والين سين باسبورت داخلتن إل داش ويد باكول وش سندحت سوالوش سليلا دال هو أكتوب ويل رمزان أحتون يلي الجرانتي ديل يردوسنش ديل وانور تولي حردوي شون تحنينا أولور ما ياتر إت أنا بق دقاندات أسأله إلى عرج بيرق يرتون تقول تأخ ما بيرق إيشكرينسكي ما يري يهو هو خلشي خطابة جماعته عرجنك يقع غير شدوي عرجنك جي ولا غير صار هودي أت إيشكرينسكي تقول تأخ عرجنك يقع عيتي يقولوش بولني تأخ عرجنك يلي أس أحمد يلر أو درغانو دال الوالد ديكونا ديك ماير كانت وريهم حينا وزي أحمد يلر وليلوش دوشتول شو منشتي نير يورت النسخ وهم حياقر تاق إسبولز وات يجمل دوش حلايا لو بعست غدا شينا ناقوستي وبعقوا ديسني مات دو تاق يوغا جوريت أيوشان هين وش دبغيت أول وش دخيتر ظلم دو تاق إيومش ليل دور تاق يبيرق ويستعلا لا إله إلا الله اليازين دو بوغا شهادة يعني بوتسيد بو وبوتسيد دا باقنا الشتور دولش مدري استول سكالب تيوش عن بيراتش دوي اللي رس أحمدية نيز دات ولي وشريعة بوش ومجاج بوش خبر دال يا مجاج شخيل ديز ويجولك شخيل لا يغيز ويروم عدت ديز الدوي تا غير مير خلر قيسم شخيل خبر شخيل دات أسهر خرجنا سوني عن دوخوت سوالا سين حمو أجي سوني يحتاج ديلز يرشل يوم متكسيغلر يلچان إسوجيم وشدين لر يغيرتشوا تولر درنا تون garantiرنا دالون ديجنز بيقن بول أس إلشم أعنيس خدوتيت يقيرين دوتيت الغيتردو إي والله بالله بق مدات أس دقر إدوتش مدو سهر بتشال خلنا يعني ناقص مودال مولا سون تحلك ثاني يدي عاري سياري بوسوبستك فيا مثلا يتسخلك إلا ولا لا سويسن بورت خلا لا از رمزان أنا سوي شو ديفنو سبيرو جودا دون عنديش دوتوا معمدينا سوي شو دا أس هم تقول دوسر دلع دقر دوسر دلع ساعدوا دولش تجدوا ملخوت سافين ومت دعوة تاعها ومت يع بتش حلقي ومت يع دين دو هو قهنا وصل دو صندوق ديسان كنت دول دال ديجنس أيوة بواتس هو أيوة بشانير تشويلر أغنية ناقير برتيرو مش حياة غير ديك شادين زول مش قديتي دا القبيل مدة يتوال دا ما ديك نقديردو هو أيوة بال بيت أليس واحد بينا والي تيبوغرافيا بينا هو ما الغني يقرأ أيوة تيبوغرافيا تعال شرع تيبوغرافي ويش مقال أتشرشوا هينز طبعا دين تاع تقلق وتسوي نوحشي شو حاجة سوي شو تكتيك هودا دي الصوج ولا بقمدش نسيك وان شو خامة حاول تعول دعوت سوسن زموال يتابعوا عشان تيجي فرقت ولا ما لا تحوتن بعد تيقوش ليل سلاسون يمال ودا وديت أخيتش مش بقى بيصوج تيجي جو أتارتش بشخل هو أرتش بشخل هون جرا تيجي شاليلين شن دوه كوبا عجل قوت أبيج بين باش بابيد رمزان قشر حاجة بغيتناش حلش العاجة بغيتناش ملو يوتشوا شوتك قوة عربي متر نوحشي متر داقن حاج عمر الدر تيجا هودا ديز ديوش تشتول جاينيز وانا رمزان ملو يوتشوا تك أعبوش باش داقن ديل دير يو حاشنا أوه جاينشتين أوه جاينشتين ديل سلام ملتون ويبايمر عليه الصلاة والسلام ويبايمر شوز قاي إتحديث نوحشي متر تون شرحشتي عديوتشا جاين دا جو إبياركت دالان تنقرد سيجر قرآن جو عقيناتي اتعقيناتي بوش ديوش تول شو منا سيجر حارم مخلر ديو جاينا دينا عنصو حنا عصوول شنا تو تحمو يازنا يتحدوش الا بوصلنا بين بايد بات نير تشويلج نير قوت مش لاچوس ليلر دوتسك طبعا واحد بينا والي بين بوش بايد يبغ داير صلاي ديك ديت يا تعمل على شويه ده ما قالوا تعمل على قشطه ما قالوا سيبوا ما قالوا تقديتي بوغيتو دودا موسى سونت حاجة جنس دينش قمي لعصو إذا بيحكي ورسان داتا عينسو ديل وزلر موسى تحنهم أنت خلقا وهم لأروال مواتسو تحنهم أنت خلقا وو بول خلعار سو ديك بول خلار وو بول خلعار دك دي إن مداتسون إي أعيوتشول إكبرش كأسقاشر انجوح يلي تنمياتون تقل يلي ديتنا مداتون هنج سايت لن أرها عشوج أتودو جوس أقنز دال دو هلوان أس بسايوس هنج دو أروال شاك بريزيدنت وبوش لير شوج أس دوك أماروس إش دوقا بوك إش بغربا تغن إناخ وي قام تصداغيتا بچاق تغليتا أربلبر إكبرش كتقل سيليتا أربلبر
أسام إردشون تو تانيقت أت بتشال كيغل غويدر تو ليدرش در تو جيروش دريت لقر نهدر وعاقوجن أو سويشاني كنا ناس تحسويشاني تشقت يولر بس يوس ميجاحيو أي بتشال ميجاحيو إز تسويش ست هند أجي بتشال كل غيرتش مزيد إزر دسيات كتيسيج كنتي بلان بيلا بتشال كلنج غنا أوجر حلقة ولا نامر أدين وناقش جيروه الولش بس أيو نجسان أد بتشال خويش تغلجي سو ميجاحيو أي بتشال بوخشلجي تأقسن دعن شوهلر تأق أتجوه $2 تقوشين كوتشو $2 تأق سوق تأهرين توم بولو تغن خطر تر تأهرين جاكا أوير تأتجوه إسكر ميلدو أل أتجوه زكايو جيم أصلا بيك إشي حلقة إسكر ميجادو ميلدو إسكر أقصى إسكر أشيد ريزيرفيات سألجي هونديات سون مينستر أبرون واتسال أس يهدو حد عير ديل دا أشميت ما تسيتر سوقنا هوند أرج سوتعا بتر ما تا هما نقول لي بيتنا وات شوشن دعال دوم بيش هو هنا أشم تسيتر شوشو بيحكي حلقة أت إيش كيري يولجان دحر توم بول بيلجان ودوغو جوق أميل دورتو دائما بيتش بوترتو نو إبيتش هتا بايدين بار هند أجي هتا توميل بيتن بيتش وين بولزيورش بار تان هم هتا بومب توخا تو بيت إتوخا هوقا إتوخا أجي إتيحا بريستاقوينا أولي دايو هايترتو نو هتا إديقدر يخشولو إباتشا قول غير تخينا يخ كوكاز تلويدين يقولرتو Березовский, говорит, ах, чада, концов месяца, чунчи содержать тишвар Березовский, зелитен телевидение есть. Так, отчуха, ходюнен да мелдол угом да гойчвар, ви англичане, кварта бэкна, кэн чаршоте би кварт, уабилен, дюньенна нискерен чо да гайтарцош, хорш о бэх квартош пубош, дюньен чо. Наоборот, и динья, и далач он диеш тот, со телевидение, نيسكيرن جو يبي كورد غيتر هوش او بخبر اي هودر دنيا داغويتش ترغ توص اللي صديخر دات اللي صتبچ حال قريات اللي توخ ادم خير دات بوغد يو ايش دول ولا بسايو شمالور $1,000,000 دحر بسايو شمال سيتر بيرزوسكي اميچايتر انغوشيتا هت اوشو بريزيدنت وانه ورتن اي بريزنتاتيو كان اتدانجو ليتشن سوسويتي شوشة شامل المحتوى إزمتها تسوتين دحل كانت كتير. ده تولتي هاتو $1,000,000 إيتر حون رمزان حوري تانيته شرع صدرش. أس أشوفين وبروس دلر شمال حو بيرو نامر تيريستو رسين على نوتشين. أبيريزوسكي بيرو نامر وين ماستخو. أخشوشنا برتخلا توحون $1,000,000 ميج بحنين دللا. تاخ نابرات شو ووشين تديش خليش تاتر اسم يتشوتر دران. تو أتشوح حقر خطر أس حقر جل خطر دينشتن قال هوند يتساعد. ها شي $1,000,000 دريزة. شات $1,000,000 يتساعدات $1,000,000 مش ده ما ما دخات. قالوا نو شات يتساعدات بوه دريز. $1,000,000 شاتونجا كيخ دايتر زبيسك. أحسن $1,000,000 صلاح شاو أصحى ويرو توقيرة ولا شيء $1,000,000 ده أيتر إلر إيه سيريوزني أتويت ده تحت إلر هاد إناخ يدوك أمارو هتا تعا بتشال قلرتي أبسلوت جن تعا كورتا باتر تعا جن إيدياتر تعا ما يدينستوني جن نخلج قينا أست أعواغر درقتن تو نخلج أوش أشتنا بدوارش جو قابا قوبس دين سو خلا اجازه دوخه تاجنت این وشتر تیتنا یورد اوچو پدوارشین اوچو لاجقا بنخو برش اوچو اخچا یوچ اشبر ایپاچ حقیقی تو تغنیچی هیچ هرت آن بول بلچخنه شین شی برلت زلوجنیکش اوچ شین بر تر اخت صدلچی پریشو یخشو دوشتول شین بر شین زود بر او ساکورتوش برلت بالانس دگوقی اومارو دوک ودوغو ملو ودوغو اپیچ بتنروق هنز تغن توم دعبول بل اشت يغازو تقيقين قيقين ال دوزني غازقي مقاشنا ود دعوه هنا يتعملوا وش دعالج انا اشوز تاخسونا وتحون بولخ شارقي بغن شارقي تغن ليش دينا خطر دلائر هو ايديات هو دي ايديولوجي حلقه يقن وشبو تغن سو تغن خين خله شعا خله موسى خله موسو خله نو يتخاير دهلو قرانور تحري إهم
ديتنج داستم جدالش خينا تولد ايز مليق شول بيس ايز ميل باقش بالكوج سي ناخ يحيتش مباقناس سو سي ناخ قوب شور سي يورتو قوب شور سوغا وي بريزيدنت نغايشون غور كبيك داتر سون باتنا ارمي قاب دا اوجتك شي ازر قو ازر دولار درسن بريزيدنتو اتون سوخيني توالور سو سوي هند ارسو بلنداج وغان يزرس تحيشي يتان بيزرس هاجي بور وها بيزرسو سوي شانشيا يسانو خاد حقوستي ساشي قوستقليلون بيزرس سون اتو اتر تندل سون غوديش بيرسن سين اخبار تاعت احري ان احسن دحل بول بورغندو سن يورت غوشات عنيقت سن فاميلي خو قوي باستك اتل حلاغت محمد تغن هوغر دورشتك ظلم دو ان شاشتش بو دوق بشور بو قبوش بو ان حلاغت هوغر دورشتك ظلم دو محمد هوت احار بيشت ابيدا باتر او حقبه او حسيدنا در سنتر سيدندر سيديشتر تندل اوزناغن سوي تيوچان ديلر وادوسن ديوان سوي هو عند اقاتشو اسو دين وسروال ساشك شيكو ما ياتر سون سو ويرو متر هوندر از ليلينجون قيدا داخل خير دو ال سونت ادا جات دين سو ميغردو اس ليلينر سان قوم دو ليلين تا نكسن سو خارت انا ولا سو هو يقدعور شنال دي انشنا سو كيسن غراناتا يلن حلقه تبچاي يلن اوتشب اكتس دي انسو هنت ويرو اسرائيل خطاب سو يحكو تروس بور سو حقاتنا وصبوح دق يغرم زان سيقدين قمال محمد قودي خايون حيث اغو هر ناخ بون حول حاوير واتون زاندس حيث اغو خز هاي ناخ دقا ولا يورد خوشكا خاتي حين دعاسا حاجي نجحسن حين يغد هوا لا نيب خدي مستوئل نتعزم ما حين شيكو إله يوحن خو قودي دون زاندس والله واتون قودي دادالت قبوت بربعض قبوت بري اوس قابتن جو اكراس يورش باستايج اوسون اتخير دورش در قبوت بالجودا دغوا عين الا سوتوا ايتشي سوولچ هو مخ ميلورستا غور بوجي قابل نخ بلهم بلخش بوهر سوولچ سون بقدرك ايتشي تولتها جيم خلدسون دي ايز ليلينر أسخار تعجنا وتليلنا يقيد عليل وتديزي خير تغن أي سوقع باقش بالكوك تغن تجمع سوي خلق أن بيدي خيروات ألسين خيتش جد ديل وزدور سوتنا أور دعور مهور تغن الرمزان شا دهلو أسا شا أس قيتر توسن بولجناغا دينا بوسا حق لقلت دو حنجو تحستقور اتوالو شور يبرختو قرور تشولن استقور از برختو قرور نيش تشولن وات يبوخ بيشا اخشم تامل في انش عندنا غرت اللقير حالات توي ايش تحيزوش اخشم دينار ادوق او دينار ادوق تباح كنجا او ناخك الهرباخ او ناخ تبينا يج حنجو بولش تبينا تحلق تبيني عارتا سوسوي واغ وول الليل روات ماشينجو تندل تغنا سونا سنقوم برت برخت خلال مثل سنقومن برختو يسون سنقومن بيدي خلال لاسون اخ سين سيديش تعلق تصدين شتيبن سين سيديش سيخ دوزولوديش قولشو سين بريزيدنت ناقص خلال لاسون اخ سن ديتشر حلال سو جيتوا بيلن سو ووتش تحنيمت باش ديتوا بكويسنايات حالا دون سناخ اتعجخنا تعلق مسيد بريزيدنت خيج ولا هيت تسخل سي تغنا تسخل سي بورغندو او تسخلها والشتاق سانتدين سي تغنا سنديشتو هتات عن غينا سو دهل ولا تون كيال سو روش كيال اي روش تخليل دوش يعني تغن سون جيتشدنا ميلدولوم ديتشدنا تغن سسيديش سنتي يوقش ليرش خلشي تغنا سونا ديك ميل ديك خله اي دابا غير شميل بولش كانش قال ارسون شاش مش دول حاجه شاش ليل وچنگ حاجه شاش دقت بو خين دول چنگ حاجه قي ويازدر هوشك وهيستوريكش اقوى ديش سرگ ما سرگي اهل ارسون ودوغو ميلو ديتار چونتا برشور شازيهار ومارو دوك ميلو ديتار اسين خو دوتر در هو قشين خو دوتر در انه بوزيت انه شاش هن حلغر بلبلخش بو تر خايج تر ايديولوجي هو يو خايج سو تيشو
إيك أنتي حن خورك تخلر تير هو لوزن كونيو تير لوزن ده последнего منافقа, до последнего кафира. Дуктер. Но представь себе, миллион чем бивать ночью, а мать миллиард до, керстен шмел дукубу. Ну или поехали хеха идея, я идешь на хеха идея, и воент яхду. Тюндел, та челли, и гушьоч, камел дуиз. تا تقل إزر شرك هو قام تحدى غرق تقل تطويلر دوت شوم دوت تقام طولم خيم بوت شوم دوت تغنى يهون دو وقام هلك خير ما دو وقام هلك دا غير تدو شو ألشي أرها بول شو إيديولوج شو الغايشون هنت كوتشك ترى ديل شو دو نخشي قام خيم بوصل بنخ شو بوغر بو تعداتي حال لا ديل هو يازدر هو شو قلت السيدي شخل ولا ميلور هذا ها أبتي بسلطانوس ألدوقس شينا نخشي دول قام سخيت يتعم ماسيو ونخشي بسنا تنخ أرهابو ها عمري ألا وين أرهابو يقالوا الإليت وين تشت ناتي أتشوح بيش هما بعد بيزنس بيلا كروش تشوح يك ماسيو تان هو آخر شيء تعبين ياتشين شاء أتأوهن أتحناهن يقوهن عريزي خرواتره تأخذ وش عمرسه هو يازدر هو ما تشورشه هو يازدر هو وات هو بيتوات نجحسن إذا شرك إيش تغطم خلش إن خلق بيش تخنسن إشتيت متجوج إرخوش بيان بيش خلق بيش ليل هتا يغي قام حلاقه إيه تاني أور يازدر هو بولش تاني أور ديش ناخ بولش أتيونش بولش توربولش بولش حاقش نخشي قام إشتحدو وقشدو تخن حي أتشا كوكتسويتنا الأرا والبيزنس بيرش بليتشي هو أتشا ميل وغيت والداق هو فرنسي إن جرماني وإن هونا هو قام لردير دعاء هنت أتشا نخشي بلان بليتن أتش كست وغيتشي نخشي تاق هنديك بول خلتنخ إيه شيء تاق يتشين بين يات شاء أتشا وازناتشي أتشا بيش مونيبكش ببوتا تندل أسأل هيزوش تاق هدو رمضان تغنى هر هم دوی مدر دیزر و سون هر دیکت دید و یازدر هوشه استوریکشه مسیر دیز در ایکگی نخیتون بیش بر تان دیش و تک وها خینا از دیش تگ توش دیت مدر اوتون دیکت قید نخ ای مبر این نخ بیتوش تیر ایدئولوژی یوتوش ایت دعوت چوخیر دود سو مینیستر ورش خل لیلا سو هنچو لیلا سو دل اورانور از ده بوخشگ سو بیزن ویژن چخنا إلي دين هويزن جانا تقطر بيزا باس نمتي وان سو ده ویژن وول جانا از دش كتير واحد يجي غا يا تسخو استعيال شورخي سو نبقى تاورش صدق وسو سما وقرتوها له سو نبقى تورش قير له كيلو نو اس إذا لقرهم تلور تهان أوتشو أيو باديسنا شعاستيسنا مساديسنا أوتشو خرش وكتور بالخوات أوتشو استك كيلو والعيم شو مصو شورخي لدو يوشدو مصو هم دو لجوا عيم شو جندل تعال نردني يوز إيديو إحالة دعوتش وستج إذا قلب الخيتو جندل أوقع خنبيو شعا ومصو بقوقع وخرج مصو هنروج ديونوس ديفيد بريسيدنت سويتخل بيش بقوقع بيش حد إيه إن لبوا جيمش تقديش أس دوش لاشون تنها وغن أستجن موتساتو نو إتكيتو أس ديتردو حين وقت مو خلو ديتردو أس تين هو سيخير دو ديتردو أس سو هو دوك ديك بوق بير بو ديتردو أس لامز ده نجحسن سو تساتي يشتغل بوصل دين ليلو مهتك تهال حين خوهنا أشتغ إبقى دات هون داش حين جو ليلو أتو بات أوغ قلامز دور حين جو إزوش داتس دوي دور تي أوزوش داتس دوي هون داش ميتش خيناح تو كيش خل ديش ده لامز ديجن عايش ياته جون ده قاچن بوتش دورو لامز ده شو يا بوصل به مهتك جو دي عدينا بوصل ماش قداين دوغ ما دوشين نجحسن واغل شو يا واغ بيش ليلي قين ليلي زايده وشو يبقى دات يات إيدي دايلا إيمن أز أودوغوس أز دوكس دايقن يوي إميراتسكي ريسبوبليك قلنا تاع سوس كان سامي دايقن نيتو تا زشتو وشو تك سو أستك تسقيت تام ديلا تسقيت بيحكم بيه عمر رئيس ليش ده هلا أنجلا بتستوي تلا تندو مصر هذا أهرانا عين شيء ميكروفون اللي قاعد طول جود الوقت السلام عليكم
مساء السلام مارشال تانا حنوالو كنا تحتيجا بولشانا شاشحانت أخي تنبو شينا إيديولوجي يوتيوب ملو قالوا دسن صا حالا مسا دوتيتون أخرانا والشينا تو خطني شادر محمد وتوتي تاني غاسق خطني جوبلش بر يندر بيزالم هاش مقطع برشو يتبوم نشر أسئلة سجوا هم جوستيت إنه قويش وراح خذوا تسخاس وين جوبلش بو يتعدى خيته ليس محمد ده غاش ده بيش واتس محمد سيلج أو ده تسمى ده محمد شاد عود الهاد عويلي إزجون يور أرويلي ماشي ينشكا أصلاً تيوا إليس الشيء ده رازو طول ده إليس سؤال قير دل شويلي أصلاً تواش أتبيش ديك تطلع وين حوصل دو على تو ديسي جون يو تو دوت وتاها يشتويتي سو يقول على ورزقت كي يحول على وقتا ويباشر حالة ده نجلن عم بوج حالة وردو على الخليمة وإسلام سو مقت حق شيء تانكنش وجه it's شو حالة حالة إحنا خلا يختك تكنشرة لا حيميل سنيكرز مارس يحق يعت سو يختان يدعوي دويتك شو هذا وردات قيشنا هذا ديزا أس يجي سنيكرز مارس مسهما مسانا نيس دايا كانوا تو يسوع ديسن شينا VM سو تغنا في شوار يودوغو يجون حالة واحد سو خير دعوة شينا ده هو يسأل يخطأ اتشين قاعدنا اتيو عادش يا هما يا تغش دوش عامنش مولش قشود نش ده تيجي عشان شود دوش متك تجينسو ودوغو أهل خونا تجمعشة دينا دولش ميتشان ولا كيش خلوي شوال تعبير زنا إشي قاعد سنيك سما خلش كتير تنجا إشي بتاعي زين قط موتش متر دوش كيشي إليس مولادي إلي بحاول زندات بتاعولا يو واحد وقع تسويت إياه ذات إتجو إذا استانلش دينا إذا تنوش ويتنا ويتشوات أمر عيسى أو تل بيخم ذات إيش إدوكا تغنى هوشة مسارة ويتر ده أستيتوهم دوتش إيميل كيلو تجو إيميل تجيوش تجيو هوشة بولشو سونيو يخابوس نعني هوشتو إتسان تحاخيتن كيكي خوي تغنى حنا دعوان سون ساد هوشة دعويش جيم كيد موتر ناب تقيت تيجا هدو موتش بيدوش تغنى تيجا دعويش متك بات يوار دقن تهول طوبين تشوا عايش يلش بات أقدر ديكنك تان خلا تهول تو تيلتا تكل دعوة متك لا أقدر ديك ودوب ستويلش باجينيو تغن السائل الخلشي تغن تعود روات يتجا بيج تجا ويتروات تغن هر بوهارو مثلا قوشو تينا وش برا عربي ور تين كانت موسر ور تاجر تاليليج نوع حتى أنا تين سنة قيرن برش متجات ونقطي جا رسيه تاندات نا شيء بريتنزيش بديوتيش تغن رمزان يلش جرانتي زاني يدوحلوانا مسكوا شغل شقوا قن حوالين سو تغن تونيول مارشو يوتشر وقت يتحنها ها دينوس 8% استغن دوكات ويت يسنو 20 بيست بيت ذات قبل نخ تغن تبعك شيء تغن تاع مارشو يخوغ متى تا دينك دزخر باتو يخابو سون تاخلا واتا دون بولشن هرك انتي سون بويش بودق بش ماشي يلا ارخصون ذات بس قوة انهم شكا شاش لرتي ليتا دويتشا شيء تصدقن تعيش ولي تانا مليون مي خليمو اسلام سقا دويبوش دويت $1 مليون اخش دو ودوغو شوت يابوش نات تانا حنجنا هوكا نيخ تشوليالش شاش ارع بينج اتنا ناغن اخش دادل باخش ناغ اخش حاتي يتشوش ليل مبو تانا هندويتشو تاكون ليويتشو تامو أشدور ليش هذا هذا مسخرة أنجليا وايد بيت لندن وايد هذا تعال أخذ ومرة عهود الأشياء بريس الدموش لا أسا سو وولشين تيجا أخشى هنا دوحل
سجدلك ده إتساعد إتن أستولت أسيق أولش تكودر أستع تلفون شيء إتنيرة إيش جوتشو اليول تسار أخش تديل بوش لا أحصل ناخد دقنا سو تلفونش تأخش ديل شورسو سبوتنيك وتلفونش تلفون شيء تأخش ديل بوش خان خدوش بحر حي أنا يجي مسكوا يتن هول شيء رسبيجات كسول شيء ما بردش نوع ده ما وتا بدك دي تدور هذا ده مرادات ديك ايش دو بركل ديريس خير وبدك دوش دو هيستوريك دو قوم هذا تيل هاوسر خوشنا تخام سبيش تدول وي هوخ اتوش اخداش خلديش كيرلني новости выпуски рацунда тиля хавасар хош ди харду тошу дис дел аш дат шуна тар программ чеккачи керл неш во эфиря خير دوش نشم هرسن دون يق دون بيقول لا هرسن دون يق новости وشي كلهم مش خش دون ساعات فيات ايش دون جويت سو جويت روتش دون اول اللي قطعت شو دوش جايت ما داتش كده بس هو اعتقد دون ازمه دون ويفتح دون مدر دوتش تا مدر دوتش هم دو كويس تا انا لا ديوس حنوس كده اسبوع هو شعب والله حنشو أخلص أخلص شباب بويش ولد الخير هو إيش هو كده شباب بويسون زي هورن إستوري شيء جل ديك أصلا زي إستوري هون إيش جوش خليت سون دون هورن نات إستوري تاع شيء جل شيء ديك بويسون إيش كده سون ده يتحين خي على زوجته أبي أو سلطانه هو بوالك أنت سن ليلو موسلز السلطان أو قيتها من حوالينه قيتها من دون بيستخدم كان خور ده لازم بيستخدم كده ده بس جيت واس كده هر قيته هر حبيبنا هر طبعا شدينا ديك انتو خاسون شدي كورتز باج هون كورتز خاسون شنين بعد خداج هون بعد خدولي خاسون طبعا هو قوم ديك انتو كده ترى دين عبوسا غار ولا فرق داخل نستيش طبعا ويخ كيتين شنخ شدينا ديك انتخله بوارين عوغان وشاد اون اذربيجان وخ عوغان وش هاد سجع وشوقع وبصا وسخيتين ولا بوارك انت ويقوم ظلم دله هون دله شو وران اتشوا ظلم نزعشه مرسي يعملوا نوع حالاتير احملوا نوع جندونه ندويري خليل مصو زود ارمل لا دوتش بريفر كيشر مصو ارمل تكن بريفر كيشر شنو اخليل بقوا مش عايو طبعا بوصل الدين طبعا برغت دعوه طبعا نوع هو قال وحش ووتش زامي إدق وين إيش كيري عيدل دش شان نوختي هو ألج عربو خلبو خش على الوز خش واحد وز مش واحد وز شغل ولا يا خجش بوس دون وي بورداتش دا غيرش إيش كيري وش ليلنا وي وان باتي ليلنا وي كده بس شي سمع دول يشوش خيل دوش يتقوى يشوش ليل دوخ دون ما تشع آل دوش هو إيردرتي بزن ده دون شو يقن وجه شعس شي داس شي يعني أمير ديتش إذا ضاعت شو ولش عينك قام يلدي ضاعت عشان ده بيبينا دعيق هو كان هو بيكبر ودو من ولا ومارو هو ده شو يرفو مش دقيت قاج ولا شاش هالعيدل شاش جول بريزنا ده ما دي تدخل جدان شاش تدخل اشتغل شاش قوم كان تدخل عاوزش ستغن ده ساينس ده ليه روح ده العضاء أصغر عليه سويش دان ستغن سيقوم بالا ولا سقوم دون بالا ولا لقص أول شيء يستعمل تقل شيء تغر ها هك دون مسخ دون شيء يا الشيخ وش خليش بوصل دين دويش تخليش مسخ دون بوصل دنيا غازت شا دوغن شا ديش كان خلح يخلح شا غازت دوغن خليش شا هما دوسم دوها تشق دله حسي اوجي يقول لنا وش احمد ما قال صدر لي في احمد دونه احمد سكر على يا مسخ دون سيوغ دون احمد اسليش دفيوتشر مصر أعمل سيرة نقطة قميلتش ده ولا ده يعرف وتعرف عشان نقطة ور شيء يعرف وتور على كده عشان ليه يشوف أج مصر عوضك أتوس كده بس حدا عوضت يعرف وتعرف نقطة ولد كده الناس أعمل تسويش إنس نقطة ولد كده الناس يحش ميرك أتولد كده الناس تسويش إنس دق ويه متكشش دون تغن تين ما قلع أصلا ديك ما قلع ومسوي ما قلع إيش بانيك يبوربو ويتبتت كيف تتعين راسي إنه رئيس الله وزرسي قال إذا الشناق والشنياق مرتبو خينه دو خوين عجبو بلتشو قاش دودان بير بوس با يحدى شو بعضو بير دو والتق هو تقو سن هو إستوري يتسن أق ويخلت
كدروا منافق وديل دوسن ديل شنا ديل وعروات كدروا جيت وعرفتك مواسان وأخيرا سووا أجيورو سووا أجيورو بعرف بورتك مواسان كذا ودو قصة إيه عشان تصود على لامس كذا مش أوتو تك مواسان كذا صار وآخر دون تعكبر تشوي على دون يا عيا دون نبكش يازر مرتد ديري وطلعوا شنا ناس شنا لي شنو تتكل دون كذا هل حاي ناس أقول مش اللي عليه وجل هم شدعنا بعندوش هون لوي بس هون دويد ودون وبيرش ونا هون تلر ودون شيء إيش أدعاه وقتنا شو أدعاه بغيتن دون التك دعمك وقتن هون داس هون تاكس حدا أنا نيس لامز وقت ماج دون تكون لامز مودو ها تكون دعمو خد خاء يا غاية بق ده رح يعمل الله دون ده البوق دي دون غير نشيت نتر ملوان هيك هدو وأستاذ المغرب أستاذ بوجد البوق دو ده حرامود والله شو ولا عشان ليه وأستاذ المغرب أستاذ بوجد ده وجد البوق دو خير وجد هندو وين فيلت حياة خصو ده خير وين دين حياة خصو خير ده شادك دين والدير شادير دون مود دون دوتش دون دون ايام دي دون دوتش تعاخر دعوة بوام خرب بوام نوري بوام تحن بوصل دك لا إله إلا بيتلوش خرب بوخ نوس ليش نادون ملك ده جبنا ملك دايد دون عون بيتلوش بو أيش دون لا إله إلا الله أتكلم جتش تدع دون تصير باتشا بوش بيتلوش بوش دون جتش لنا دون بوش تصير بوش دون وين وصل شوي تعقدوا دالش كده لا إله إلا الله أو حمد ده شيء حوجي دون بيه شو كده حزود عشان حارم يوسف عندها عشان حارم دو يوجد لا إله إلا الله أكر أحسن غير إسلام هو جام لا إله إلا الله دزد في أنا ولا سي أستاذ سي حج دون صدقني قيق دون بيحكي كده سي دون سي أستاذ سي أرث وابو أسكده دون سي هودي بو صدقني دون قيق قد على اسمه كده بيحكي بالس فيه يعرف دال على دون سي أستاذ وارحسن دون حدا ديك دين دور بو سي أستاذ يا ورا دين أدخل نيز ذات بوشو كده وهو نوع شيء عاود الدنيا نجح بتروات ولا بوه نيز بات بوشو تك ديل جرجر نعمو مش كده دون نقيسن ناخ بو إيش بيوخم شو ديل وات بوش لا مو كيفنا بايمر دون بيل يتر بايد بوي بايمر بايد بات بوش ناخ بو أك ولا عشان ليه مو ده كده ديل بايمر نا إيش دون ريد بوش ولا عشان ريد يوتش بيوخم شو كلاس إيش بيوخم أراي ولا دون تقول عيش قاعد دون تقول دائما تريت علم تجوش علم دوش بقي دون بقي نحبوش حقيقة نيوتي تغيرت دون تغيرت أولاش بوش أولاش دعبي عك نيوتي تغيرت شمال واوي أن دعنا باي مرادة تو أباش عق والله دعنا تو بوسا بدين دوش تغيرت واوي أن دعنا رمزان بوش وروت خدعنا تو مطلع تنحيق دعنا أجيت إنده تخيشي كتير خيج علوه يوالن شيء ومحور كتير يشاي يستريد حون جعلت أكيد وحجعلت أكيد دعنا دي أجلس خاطر شو رياضي كده إنسان والد سوى ويتن والناقص دعنا سوى بدك خلوي شلون كده واو دعنا حسين أتيت واحد دعنا أمر ده شوي خوصر تفعدوا تشتاسر بوسا بدين تدي توتشجع وهو على مزنات صار بوسا بدين حاله بدي كذا خداي دعنا قويت شو عندي أنا دعنا كيست أيضا شو ولا بوسا بدين حيا خال بوسا بدين عامينات خد تخيرش كذا دين حياته سويت ما بس وفس حجري عدوان شو شرح يخبط خلينا شلون حاجز مخ بربو هذا بوسا بدين نقش جديد يعني بوسا بدين حيوس حبوش تخلص هو دوكوس خاطو بين سماخ سناء وسماخ شو مو خاد بدون مش اللي بيعلات صوت تقدر كده مش اللي بيحاني ناس صوت تقدر كده تغن شو غوش تورس يوبو سوتش او خص غير غوش كده تغن او سكرت اللي هم مش فاهم كده اي خيل دول مش فاهم وين كده تغن حواقر ويدون لبون حواقات امرو كده انت هو يقعد انا سويش سليتش سويس عاوز كده سنه سون شابش بويش بو تخمودش تغوشي دون بيرستو غوشي دي يعدل لير دوش دو هو قال متلير هو خوش لير كده فهمتي بس دوك انت الى دعاء سوي لا نقول ده اسمع خاطر شوف يا داكن يبقى دين علخه نان علخه دوز الحلخه التجوير من دعوه تشاش دوت شينا هو ده تعا يوحج
ودير وانا دون سو بقوان اخر سو دون سو مش فيديو سو دون شو عايش يا سؤال سو هو تجوهن سو فيديو شو قير بالفيديو شو غوش عايش يا تغير شنو غوش عايش يا على حتى قلت يا على يسمي مثلا جاب كيسلو كان يا على دون كنت عاد انا حتى قلت يا افتر دو شمل اغرى انا تقول اوتوماتيك كويس اتعام اوتوماتيك كويس يقول انت فيديو كده يا تغير شنو شيء غوش عايش شو كمان دير هو عارف دون كده دون قلت إتك غاز دقار بالأسبوع تحنشر صوعي نفسه نوع هو بيد بينعش ده عاصم صعب هوكر هوكر ضد هوكر هوكر ضد هوكر هوكر ضد ناخون حيز بدك بوصل دينو بوهر إذا شو إلى تيشن بوي تاريخ بس بريمير على شو دون تيموس شاديش دي سان وده هو هوش كاتشين على الأرض مو هوش كده مت أمير ورد سوشيال عمت خي 10 ورد دون بيزدك يلا ما سيري دوت اشترى قد دريز فو رمزانس بيلغا مداقة ديانا سو شمليتي ورسو قالنا امير وبوش ورس يلا تريد كان ورس سويتيني هاي شملي حكاية تصديون غديل دع ومحكي دع بوش وين راسقي شو بيحكي ايش تمش بيشني انا يو بيقولك ده بيوش ديانا دسوش طا يعني جماعة بهود يعني سدوي ويوسف بي جاينا كان بويس هدوي ديانا شتي شمل تاريخ قيتي طا يو تاريخ قيت شو ديا طويق وجا ديش دو قمل ديستويتنا بقدوش دوي تحنشر شو ديانا يتحني غاز قيتون كويس انتوا بياز ديانا يتحني دينو ما ده تشيست نوع شي ديانا لاج باسبورت حيت وان وقتك عويد يوم وقت وان بوش يعني ايش تي بوليتيكوش يعني دو ات بوليتيكن ريزي دوتش تخش نو دايرانس مو دق دكتور يعني يا هو يغبالش يعني حقير بالك خربوش هو صار نيس خيش متت اواش يعني او بريداتل خيتر وش يعني ايش بوليتيك يعني يوم هذا الغيط نسيت مثلا متكتاين هالشيء ده لا لا يو سو تروح تحبش شو كده حكنا دو تاق شيء حلقة دين ده تعجران تيغواتن أولي تنان إيه دوتنا حلقة دين رمزاني يتخبر داعيتن ده رمزان صوت أول موريا سونار ليلوش تجنيس غيتر ال تصعب شاهد ايوان ويستخلوا صويت ايوان اوات يسو ويستخلاوات سون هم بقى قاعد دون رمزان سو تشيست دون شي دون تم شيتو بوش اللي تشخرج دون وقت ابنتك حمولو تسوش كيش دقس بوس سو ايش تشيست زدرجات دون سو على تشول قاعد رمزانيه سو داويلج اوند بركل يقي ميدلش دريوش دون شول ده بعدين ألدشن بس هو سيرت بريفير كينايات رمزان شو مثلا خدوه هو سيرت واش ناخذ إيمن ديان سو حلوة بريستوبنيك وبانديت توت ودق ظلم دينا بوش ديانا هو سيرت بريفير كي راسقي بحكي شيناك تاع جنرال حال خاوش سودينيكن بو جنرال ديانا حال خاوش سو ده لازم تقبل ده أعمل حاجة ديانا كلونيته جمسي سو باخر قي بيش درد يوم سوي قاعد انا يشت رمزان صار باخر والله بوقدو ما بو اسع هم ناي دوتك تباس وبدك دير دول خوز غوش قيتا دول رمزاني مدخل شي رمزاني دي مدخل شي تغشينت ايلو تردوش يتغن الليلي تاني كيبر ويتنوخشي تعبل نوخشي ديون تاشي هم انت بلوس انت عبول تاشي ديك بلغان تي عبول خلقو سوق على وقتي يا سيدي مي على وقتي يا ابي شعات خو يلخ على الداخش تكون ماش بالجه رمزاننا يا احمد حجينات سنح كلش بلوس دوش نابروت ديون واسقش وني عدين تملو حبال وشوي تملو مارش بوش باي ازوتشو ديون هينز دل خاطر سن ديون سارح تيشن باي بوش ديون ايدولشنيا سو از بيوسن رمزا وولتشو قاچنا ها شو سيدي مي سويتخل بيرش اصلا نوم تروح در سو بيك بارتيزان هو إلى سنيورتر ده ويل صوت يا وهق ديانا ويتسي وش ويلر ديان بارتيزان روش
أنت ريبيك أميرش دقو ديان تم وبرتشوا صو جاد وديان سويتي مشان شو ديان سخيل صو دعوك كنا ديلا هنس صو دعما كاتشني ديان يسيخ وير وريت يتهاديان تاع شي بلان شغل قدم نقولش يتع سشي دحومي مواتيتن ديان يتأتوات يتصدق ويلوش ديان بقلا بقدر صو خوسير ديان رمزان مولشي قاتشة تصح دالي اتومن تحكي ولولش ديان السين سين ديان بيتع سوس تامشي ندوار اشتخلوا لا داتسر هون اشتون تكون عنشو حشملس كديرو غار تق $10 درش ديان خانكلا ووك ودنيا نكيرش غاسك ديان غاسك كردوالح ديان كديرو كرمولش بوش ديان تون واحد ديان تلفزيون ياس ديان تون كيرتو تشو غزا مسي تشوهاني على ديان تا حوني تشو حقيقة صار حال بلشر ديتن شر ديان يبقى أخيش موتر خاتي ديان سين جينك بعريش جينك يردو أس ديان دوختيش تشي تروجود بيروجود يعني يوني ح شمل أوتر تأخل وريز ديان اتخينا ح داس بوجش نخلر والله بوق ديان بيريزوفسكيس خيل ديان غاز كيسون تسألس اتخينا ديان تحقيقات صغيرة نادي بالات صغيرة ديان نو بيريزوفسكي سون دقدو تسار غوشي يعيش كيرش غوشي داعش كسيتش ديان خيل أساداج أولي سنا ديان دل ديش ديان لو هون دلو دعساج دلوش شيء سبب يسوي بس نليلو سبر ده كيرك ديان هون ألشة شملوا والشيء يتخو سون خارق ميجوال بيزات سون زات سون مو خارس يوش ديانا رمزان وقتش بيوسن ورمزان شو خير قصو حوالوتي حوالش ديان سنة وستي بقى بو يوت أولش دعسة يو رمزان توج غوشي ويستل ديان رمزان ديان رمزانين بعد قارش ديان و جاوري دكتور ديان ويتن ديان خل يو رمزاني أقولي ديكودر ديان ميل تويتشي ميل تواليتشي ميل حالاتشي تسمون شهات عتيلن بيش هنتان زن وعاقي تسمون أناليز يش يدردر دوخ دقة توين أناليز ديلا سندك شوح خيل دوال خيتنا وانا وسط ما تعرف الصوم بعد قال حقن دك شحسون ودو تعرف صو بعد قال صو تيش واتر ديهم نه تعرفين شو قال انت دروش شو واتر شو هذا هو بول رزبت شكل خان ستين شوش بديت شوش بعد هوالا شو اخر ورصو شيء مش قوي عايز شو هاي طول ما جمال ما دام غير دون بدل جايش طبعا دون تيش بويتي وغير بوك دون حلق سيقولوا تشك باخي بيدون خلق تبو اصدون تيش بس سوي حاجه بيدون تدبو اسكوار غير دون غير دون يو ايش رمزان سوق اللي دون شا نوتش ظلمي موال نوتش دون ظلمي والش دون ورا داش قاعدين ديتن دات شا انا قسم توان بغير غاس توان بغير شو ولا دون شا جارز دون قيق لون دون حلو حاجه مثل ديريكت عدبت يوت دي عدبت مو مش عدبت حطوان بوالك كان جارز دون كان مثل توال فرع اسحون وي بري اسحون شوي تون غير وان بي دون كده دون اش وان بيش تقل ده لما ده اسنون انا دوي حالة مين ناخ دون تي يوت دي بير مول مش بير دياز شو قاعد تك دون غير كان اسمس يس بيش شو دون هاي تبيت دون راس كان كده لا الفيد بيرش داير ميلتو اخو شو باش إدر دانه إسعاد دين دوتش بدو أنا زمان عايز كلي ميلتو تخدي وارشوا خلاص جردان عن شو ولا ث طعم بيعن جروب باك والدان لا تود لت ويشي بس كده بس طعم بوي بورس دان زودو يبي بيرس ده بورس ده تعال دنيا تعال كيس دنيا بوزل تعال دنيا دوش ما ده طبعا طعم ولا دان دوا ولا دان ولا دان الأسوان ولا بتلقى كثير بس دان كيف دان كيف الوقت دان دان يوش درمزانس ما الله دان إيش نعطي قودي رمزانس يو أسأل ده لا أحبس توم باش مودي أبغى على إيش دراس توم بيشتغل واتس يو رمزانس اللي دان سو فيدرال روز كأول شاف باسبورت ما ده كان عندي يوزل مش عبود عسل سألت خنا صنع يوش يشوف خنا عدود عسل اشتغل بعد أنا لا عدي أنا نوتشي شو شاون نوتش بتشاقد عوض هذا أنا شاون
نكسن حاترت اون كيرش دور دات ديون قيترت كيرش داخل داش شاونا وستو دي دور اس ات ويلر قص ديلا سون اسيت ديون تخو وشي ديون وشي دي اغيرش ديون ليل دول تخو سو شي كرقاتش ديون سو حتى شين ديزر دات غيرش دي شين بلس دات غيرش نبرو سون دي تاع نقي دو سون ديك دا غير شغل اتستجي اس صد عواتا سو يوروبي واتين تيجحس واحد يعني تم بوتشاسن يقميل شي هرير اساد يعني ده رمضان هنقول على السويتش يعني انا وستويتش يعني سون بول دير سون ولا سوتر ورقش رمضان يعني صار امل دات خدي ده هانيا تسوق يول يعني جيرز دك ودسترين دك سي بارت واقن يعني تول ده سو سيد ميترو يعني يورتا دغيتن اتخ يورتا يورتج نانا دديكادوش طبعا الجدين يعني انا الصامدو صبش تبوش بش بود يعني ندوختش تروج ها شش ولاش سوق جو بريبير يخشوا فيدرال روز كاوش ثاني كيبرو الدنيا ده يعني هو نوتشي يعني صحيح لهمش دوتر دات يعني просто сона не нас вючена самил сочудион сене кеч даннсини сасуртелетин кеч даннсини сен справки энчена сон сек док кир думя чорисона эт халт эт годада давриш савриш юч лелул со рамзанс диона рамзан сухтяш سو رمزان احتياج لنا تسوق يل ورشو خان يلا يل ورشو لنا اس ديس نجي هين سو ميشو سو هنيا ليلو شو سو حنس ود يعني هو شعب كي كلت بحكي شرقيه دوسنا الشاش دش يعني شين هو دوشنا والله اتخنا غح ديونا تحبوش نه قال هما در ديون غاس لوريدوش هين سو حلويه شو تجح ديونا سو ديستويتنا هينز حلويت شو تجح سو تيرتول هون قالش ديون وين هو يش وي بوصل دين تسليل دو تشتغو وي شو بوخ بات ورمت بات بوك سون ده وليش ديون سابق بلمت سسن سنه واستي بو غاسون ديون بوخ بتغن بولمت يو دديكي دو حلوال ديون وي واقع دله بامرج ديون حش دوزك مليل دعارش لامز دعارش مرغا قاب عارش ديون زكت لعارش نكسن شو دات ديون شو نالو دربوش ديون ليلش وين حلبو النخل شا سون صام غا ديون سو دين عبوسيهم اتشيت نش ديون تعبان ليلش شو سو سكيل كرد احكن سورش ديون بس دوك كل سو ديون شكل غير ديون غدو هما يولن كل سو تيول يهو ديون يقول شو ديون يق ما يق موشا بتش حبوش ليلش وات ديون يدوق ولا تج تحيل دوش تجن ديون سن صورت خلش سن صورت جيش خ ديقر دو يهود وق ولا شتو تعاد وق ولا ياتن ساما يات كيلو ميز هون الجا برست ديون شا حلت كروانا شيل احوليل دور هو حنتي حبال هو هونيس دغيرش ليل ولا الج شين لور دول داج جوبر داج اس خطر داج كورش ديون ولا شو علم نخبوق حلا ديون ميچدو وي غدو هما يكن يقل بوزو تكشاشين ديك دار ديون دايل روات جوجد غروب واش دات ديون إيجاك حسين سو شيلا ولد نبرولين خاصم حال دول بيرش كا دوس ديون كسيج حش سو بيرش بيش بكودي بابا سو ديون تا ايديولوجي شو يوتي هند دو شاش غرز قيحكي شي دو خنت تو غرز نشوش دو قم دو ديون خيدي بيرش حالاتك ديون ادنا راز وغرز شاش واغي شي ديون غرز نشوش تكون ما ديك دوقه كده دايلر وعد يسن دايل جنا تعدكي ما داس ديون تيقع دك دوت ديون عني وليلش دوت هون سير بازي تبقاش خا ما بروست يتحدل بيرش ديون ايمن حسين وولش اسن قيراق ويرش ديون بغمتيجيوش ديون دايل داور دوالش داير دوق بوش صار دعويه شوك ديون عوان شو دي تباز مش يقولوا بوش ليش حسين دكو ودالو اسنبول ناب ديون وي كيجي جوار اسندل كيجي جوار اي هاديش شين غوندا غو قيمات زغل حنشخل ود بيل شو تگن ديون بيس لاريات تگويز اولا بيس لاريات رحمال ليرش دو س كيجي جوار ديغر دوس ديون شاش معي ضيد نيز داتشونيز سونا تان لج دينا اس حت اس ليل همش ديون تان شنو يوقع حلقات تند
يا أخي يتصونا ديلا دين نقص يقول نو ديلا أخية بوديونا أيس ليل وش دينا دق ليلي ناس دائما ديل دعي بوش سيد نيت ديل دعي ليلي ناس موش يصدق نيت خلر بعني اشترم زانا قياد رز نشغل ديون سو نيت ده ولا تان ليش دينا صبعني سيورته سري أونيح ديون شون هيتس قال دشن باس ديون صوت خيورته تجن شوات اللي سوول اللي يتشنا تان ليش دينا ديونا صبعني ديونا رمزان خيورتنا هو نوتشيش أقول خزيوتي أشكولنا بس بريميري أسبوع اسني داخلي عديون ميل بايد بلد تخصصي يورتوش ميل بايد بلد شو عديوش دول بيرشني إيش ديونا رمزاني ح خد رمزاني تبي إنجنا يرمزان لات مخلل رمزاني حقل والتجنا إبعني اتيورتنا مخكنا ديونا خلص ديك بوابات ولبوشنا خوش دوي رمزان هنا ديونا صعبولنا إيش وبروش قاعدة نيس دو إزديان لبوي تجا حيل دول تجلردوش وبروش دو إزديانه إيش شيء حبيزر بعني الغر دكتور إيش وبروش ديانه تاق إسن وبروش دلج ديانه سوسن ولشون جم خلاق ول إس وبروش لدوها نو قول كون أرج ديانه هنس حدك شو عدقي إيش نيسن باخت سو إزديان وحنا تمني مني مصوهم مش ديانه مين وش حنخير دول ديانه إيش أختار قلت ديش ديان خواه تيجات ديش تكون ديانا هر داخل تخنيس دين تخي دولش يورتنا مخكنا تنا تخواه بيدا بوش تخواه نيت داغن تخواه نروز موج ستيلرن ونديل ريس ليل تج يح يحوش ليل شول تجا بوق ما خاد وبيزر بوشون دوي تانا جدين عد مولادي ودو قوت إسان بوش ناخ مرتاد ومنافق ويبوس عن صديق صدقيت سنا وستنت ايوانا حاجه منا وست متك بورشا واتش ديانا وقد اولون دعوان ديان اون ستك بورشا خلجي خور دات الالبا سنيه ده مولاد ودو سن ديان ازنا ايتاي بومجيزر تو باغنير تو دوش داس دار مولاها احتون بوزي تنيه ده هون قول دل دولسنا واستيغلو نيه ده شق دو نيه دينادو دالاتو حابول دالاتو شو هذول كيجي بيري Lord, there is a gaat er honden in aan uit. Het doet wat tierse moet boeite uitje. Het dan ook glitch of is geen ook gelur commandeer. Maar er zal je use uitje. Het ook hoge alle zijn dan buurt dat commandeer was ouch. هذا أمير ورسول شواشت. هالحالة تحول لنا أنا حشو عيد على شو على خوجن عاش درتوا. إيش أبغى بس أجرش دو. أفتح ماتش تبش نشيو. هل راح تتفلع على النيل دون خطر ديش بيشونجه خطش بيش واش متعو هل متعو جيرش متعو دو بوش خالي حتى خطر ديش بيشي هو البتشين داخل هو الخيل ناق واستبر صدق عصايت صح ورجع فتاي أفتح ماتش ثاني أكيد عشوائي إز هندور ألج تشبه كبير بصير بيدر على دون سونو أبرنا وسؤول تيجي باتسا أو إيش ديالو وجوش ديالو بوش ستارخ تيجي هون تيجي إيش صناع ليبنا بقوا جايتشين إيش بقوا تأخذ تربوي خام غاي دون إيش دون ساعات تيجي إيش يامرت ناخل إيش وشو ناس بيتسليش خلي جم دون يامرت نعم هولي خير دون إيش سالش يامرت هو كده هون أجلس عليه ومش لنا دون شيء خوش دوش نخاص ليش إيش إيده بنا دوي خاص ليش هنا هو أنا شاش خاص ليه خانة تروغ بس شيء خاص ليه خانة تروغ دون هرسن بولنا أصغوش تأخذ هو رزيت جروبين يرسين اوجد او رزيت جروب سويت شو الابيلاتي بيولف ين جروب بيرس وقال ساخر نعبروش سايتن ديالوش طبعا سون خفت ابعدش سو خوش بديك بو خبر فلي تكش فاز بنو مسار سبراو كده يازيش كديروس بايكش بو كديروس بايكش ابعدش بو كديرو بايكش حدش خوش ديك بابر هو باين حول درسون سون دو غير قطع رسيخ ليرسون خي ارض ما عندنا قطع ارض الموجود شيء ارض موس ليرسون مصو ما ليرسون او قاعد كديرو ديك ابلوخ ولا سين تغن تشتو بداكر ولا يسون تغن سين دون ازك ديلي ريال ياكر ولا يسون اللي دون سين دون ده ايمان شقي خليو بركل خدوش دون سي فينا بركل بوردوش ديلي ريال خليو شولدر ولا يسون خارج ميج تعال دين ديش فلاتي وي دون سمر بيت دون
بايمر ديلسم خل الله بيع انشنا وغب اسبوع على تحت بو مش وغب اسبوع حلب اللي ليدرس بو ايش بيع انشنا ايش هتقوم يلس من يقعد على الجرس بيع عوام ولا لسه كده صوت قاعد بعد بالك بعد هو قاعد يقول اللي هو شو لربيش وغانو عاديش نيشو شو كاتشي شو راتي مود شو دقيقتين دو سيقول على بوجاج هو لرب بيش نسلوش بولوجي تيش ما دقدقت بغداد دون هو هم وجبرت بالباقي بدو كده ودي ما ايوه دون مصو عردي اقوى دون رازل فاميليش رازل دون درش بدومتش دون هيت ساعة وز كانت بوش إعادش دون ليدش تلي نقوى هو عارف الناس سوى دون بيرو بريزيدنت بي بولي بول نحكي باكر يهودا برت باتش متى دون صاحب خلي شات برت وخلي شو عناصر إيمان هردو إسلام هردو بركة هردو مسلمان هردو يشك باكر سو بوش دهم شك باكر يعرفوا ترى نخ دقونا لي واحد دقونا لي سكيدر بات سوخ برايو بوالد أون دوائت رمزان سيردو شنو وشا تيروريست ما ولا شنو قال تيروريست ما ولا سو ما دير دي نقص ظلم دون صنعت عيه تلي إيش خينا إيش قلوش بو برايو لا إله إلا الله دون ولا عاد قاعد بوش صنعت أخذت نابوش وتغن هبواري دون هون خبيدا بل أتصل دون أتصل تيروريست بولشيل وقولوشا داور شو تفكر قيقا بتشكيتر بعد دوت يعون على مش عارف تحط يعني عيش ده لا دون سم إيش توست تجادونه هربوا وصل شاد قلني أخلق شا تغن هردوك شا ليوش دك تبوا وصل بيتر بس تون ده مولا ودينا ويغلقنا ومخنا يعرف ويسه هل بس تبيروك وده نوع وين لوكسن دون نوع لا شيء يوروب عادة دون داول لا شيء كش دل داشي شوز إن فاكر تقولش شيء لا عادة تشدوت شيء كش دل إيه لا تعرف عشتوق الموقع لا دي شو كده عشان نقول يا اسمع شو نوع شو جاي نقول شيء أنا صدقت نقول دون كنا إحنا بعيش بالنوع دون محمد مينستر أبروني وقع كوق ديفيزون جنرال ترى محمد أول هالر وسوي هو اثنين دون هالوية بوش هون خبينا بوش ولا هالوية بيز بوش هتسوي شيء ما بعرف هالوية بيز شو كذا دون على خبيز تشبه بيز بعض هون عندي سبيز ده وين نوع خلي وديتشي سبيز بعض ده طلع جنب بيت بيت دون شنو أج عنجع بس دكية تربو زابد على يورو بعض دكية تربو أسعد الله ولا وقت وين طبعا بوالد أويش طبعا زكاة أواع طبعا وجد أواع سو ليتنا دون شنو بال بيهم ما صار لي وقوم من ديك بابو إيه طبعا مسكوا واحد دون بجاء وهل سيد الله وهل إيش لو قال هل دع الأمير فين ديش ده العالم طبعا دع دوشة ودع الأمير في ديش وهو طلع وهم يوسف شغل نوخش نوع عوش بتسكر بشكل كده طبعا ده رأيه تبدو ليتشر دون قلت بينا صيت سيد الله وقال بجاء وقال أصلخانه وقال وش خزبلاته وقال تقوى عيدل سابدر ديشتو ترى حين تعبوا أحبوا كمان ديش إليتنا ويس كاش حلب والليل بالناخ كيت ويخ كيت ديسنا شو يبغى وي تغنى مخكر خايت وي شوي هو بيت داي بوش ولا بيت بوخ بوش ولا أدمش ليش وش دوخش قوت علينا الهمش يسنا سانت يحيلش نير بيش ما دقيتيش بوخوي دي ستيبات خمدوش بو نير ما دقيتيش إيش قاني خيرات سيل دون بخوي دينتي إيش نيس بات غلقتي إيش نيس بات إنيس بات إيش بوش خلشي هو شعب اليازر خوش شين دون شون جيت هوش كيخ نور ديشنا خاطر دون ديشنا خيخ نور سو هات صار أسبوع والله دون بطل دي شو تقدون بوسو بوخ وقتك مهني وقت خاص دي شو كده بوسو مهني تقول بمشي وقت خاص دي شو شيء بقع صعدش بقع وجد شو تقول ما يوصل كده حلاقة شو حاجات دون يوروب الدنيا جا مصو متع قروش تبي شيء علاقة دون شو هذا تقيقا بلا تقيقا بايش ده كده دون ترى نص شعب بوسو ملوات ده هبوسو باتش على كده ينيات خيليات هبوسو باتش على كده شوات شو ساعة سويتسكي دون государство يقول Чеченская республика يو كده هو خلق وبين ويبريو ريفرندوم يو باسبورت и паспорт улардиодош وقوم انتيفو ده بوسو بدين دارجور دو كوي
بوصل دين خز دي دوكوي خز دوش دو قي دون ناخن شام خايت مرزي دوكوي قي ناخن تدويش بوشان قي دين دون سلام حبيبي عالبي ووتشا بوصل دين تيوي سوتشري يعني قالت يدون غازوة دون وبوصل دين جاو دار دوكوي بس سويت بوصل دين خزل قويت دوكوي نوختي مايرل قويت دوكوي دون سبورتي ارينج تاع كولتور ابرزواني زدرو خرنين عادة ايت ابيلاسي دوكوي ديكنك دون تولك دون يلا مش جوز نوختي كنت عيح دير على دون يشتغل دون لو لتر دوي واحد ولا وش دنيا حدا اخر دوكوي دون خزل ليج مايرل ليج دوينا ليج غير تغلق دون ايه تبار شو يدوق غازوة دون كده ترى واو خيار ملعق دون خيط سون سقالة ألا أذا بيار ملعق حجمه يور وين فاز دون والله دعوة بيع إيش على كده إيش بيع خالد تاخ آخر دون صوّوج إيش دون إيش تريدون إربعة إيش كده دون يبقى تاخي عش خالد وحبيبين دون عادي شو على خاطر تعد شعبه وجو عادي شو أيوبو جروب يوم عادي مش خدور إيش عليش دعوة ما صور ساعة وذر أوه لا نشكر حلا ونداوات شن دا ود ليال بيروي يقوي تك فيد ليال شعوش صباح شيء صباح سمك شيء دوزل داخل سمك إيش بيد لا إيش هو ديك بوخ بتصير فيد ليال ماشي مع مصبوخ غه سانسن نيوخش أوخنز جروب حلا خالد وقت دون حلو جروب دون أو نيوخش سال غوشي خت سان دون أولي دون حلا وقت خالد وقت جروب دون دعلا وقت هو دو هو ليال ديك وي تغن وي حنت وي انت في سام وازي بس تغن تساول حتى عيا دون عيا شو ما يدعنش خل جا تغل ساعه يوروبا دون خبرت يعطي يروح يوروبا تعاقد دون كده شي دوزل دايما بات يوروبا بو انا مت رمضانو متاح دون بوارو متاح عمرو يوروبا عين شا دون شي دوزل داي كيسن تليفون نو مرش يازين عشبوك دون تاكس دون تاخ بيت ارتو يشات بيرن دو يشات تليفون ده ميلي دون شيت ارتو هو بال ميلي فليرت داز دون دايك دون بير حدا يقن ادل بير دعدو عشبدو اميلي زود دون اوروس مرتانير ما لحش دون ماري ما يلخ هذا بريمير فاكتوش دون دكزات شي خيت او تي شي ما يجي حيشي ما لحش ماري عندو شو ده ما داس ما لحش ما لحش دون دوك يكن ولا قويتي قاعد شو دون بوارد All'arson da daita ditzel ashwarso inza suge tsabataku way chubuhkan dol bersh kuza let chubuhkan dol bersh telefon shitten sug cho tsar savolsa yezgvel chitsaglasun yok infark tsandahum doch as sun infark khalla shoz operasiy dagan telefon da'tuan Buhari ditzel laqshash etsnan شاش توان بيتش خينا حم دق درتان دقع هنستان شاش شدو يخش بال باتسير بوش سار قبار يلخي شاش تبركلوش كتا دو شاش لزر دولش دو حقيقات على ارشين ديل دو عشان ناقوستل دهار عبوش صار تليفون شحية تش إلا تسلوش تليفون داتو انا قالش بغارو دات تخياخش حيدل على اقصاق دو يخش للرسو يوروبيا صار بسيل كي عيد وده قيمة سغالشي تحبسيل كم يعيط لور ما يويك تسان كوم يعبوش ورونج يعبوش سيلكامسك يعبوش أصلين وغير شوالشنجا قال دوسي صوتيا شو صوتيوك أشياء قرلا سو حال ما غيرت والله شيء ديش نانوشنا بال مبوش اتحنا بياس بولش بيش باز سخنا وقتك واتشنينز سينش لعبوا اللشن شو دغات سلاسون سيجي شو دل سلاسون شو نانو بيلبوت سلاسون دوخ داغرش السي اوبت يولش باخشوني لاتك بال بولشتك واتشون زيغا تا دات شي اخش باخ باجيزني خالتو اتشون شرط صبي اتشون زيغا اتعبكش هو سوداني السوداني بوغاري شرح تصبيه يا سرشي السوداني بوغاري $300 ودلش ايش ينتقو شرير ايش ينان حاجات سيقا قولي لا خلدو ايه انتي دشي سنت انك انتي تغن قزح ومتع رمزان قول لها بالعار صار دقو بايد بير مبر تغن ساق مساقي سبا غيرش حلبا غيرش بولشاك شون ميوتش داتشن
ديل دو حق حدك دوشن غازوات والله أس وبيجدون باكشون هذا سوش أو باتريوت خلوشون سوش أو نخشي بيش خلوشون سو زوجة خواتيش نخشي خواتي نبوش خلويل نقوشون زيقا سو جينشن دغن همت تحدوشن غازوات حوس رمزان ليل وشتك والله واتسوي تسعى بتشح حق ليل ورقليرين واتشن غاز قيبولش معينا وي تغن بوصل باولش شيش بوصل بين حدا لا ولش ونخ ولش ونخ اولياء المتن بيت البيلن بوخ ونخ ولش بتشح موي سو حوالين ول رمزان سو عيدل تيوغن سو دوكي بريستوي تلوال سو بركلشن ديريس هل اشدينشن صندوق ناقوس تلديش سو هينس رمزان اول باخسوي سو رمزان مارشو يباخت الج سو تيوغن شخينا موتس تيشبيح خربون بوش ايش سو تيشبيح كلا سو سيناغ دعول روق سو تسلا جروب تشح قوز حول يوروبيا جروب تشاول شوشن دات خو يوروبي دعبيوش بوجناخي دو سؤال مريم سي يوروبي دعبيوش بوجناخي دو شنال يوروبيا اش بوش دول ناخشن دوش دول تورنش داتشن وبتا عمرو متا رمزانو تانا خاي ات بيتشات بشوخي يحمل لك حون دعيقي تيقال حون يحمل لك دعيقي بريفيركايو يا ديش وق شوا اخي سيجر دولش دو معمي لوزر داتشن يوروبيا دولرش داتشن يورش داتشن خشو برشو خانولش ناخ برشن يوروبيا عش بيرو كلاس يا دولش بيري اولشن دوق دي سرقين يا دولسون مدار صديش $1 تغنى مدار دو تردو ال داخل ما دو بقلك دو تردو ازمتي فاتكيت الا توش نوبريو سون فاتكيت نوبر لتوي برتفيلتين هاي داسنانس هاي توخح همتي بليتي تليفون توقع اول اس بليتي تليفون توخ شي جرزي لي ور ماتسوني تاغو دق صدا ايترتين او استرا صادق ادول يتنادات او شادك تقي يتنقزي شي ترما تشوغن سود يلي يكان جيمتا غوري ديتشو كاتشو دابل دوك يقن ولا سواي تروي هون لا تانش سيغي تنشا والله باس مساجيت سيغ سكن دلجينج داتشن سيغ شون ميتك تغن سوام از نوخش تحاول واحد ونوخش واتبوش قيتش للي رمزان سو قبيش اتنا خخ تغن نوخشي اش بلح كان صار نوخشي خريتر بولش باتيغا تخ مينتاليتيت تو عيدلي الج شي مينتاليتيت سهلي اللي اشباخ سهلي الوحوي انسو سي مينتاليتيت تار نيس باخ شي زكون دو باتا اختيغا بورشناخ اولشتان باتا بورشنا ماري يوخش اشنا متكي سون سيز يمتك سو تسوق اوم خوات سون سيز تغنى هغنى خو خلاح دال مولا سي تيش مي ولش رمزان حون تيش مي ولش حون بيرتي ويسو هو قومن بيرتي ولش دال حون حاول لحطون دال مولا سوني دستاتش ندو سو سويت عيد الله كومونيست ديالتاكو صح ايشو خير واتس الرسوي بيرو سكرتار ريكوم غالطة شو صح اخر واتس الر مينستر نوترن ديال جرومو بوش بيرو سكرتار وركو زبقي تشان هو اردوي اق استيبن ليال تاغوسو سون قبر زواني يولج نوخ شو كاتشول تاغ بقي تشان خا بارتي والويتش هو كاريرو تخوش بوش بارتي تسوليش ليل قمدوي بيسيتو مولاديت لرنسون زيرتي ودرسو غولري اتبتي رب خوزيح ديريكتور وري تشنز دوق قميلش دي ناس دوق ويزر سون اي ويزر اتس بيسيتو مولاديس شا امريكان شوش كتر شين نوخشي وال جيرو تسيلر شا دقي دوتش شادل سوي نوخشي قور خوي بيتش عين وسط انسان وحوش تغنى
تغن بق الله شا نخشو وبوش شا بوصل با وبوش تغن بوصل با ولش خونخ ولش شي مخكا مسك نيخي ناقوستل ديش قش ما دويني شي بعق ما بوي شي لق ما دوي دال ويلي كوارت ما بلوين طبعا سون لوشتك ما بيئتي وي قناخ دي هار وشك سك وش كنتو سي هار وشك سك انتو سلاقسون قنان وبيلغوت سلاقسون قدي ان فرق شغلات سلاقسون إدي خردو سمساجي حنخ بولشاجي تدا خارشو طبعا امتي وحوشن عش جيرو رسيش بولش شاشين رمزان شين موف بالين شاش دوش شو ستوديتيلش مندو شوني مسن هار دقوش خير مايو حنخ بولشان نهر غوريو هاك مولادي نهر غوريو مولادي هيك ديونر ودوغو هيك بوحون اسر هر اوشوش عجلتو بسنش سير بسنش ترخيتي هونش مولادي ما قيسلا عيتشو تخو ما قيسلا تخو داتسون تخو طايق انديش اردولدون حوون منافق وكافرون وداويد بيلشول تخو طاي باتشان قول لي داك ندا مولا شو تسار باتش قال اردولدون الله اكبر وشو عدونا ددا موسى ددا ابراهيم شو على سكيدا هفي وشه سونه حالت امبولجين ها فيتنام ويزنو مو ويزن سونه تيجي حالات راسكي ابسرورتي ابد بالكوني سالتي ورتي حالات سو سنش تاريز ووتش بيز عبا بيز بوش ديس بردانا هو موسى سو جاجل تصدر دون على موسى هاك دون هو بيت في نيست هما دات بار موسى سونه هو دا بغيتن بغيتن شو كمان ديش راكات شو قال هو قاعد تصحبول تشاغي حاصل نوختي دون بنديش بات تيريش بات وبيتش بات وش نرمالنا شيء دون داخل ديش اربل نخ بو الج تسنخ بول يوك كروين دون هربية دون تعاون شان سيتا تاريخ بيا تفتوه مطولش بوش بريد كرو موسى دون وان بيش برو دون هور كيمنا بوزيسي رابي اوش بر بريزيدنسي غواردي روش دودا غواردي روش دون خاني دون سول ديا رازن فيد نشوش رازن اعمل شوش حداك نتو دون يرجل نوش بدرت دون وان بول بيج هوش ديا بسنا سوسيا بسنا هوش ديا سوسيا هو خير دا غاسق شوينه صدا شيء شوينه بس كده تخوش غوش كده بون غوش كده مو خلط خدان موسى ستيرون تو اخير في دون شا موسى هو قال سونا اتملو وي اشتغال جات قال والله مصب استوري خاشر دون ازدح موسى خاتنك دون ابراهيم ولا كده سون ابراهيم دخل غير موسى لا ابراهيم توشي باش راز توش حاش ولا تقدر توش دون ايش ابراهيم وش هو سواقات موسى هو ابراهيم وش هو مش عوي دون خاتش سنح يا اخي مش يترجع تلون دون ايش تحاول ان موسى سوى شيء يعني ايش كان ابراهيم شو ولا خليه هو انا يوتشل استتياشه كوجد استتياره وصل ايازن دون خير بس شو ولا موجود على وقت هذا اوربد وان على تبدا دون بس وبيستوى بخشيني هودرين بيلو مت ايازنا شيء دون شيء دون ندرس كده بريستو رسكت هنا شيء دون اشكو يا كلامه شو ولا خير بس ايش دويزن ترما تشر على يا خمس ابراهيم دون دكزات بيحت صخيلة سمت وسم شلت ودي شلون صار اللي بجيز توي شلون هذا كده توي شو خان ساق على يا كنا تغن ابراهيم موسى تصورش اشكو مرتاني فلات ستابيل نست هو عندك يربع عنده شو شتو نشارك مليتي وش شتو يخلمت كده انا انتم قال اذا عاملني على بابا بيزعل او متكش يشو قال حوش لي الله حلحنش عولتش نعال يحن شتو حلويتنا هو تغن شي دابل ولا دابل عاش ولج تجلج او دوغلوش بوتي دوغع بالله بوصل دينخ هو مقع طبعا سان تو يسي سان باش حلق لموسى ابراهيم ويز بس حنجا بولجا لموسى ابراهيم خير ولا الخير تسان دون اللي كت الخير تسان دون طبعا قوم دعوه بدخل بيزعل موسى اراد ابراهيم واحد هون على سان موسى قالت له بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ما اشتغل مصر تلعب صرخوي رمضان هو سج ما خدوا سجنيستو ان ليل ما بيجي
سق شيء ما خدو ناقص ما خدو تغنى دعولي بولش خل ناقصتي هونيستا هالرقتان وشا ناقص دا ديل دعني قارو علشا دا وشا إيشا بوش قيسل دا ترسا ناقص ديل دين دا دعوه ويشو قيسك ديل نيق دا آرا بألا حنية حاجن دعوه ويشو علشا داخ ديل سلقير وواحد سن ماستر سنس ماشي واسو سموخ لرواس داخنس قيچن هالها جابسل أسايلو داس سدا داقل ساقون موخل ألش وغالي جر أردول شايناه دا كمان ديش بر بريزيدنت ور شابش بر بريميرنا قبعه قائزر سك تا غالي جر أردولش وير لازم نشو بيوتر بات لامش حلقة يجر لامش حلقة يجرنا بريميرنا ساعد قدرة كمسك وير تاعنا كمان ديش حلقة دي تسوخين خلال بشتان أخصو يوروبي دابوغان عاش بوش سبيلش إنسان هدينا سان ما تصير ميل مسجينة صارت ميجا مينة صار ميجا ميل ولا صارت صار بوه بيسن دوزل ميل بيسن صار حوطان خسج حاجة مسج داخل خلا خان صار مسج دوزل ويسن خان صار مسج أنول دديزة خان تيسن تان صار غلاوري أنا تان ما تنولشنا حيث خلنا قوش سنة حيث من ناقص صار أنول ديلا غو ديلا ناقص ديلا تان يا عمر دين دعوة المويه أصلا حاجة شوال شو سنيس خوش بره تمسهم شاول سجوي بيج تحنهم رجوع تصلش خلي المداتي تغن قوتل بين مقش سن كشر قلت سجدع بانا تان من الدين هي غير فداير ورانا روح سونا قوتل تغن قدغت أمل صل دغ قدام صل دعوانا شبو شيء سد دعوانا مش تان سمت خويشن خيل كمان دير وتأملوا وسمت بان مك آخر ديك وانا خلوية شو ديك وانا خلق ما تحكي يا قوش حاجة ولد وان بيه يا قوش يستحق وتناقص لدعوة صحون تغيير إنس بريميرنا 93 год 91 год إكر حال تعدولشن بيرو دو دايويشن يورتا قوقس يورترش أستويس هانسو شش سكليزال إيجر ور إلياس ور بريميرنا الله تان ويسرخل خوس يورتر بيرشتر هو يورتر شش سقول ويزال سبيرو دنيا دوين دا خندرخت سبيرو دنيا دوين دا دولشنا تغال شرا سلازينير لازين شنا إبراهيم زهور تخان ليل شولشنا تخان سنة قيل ليج سليلر دعالويش هنا تان هتأملوا الخيجنا صوت أملوا بوشنا صوت ليج سليجنا خخت سليجنا يا أيضا دولش أورد سليلا يدوناس بيدونا شيستوي قدر يد ميرن جيتل شو تغن تأملوا بوش برش ميرن شارع ليج ليلشبو أيضا بول شارع ليج ليلشبو تا ديل دين تأول سجل ليج ويش مواتي يا أما بعد إدويش وات تا إز إبراهيم ليش سلزينور ليش هنا تغن مو أردو هم دادولش حيستغلوا ناقص هن وزا خوختان كلت إيه إن شاء الله هنالجا أتس هنيستل ناقص سدول مدرمي وقت إيه إن شاء الله دين دوستلو أس مسخاتون تيس قواترش لاس ناقصل ديز أصون هنا ناقصل ديز أصونا إزلاها ويزر نوكر أصون أدوكاتنا نعتوا قدك دا سيوك عرصة قوات مسخاتون تي ودا جيلايم تي واتر بسايم تي واتر فخينا سيازلش أي حيقول قديرز دي تخيجر خلنا قصداتنا ديلر داش ديلوني إخبار ديرسو وجاي إبراهيم لو أذكر جد قدي دعدي اللي كرسويش أسويك تلوهان تواجد أسويك حبيل حبيل شلو قوضاش دين كربير مو واقع مو خلو يحقر وين صون خا تحيت ستاتيات تحيت ستاتيات سنملت وانا خانت تواجه سو تحبع تعشى ترمي شو داخل يش سقور ديلون تدينا على شيء يدين سون سالسة تايات توهم بناء دوسك كلمة مدات سون تاع وتوهم بناء على دوست دواس واسمه استاتيات استاتيات سونيتش أنا بريميني مير كتسلك سالسة تايات إتسجر خنت أبين شلته توش أخرج سلطة يود نعرف وقت أقاس قليل خير يطلع حول شويش لك تقدوسن قدو يقدر وميلوجات يقدر предела $100-150 أخش دون زغران паспортон хона бойза шошно бойш осмен шо загранистан шо шорт кан бойцук бойш на пастал лидера шо осмен баку дия вотига даурваш имер шо илер султада соцо вахвалла вах тару йоцо ши эт борш салас хумах када но со вах цавелла сон нагртан коза ла вися сай халк сане ول сай قوم сане ول он истаур сон испайда алхит сотан хин халалла
أسو بيت بها خو درس ونتان سون تان أسو خلش بيت بايزح عملش رابع شون وول شورس بالله تانا سون قوم سين قوت أهور سون تان دقوا بيت خيت أس بيش بك تغنا هنس مو أردن توم بيش بوت لو السون تان دقش دال السون دكور مالوريلسا دق уже лой бой штайно да яш уже детствует стабеер шпука шпуй примерно цер хенер орсо лелахраш да да хватан танкин да хватан мелахва ala хат ткранта ме та үси хайош танкин да алач цато чи то ко юха еш позиция акоп чурюха цолш мелжо да ша ده حرا شايوها صورش تلاش كماندير حيوخ بول يوخ بول ويوخ مو دول باشلتنا примерно сонисталета на власти танк нашана пример вертолет подбитина танкеш лелтан ха яхна бронетяник лилен هم что картан дег дүй сюда дүйби индо кой куша дег дүйзе но тахан том беш болт эмлаш хана да ахсун гайтеш позиция гайтер кирш тел гайтер саасан сан өргөр халихын үепсэн уук өргеш уук өргөрдө уук үепсэн так шохидат нёхшл үепсэн эрба беш пушта мохлус примерно кайра давган болсак сонгшулта хударб доцер велч 95-6 году том башайна то есть аддала пушкан хонда гоисонда велч на видна де охлариканд шамилс биба шват сегминжа давелж биба штат мехкеш виден даволаш со Ahmed Hajos da det så svårt så hawar shit hawash lächa österdets مثلا ميجا داول وشر اذا حشره شي ده بيعش ورد ده انش مت سمت نيه تول شورس سمت داويك شناتك داويگن حوالير طومبل خنيرس اسبو كنا وي ليل شنا ونوخش ادشن ويل سك دغدوش مدات سرت اسك سورو چتو احتمال ملخل صدالو دريتيش باش ده كاستانيتان ده صق ياغيش اهين داو انول سك مي بي باش واتر سنه هنا دا تعويت صويچه اذن سون تيزت ادمنتور تيزت فوتوش يات اذن جالتن دا وي قومش ثاني وي عادش سنه خيلهم نشدات سون صغاشو مش دقيشتو يا بيت اخاش يعني خلر ولر شندويش سك شي داخل حاجه ولر هاش اول كلش مويس دا دين على سوديتش اس بنت تانلور ده سين دين ديزش كروچس اس بنت اس تان ديان دول دين سون كوچا كارين برمن ماشو سون كوچا يولشو قلت اهدا كان منجا دين سول باتشا كدا وي هاش كوچا على ماشو يات اروش تا خوردش ديس تاخن اسبوشنا قلدل هندوشن ليل واشتك دا ياشتلا شيت اول شيدين متاولش ددل ديكدولش حاج غلطش دوخ ماشي وين نوخش شايك دال إيمان صبر شيء خلقنا ماكنا دانا متعدلش دا إرساء تبويل ساعير بيدي عدوش نحين على إجشل بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم تيري حوزر خوي سو نتيرش نريوان يرو ايلرتر اتس ردي تروس تان سو دي انا ترينر преподавателю плащичо бог бехан юас сон танеш дена уалор дарача тойцани той беш ардоли тохин чолдя то глава администрации но начальник милиции но он заместитель Мухаммада Чудалин той гейлер тичени سيميسو تاكير خانيوشن خويتاني ارادولي البيرش لخ وين وي باتشو يل بويو يسن بيش وين يخكر دا تاغر خم دالي وين كردا تانا مارشو يتوريوال اق تو تاني سميست بابا اردا ولا او كير دالي خبيش حكريتو دوقو غديرتو اورس مرتان اچخو مرتان بوچاغات Boish mosu trainer tun ortswela var ho respublikavo. Tant khodoish du volni marba liloshus. Son tamamlashdan bir kal derimza ona deriye sal. İşt atkeper ara vela. Tamamlash din aduna busul din eser yolcha ayncan
حورشم تياج الحمد لله أشوان هيس كلاس أولي وحقر سوخين إشت دريس أختان يشتين عدينا حي محتوى لا إله إلا الله آلي شوشواه مصر يرتع مجدك شتو حي مطول دينا حجي لي علم عمو يشواه دارس نانس بوغ ديش يديوزو ليلش دينا إي غازوة توقي شيديوزو إيمان شاتوقي إيش إذا غازوة توق طان يجدين عصونا بركل آلوردو يتوقن آرابا سويتان ليلوال أتس غلوا أدمستراتي إنا كانك ميليتي سلطانا إت محمد علامة شو ديك بسيخولوجو ديري صوتون شو خلط خبيرش ديون حدارين كان ديك قيتا ديش هي خم بلرتو تون زمستيتلو مو والتاس زمنا كانك ميليتي وقي نعم ديك سبوي ديري صوتون شو مثلا بركل ديري بس وانير عنج ها بالوانير عنج كثوانير حريز وثوانير عريز ايه تواني يبغى كل شيء سوسن حكومة شو سدينا سقوا أصل دائما بيرش أصل أرجلي الكروتشي مقشل مقين أو بيري صوت أي شيء شو خاني أسبابه ترينر بابه شو سو مثلا ويش و هو ريسبوبليكا والسويت كسوزا وسويسا وشي سوش سترينر خلوه لا جشتو أهم حاجة سيمي ديسيات جودي تاني زالش اللي الوشاء ألرتو ميتش خنت إيوا يشوش إشتا تهن إجدين عدينا صونا هو بيرش دينا ديلور كارتوي سين إشباني خي سرازو بيرو إجدين شو سرع دينا حق جودين إشتهر مثق مي هرمي على زي ليني وعادلا هو بروزسكي طبيعش دان دو على طون غدي ملش إتارتان لهالوش هذا باجا وي سوبودي شغلات يتخوش بيستا خورش راديو شغل إيش يبغى بيرو علام شغلون شون طون أتو خلا طبيعش كرد يحكر طون تاجر هو نقدالي هو أول فبيس خلا شيء شيك بيس خلا يدور يدور ضايع يدور يجي خان لو يدور فبيس خلا ساوي يدور صح واه بسم الله الرحمن الرحيم طبعا رمضان أعطيك يلر طبعا مقوبة جديد سوال سون دوت سالة عند أشتغل خاتشتال خاطر ودون علشي سو ور إمامخ تا إمامو سات واخيو سات إرشاد رأو هر بقدر يحكي سن خان يسريوسا تحر بقدر هرغاز وطوان بوبات دينوس ديواتي ودي أقمسي أعمد عجز يورت قيد رأيون قيدش عالم نحتوها نحل بالش بال قيد نشتاقيقر ازدينا اتخينا شتوار تكورسي تشكيل انت دوش ورسو تسوي ناور ومسا اور تهوارتن اسكرش در بس اور تحندق خاطر سهوا شاش بوسوق دين خيخو بولغالا غازو اطلاق شاشال داغستان بان خنريز هتا ها تيغا خيل بالش بال جيمشات نصر دي وين والشوال اوت وهبش وين والشوال دال غازو قبول دولتنا عبد الواحد السنجر وزوها بشوين والشوال دال غازو قبول دول محمد حاجي جيرن شيغار وزوها بشوين وال دال غازو قبول دولتن هينز والشوال خيورت قد نتي وخوج عمد اتسي لدوغا اس عالمنا هولو يوغا بش سين سبي زرنا شيل هو قارد دوغداست خوص لدوغ شغر بوش تحندين سرلت بيزابات يتقل قرطه تخش دولش متى حات حنا ومان داوش بق بنابات اتوانش خانا اوتشوا موسو علمنا برت بولش احمد حاج ساك خطر دلر هرت ام غاز وقت ام بات بخيوز دينا مول القوق شوش داغستان شوباخ غاز وقت از داجه اوتشوا خير تاهم قارد عبيك خل بولش بول شيتي بس وارد عبيك خل بولش بول نيوم نكش تركو مخلات هاتسناول اس انسل تاول شو يورت شوما بخنا ديال اماس خان غليرزه مول القوق شخش خانا بانيك يلا بار عربوشنا هو هورش بوصلنا ما بوال بود بارش اتس اق اتخنا خطي شورتين ابوش بيز ما ينساتن صدق سيوسون اتهم عالم تقورت قطور الغاز وطوال غالشو ات اعمل عجينات قواش ديشنا شاش او جور ارا وقريزه هتا دوس بقدر دوش اعمل عجيور اغاز وطوام يخلش اوغور حال اتشور ار مويل ميتينج ادم جولدلر اق مرشي دا سر لوري در ازدينا دقو رازن باند فرميرواني شر برا وار بر خبرش بر شورت حچوغات از گمسي يوزن رزوي تشيكش برا قاي ماشينا قايز عن جيغولش دا خانا رمضان شي قارد وقدات هورش كزيك بر
حلاوة بعرقني غلطتوش أص خلقي ويست خليرز تغن عبيش بال عت إتغاسون بخارية أعتقد بيش بال شوال قيقم إتخينا ح أص أعمداش أص سلادوش توش خلقي قيقم برهانخ سوديل وزور سوديل وقفر الغازوة أم بات هربسة وار بيروزوسكيار إت وين شو بحشت أم بو وين تأخذ نيسانج أو دحولش أمودين خلدوش ظلم قيش أو ظلم غير مدو ويبيرش لوتر دوشون ويهلك خردوشون تغن ويبرت سغلا شو قيقم بيرتو ديغر ديرتو خلقي مخكي قوانا وريز غازوات وريز غازوات شوي حقوج زمان شو ها ويدلق تديزه ويدقي ديز وينو غازوات شخلر أسبوعش باش أحمد عجي وعبد الواحد ونصر الدين وسوديل وزوار سوديل وخلال بس دوي بوق تران وين شو حسامل دو يغو إزولن وين مخ سدايت وين مخ كأوزناغي وين تأ خارج وتسيتة وين تأ يوم سدايت ترانا أوز غازوات آخر واسطة بو ستو يسوشوسا سنا واسطة إشت بو تران دقق مخ كعداقش الغازوات إلصون ترى حاجة يتصرخ روسيسكي إسلامسكي أونيفرسيتات خلج تول دق غازوات داتق سيسنا الوقت حاج يوزنش كاويت شو نيكولاي ندعلت وان بينا بوخش تان سيسنا الوقت حاجة أخلات دوكومنتاري فيلم شو ياش تان سيسنا الوقت حاجة أخلات شورت ياز دياش كاش جاين ياشدو ويديرسنا البولش بول أولاش تير دزل تير سيلل تانت إبيوش بول نيش أكبو ويكشنش تندن تادن جونا كيرت شو ويماجدكش ممسرش حلقانيو دوغ شوي غال الماجدك وتر دوت وي دوغ شوينا يوصل ترى حاجة ترى كورش لا ماجدك دو خاصيور تاع ماجدك دو إيش قطعة قاعد أيوه شو خلنا دور دوش ماجدك شو ويتان جناسون برنامج وuniversitet كيتشاش البرنامج أوجر سيلنيش البرنامج غيره تان ميل خوريز ور إمامو تامته أو قرقة دوت أو زنا دوت أو بوسول ديناز قارن تعدك درجة ديتا دوست هون ديست خميرة لا بقى أو بقدك تقديس تقدينا الخلش على تخوي عيد لو تحمو ده ساعهم تقول أو دخوا خارج دغدات برلمان تاعن بلش بين دخوا أموردين إشت أز universitet شكولية السيوم قبلن تابول خبر دوختش بيات شستور ولا دون ساعة universitet شكولاني ويوش كلبول بناس ميل خور أوديتوري عشوا شوية أورا كلشنا يهودو ويبتش هي دعوش البوليتيك دخولنا نراوسنا دخولنا نراوسنا وزرجديني إميخل غلر قو خلق أنا مخكنا إدوزي ترى سيلا غلر أتونتيبي ويقوم إيرس ويتغلر إقوى دعوزي تنجل ده ملخور أوديتوري شو بالدولش بوسو دين دي سنو حيخ مش بنو أو هينتا بعد أقابا أس هتا سامنيني الله هتا أز قوانغش أز غازوتش هرغازوات دات إيرر تار قايقن بير خلق تار غلط تدوغر تار غلطو أخير يعني دوق بالش دوزوش بينا غير باتر يوروبي سعني وابي زرواتر تعبالشير إيش شوالقا غير باتر أش بيخ ما بيوتان بقدر دوسو ده أقول ده دوي ترى نكنيت استديتي ويبقدر باخ رمزانس ويباتشوا نكنيت استديتي و نو خل عدا الله زمن لريو ترى ويودا دي يزغنال يغوت أقا مالات لوشة إيديولوجيشسكي برباخ ليز ويوغبيز من دول إسانيوش تيشانش دولا ويقعدوش تو ويرش تير دزل إب ديزوي يقعدوش تو وجر لج عدا ديزوي ويسيل أول جدال بقوة ولويلة ويسيل أول جدال ومخكر زلم دايد عبوغيل دالا إرسي بيرت كده هلوين رمزان أس سيد أرخ سوما واتح هوري إمام أرباهون توتان لرجينا هات حبولشنا كرا جيرز دولش دالاتس توتانا دال مولاها توتان بالعدو تقريرت عليتش رمزانو إبويو توتان هونو قومنا مخكنا ديل شيدو دولش دوش نيا أنده أرادولا دلا أز غازوتي دي تشخير داستي بو ستو يشتوق دال مولا مس قازرة تليقورش دات دال دي عبيرت أبو كا رمزا بيسلو ده دخوا هم أول فاس دخوا تبع لدو عشان ده سيد دعنا رمزا عن بيسلو ده ضياع شوي الإستوري كم ضياع شوي ده السلام عليكم وعليكم السلام سير دكتور مسيري شو مستو تشولوش ماخك الأرها بيخش بالأوروبيا بعازر نوتشكر ويشوش يقرأ شو يكسل مارشل على أس شو يكسل تستوش ماخكي ستستوش بعد بيخش لقت دلل أشبه ويناتك تغوص ويحوش والش ناخي هقشر شو تصرخ دوغ سلام مارشل مرز مارشل لا قودوس ويارب والش ماخكوش
همت جازدين توشك أبورة على جازدين دو أو دقستيسنا إيه توشك أبورة ليو شق مخك تغن توشك أبورة يو غورتول يو تأتوجيلا يو كأنتي بو باتشحو ياحيو ديش ناخبو علم ناخبو كولتورا يو ميلدلهم ستيسندلهم دو تانوخ مخك دولشتو جورناليست بو كيجيناخ أبيراترش هورن يتيدن بؤس دو أرخو ليلش ناخ ديت شرا حقن ديل مسيري تلفزيوني ير مسيري باتشال خير مسيري تياتر ير مسيري بويزد بر وغزال ير هو دنيا دمال لهما ير تنو سمو $1 وفوي مسخري تابوش 7 ديسمبر نوخشي تاغن نوخشي ارح عشبل اقر حال سير ترخ بوس شوك دوق مارشل دايتنا شو دوقنا سو قزوش قزوس ابي انشول دا شبوت بولش بال خيلوس تليفون تو مارشل دايتنا شوك ساتوش بوشن وزن ديلو قوندلا تونو خيغر ليدر لون شتون يال خلتان بو يولش متك خلا اما تون هم ما قالش ده شتون خلق يشندون تخزودري ماري يوش باتشون تخزودري دون سان هادون داس يوش باتشون يحلش نوتشي بوشن شو يجري يو مسيخ دون تغينش ألزم خلوي تروي هوقت أحدو شول هوقت أحدو أرحدو قيتشن أحدو أسم أتسمن جيم أشتون سادة قشتوجي ناخنا خزخية الدات ديخر دوشوك جو ديك بولش أزدي بولش تصدقنا هوقت أوا تحنداس гражданство цаянок от российского гражданства отказаться дин ца усун веш Парижа ца вож мелвол ночи паспорт да кучу внутренний заграничный шей берштон метрик шоуч бу цабах кичен беш бу цахшен да уч бу шей цах ремонт яч бу цасвам да эт бу шей ешвашин года яч бу тезетен дон қидик hoch schütz durchstol dona trotz ich schütz eine leer stuschen oder doch schütz an doch stuschen trügert wurspol bal delger dieker schadik schütz duschen so dieker duschige arbol schnachana ich atzeter ich dabani rochen kert hayaqiz ich dabani rochen kwartir hayaqiz qikh leer wash leer lul khutsh khazil leer bor way fitan yuqma dwelna usahtun darjir dus baizer da adam arahton tan ramzan stona qayqam bir шаал к соотечественникам обращение к соотечественникам ماتخ دونات قويت شرح ويدايش دونا سيبريخ وي تمس دوغويت سبو بوش هوردينا ووشي خاطر داش دون سار ستش اينا ويداينا تقدو اشتاشتو قويت شو دورشتال رمزاني قيقم بشتون تخدقني شخال دون طون وجي سنتام خلير كنت خلير ديلا عجا وتشو اوتسل بروبليم شورشا اوتسل دونو بالانش بولشا شين شوجيم سما دينح ارح بولناخ تودغا داخكن تارجي حدول شون صداق بفرختو يشون متك يشون شون صداق نيق بوشون الطويق دون يدوش على خدق مش دوغ رمضان حور رئيسرو لا سيدو لا شو انت شنو وقتك تدم بوشون غون خدون برلمانت دقوا شو تلوت دياسيا دون حالات وقت دون грамотный образованный خزدق اميل يحكم بوش دون председатель парламента будет يحل عشول دون нурди ой ну хаджи цюнг дохла диана потому что права человека самой существенной проблеме а ради ничего исключительно цюн материал шкаф сайчка дух дон тут яхла диана يحل عشول شمسة ой соралио министр дон внешних связей печати дурба о хазхетсон дон цар хок шиншер чуат яхар шиншер чуат сайт Чечня Today грозное телевидение инцинил дон сателлит антенн шваймел дол хуман бахш беш кеги больше со охас говорит что дипломат больше вот эмлой больше полковник глава администрации дешнах междикш ученый шокус хадон хол алви каримов قبل كانت هو شابرش بو دغون امايو ديرس خو عمرنا اشترنا هو شختوان действительно дон дагр قوس بقدك ديش بونا هر يوخ د ديسون وي ارح بولچر صابولچر صرشا دغ ديرسون ودوغو ووتسوب قي بوشن نو استاوس شوريات تخيك عاوزر دوس سو يغبي اتشوريو سو هينز داوغان شو يا دوقا بو صار لي ابوي بيشا سلمي اش ديك نشبون زكايوي امريكا عشوال الياس اخمادوي اش يحوش ديك نشبون دا لابو ugur царах тёллек дон селем мижа вахондон феру зам президент тёллек боя ос ара болшнагах на самом деле цавало вешон асосен ненс дон вистралон ёлхшаш хокчо хырматсун хасу уй гехтер хасу галчи цавалыр воршай бошты хинт асвег ёды холдабо шейкан ту тёл өзде ул селем мижа масалан дагво قبش بو اما udugov цел тяхаться бештон
شيء سايتش قولين مسيت تيبن ناخبو هدو تاو دوش قدك طبعا وي برت ليوش دول قبل دول ديلا أستير تيرشتيو أما ويخل قوليلش بحيوغن منين نيج أو واجنيو بحيوغن بو شوت أخوال داوانك نوخشي وات وشاء وات ما قوات طبعا أرح نلجو يلغر شغل نوخشي شو يلوريات تعبي خلش ياس والدنيا قويل شان نوخشي شو دور دقواس إير دور نوخشي قوم ترى داشتول دون زي ولين قدك قوم ترى همتي تشرد عدد ديشتو الحلم معني داشتو شو نيستو دلش دونه ماسخ تعمو خاتم بو يأتلو الشولش ماشي أير تينا دين دوال يحتوك توم يولش نايخ توك نقدين دو أير إلير بو يحتوك توم يولش ناخ أير داتلوش إماش صاني ألر يوش بالناخ بوشون صار دوقت وام بيناشون تانا بيش بوشون قزام دون تخور دونه ما شربو هور دينا سايت حيلش دون إيش توام بيش بو داقيش بو ساقيش بوشونم دون نقوش بات طون قوش بو إتوام هور دينا دون إيش باقش بوش برت خيلش خاصية تردوش دوشون آرح دون أدم ويت برت بوشونه ويبات با حين تاعم برت كسون شون مثلا آرح بولش نيا تصرخ بركل بوس شون دارز بوش هون بو تو آرح دولش اشتاق هيجي توام بي تاق كشت شكالاتي مخ علاتي ساغ علاتي ذكر علاتي ملدر هما دي اوز رمضان ناقوستي خلي تون شو تيشم يلي دال سيدو شو دال دوغ دال شو هو يقع برت بيش هو قام دون دولا ديش هو دنيا نشبدون كوارت ابي نوخشي ليل دون متك باقش اوز رمضان دون تان خينو политический вопрос прежде всего осун угурч о квартно вай толем ибу таган вай милошно велашто политический толем ибу توام بيس بوليتيك خلش باس تان حنشو بيش بولتوام سالخناز بين بولتوام يخع بوليتيكا يوش بيش بر بيرد لاتش انتي ساندو حنخع بيش حيوش ارح بول يوروبا بول بوليتيك شينتي انتي ترشيد دبوش تاح ان بيلر ارح بول بس بيجنت الحلقه بول دابغان بوشن تابل ديبوتاتش بوليتيكش جنرالش بولكونيكش قيتش سندلا بوليتيكا خليز توام بولوش لحظة توام بيرزو شتيدي بوليتيك خليز طبعا حنشا بول توام بوليتيك يوتش توام بو طبعا بوليتيك كورت نيس بوليتيك س وجرش كاتش س جرجش ناغاتش س كوبرش ناغاتش س يورتوش خارج ناخ برستو ناخ خاتش ده ريزغول از رمضان تو حلاس بولنق تو ليلوش دلهم تين بيليلور دات اشوز خوز القي اردو قطع دوانا اش سيندو سبكراين ميري سين صدقوا إيش أستيقن حالات لا دي حبيت ياله آل دو قدر شو أدلة دل رمضان تيرف خريب آل دلة سيقام يلسستو هذا كيش. ده صدقون أودانا رحتول دانا هور ما شين أشكو ياقش قبل أيش أنا دوسون يوروبا عقلتي فرنسا عقلتي أمريكا عقلتي باشر از نوتشي قوم دوغلوش بو نوتشي قوم دوغلوش تغنى سيجزود مارياتش يوروبا بولتاج أوتخيل يحضر خاتون يبقى بير حداكش دان بير دان ديسكتيس دان نشأ دان بير دان تلفون يحضر خاتون دلح شيء كوارتير ديوك كنا شيء تسأل أتداخل لغبرة بولجناخية سانت يحبيت بولجناخية ديش دو أنا بدي ترى لورد بولجناخية ديش أنا لازم ويدان ترى هوش كده ويدانه خيتك ويخيش بولناخ 98% ناخي متباعي ويد شي برسنت بوك ويدان حنشو موارد إدان حنشو على أول دان يوروبا مش حبيت أبوش أحفر داخل دشو دان هنجر داخل لو خوشن داخل بوش دلهم عالج ساعة 6 ساعات شو مول إخير يعني خز دو الحنجر حدا داخل نأبرد إذا عندنا أخ خدها بصحاب برايلتي وتقول ديش داتشنا دا أو إذا موسى تعايا خ يتأملوا خلتي يموخ خلتي تكوارتير شيء دان عدلو حياكن كوارتيرات عدلو دان بوش وما دات عمر دان طوي ندان حول عدلو كوارتير حياكن كوارتير دان عمر دان إيش يشتغل غلط دان أحسن تشوف أبوه كوارتير دان يدوش دان شو دان شو ديت تشوف خاطر كوارتير ساكنة عيل حياة تانجي كوارتيرات خدها يا أخي يشيله هو قوم مستقل هالقام دوح كان تغن
تحبيجن تيسان عوان وال سون سلينه 100,000 شو ايش 100,000 شيق اومن هو عم بقدر دات صار بيو خمشو هو ام دوش دات دعوان و شو نوت يساعسون ستاتس بيجن تسع نوت وات كده خديت على وانا حبرت على وانا كده حبرت على وانا كده دون طبعا ايش دون هو ما كنت عين دون بو سو وات بيو عيدلو رسي عيدلو كدر عيدلو هو قاعد انا شو متجيات هو قاعد ايه بوم ده شو قاعد هذا دور بيو خمشو دون دعوه دلوش عشان تجي دون حاسم يا دولدي اشتغلون تغير شو بدو وقتها وتقعدون مسخادو بس ما عندوش ناس جانر كماني برستيتوسي ودينا دير حلال لقين بس دون هون دق دوشي ما غير بيحكم بقى سو بيحكيو واذا هو او جوستك بوا كده خلص انت هو حلقه قاعد دون قاعدون قمل الدنيا عاد زعت اللي عاد وقال وقير في عشان طول حتى اول سيصور قير هو نبي قال شنو ومنذ قير حنا قير عدون ديل ضغط ام بقى حنا خير شو صام تقين صار بي بعض امل ده دون كان بي دون تيراندر كده سودان ساعات بس امل نقص اف سو شعب دون شباب ولا دون سو يكفي ان سبب شعب جحت حلو على قصوت كده يسعى على قصوت دون صام تقين دون حلقات عمل تاع كمان دو بخو كده رمزا مو دعلو على ده ساندس مو خميل دين عليه كانت توبيو استاذ بيتش انا وان سوان عليه ايش كده صام تقريبا سو ديز نيت اول سو ديل نيت اول حنا خير هو سوير يوصل دون جاك واو جوف نيت جون شو يقوا يوصل سيرس كده وتكات كده دون يوصل بقى دون بلاد بوسترس لا دون شيء شر دون قاعد اللي يوصل دون وايش يوصل دون يوروبيا هاي كده يرمونه هو خمس واحد دون شو زود دول ديش دوش واحد دون توسو دونه امير كورچلوسكي سيكترو وتن ولا ده نقل سيكترو دون سوق نص امير ده كده سيل هو امير تغيس عشان تكبر والحياه كده نص كده كل وقت من دعوات كده وما هو سعد دون كده وعلى تكبر كده وما رو دون مش قول لي فوش تنقول لي فوش صورنا دون طالع لين وقش اول فوس وير اول نجور اول لي مصر مش بريزيدنت وصبوش اصلا دعوه كده ده نقل سيكترو بس كده يا خوباس حرف شو هذا ناخ ليه بس جولك شو داير ناس جولك شو دوخيش جولك شو ايش الناخيات تغن سون امير تغيير خدان دعوه طوام بس وديرو طوام بس تقدر شاد طوام بس ولا دو حاول حنج ولا داس كده سدير الدنيا نغواس استقل قتي ما يجري داس كده اس او بو جاي جت شنو كان قتي حبيبي كده وطوام بالمكسس كده وجد مش ترى اباك انت دون اسهور ما بس طبعا تحوين شعب كانت بقول سير شاش قاعد ديله واحد قلت دون دينا اوت شاش شالين ديتش شالين دون شو بيس عايز بيتكو شالزين وولشينا تو ما هابوتش شالين ديتش دون لقيتشو دون ويابك دوق ديتش دون كده ده دوق قاعد يقصد ده كده هو قاعد يكون تسهوش مو تسهوش يورو بعضهم بقى تدير ده كده حالات عمالي وانا واتش تكتيكا شيء بوح شيء زودو يش ماري بان عشموت ايه بان يا عم غلو بوش وزل دون مرزي عم يعرف عم دون شيء سبب ماري بيفوت بورسنا بس كده بس على اخي بس دون وجيش تقوت عن بوكس كده شيء واحد تليفون قاعد دون عايز من تليفون سو تليفون تو قير فاس على لبون حاوك نوفي التليفون تو قير فاس عليه تغن تجوبا كان تجوت شروش كان شيء بين وقت ليش يشتغل دون دق حاجه توقت دون يشتغل دون يشتغل هو تجو ده كده شيء يعمل ايش وجي تغن تجو كان تجوت شو فاس كان يوكش تستغشى كان يوكش وكان بين قيقم لدو يغا نوخ شوي خليوه باس تغن دبغت قيمه بيضون زودايا يعني يورو بالعوات عن تيجي دول ليش عنده ستاتس بيجز لبو إز تيجي دون تشتري يورو لبو بس يورو لبو لا قاعد لبو حواقي الشعر محمد بغابة يورو بمصر شعب كده مثل بلبوك عشان مصر ده بس أنا سانشو نبي مش مقدر يتجري سانشو تقدر يتجري دون يشاد نص شابك كده سانشو جو زنا مش ديش دعم مش عشان يورو بس أنا يورو بمخزيو يورو بيجشن نوع شنميات ده نوع بتقبله ده الموضوع إيش 100% أو 60% صباح كيس بالله بوغيدا وإيش أبى ضربه ويتر وديردو نو حلقة اللي يفعل تا كوركوش
شيء زودري دول ده بورجا بوش بالناخ سار ليبيش دون ناخ ليبيش سو نو سو نوخ جو تغن نوخ جو باتش على خيش خصوصا نوخ جو ام ديسون دين ديسون تغن وبرات يشتو اخي تغن ووش كده هدو تغن حبيبي انت مرتدو ايه تيا والجنا برايا دون جيروش برايا ليلش ناخبوش قاعد دينا برايا طال حاوي دون ده عن نيس طلع منيب يا اخي برايا تدين بس كده وما يوصلوا كده حوا دون طلع دون صوا يشو شي واش قول لي وقتين دون مسخه جيبل المص متى وبدين حد باتش في الدنيا دون مص بليل والجنا شع جيرو حمو كوك باك دا ورا دا الحبيب تاع حكى تواجه منيب مرتدو هو بوليتيكي مش دال ويخي ويبو كدو تيجي حول يورو بعد يجي يعبوا كده زمان وحد عابر هو بو تغو شون خيتي شون خيخ ديال is boltje neer dan zeg ik daar dus dat gebeurt dus wel nou bij laat doe is hem maar joodje gaan wenen zo'n gaat شو sociaal zijn giet hoe is zo شبكت املو بويسونش zo شبكت بويسونش كده كل ما تعلم بيسكين جوز ده شبكت بويسونش بويس كده زمان sociaal zijn zo ويز هوف بويس سان هو قرنا بويش كده is متصل اللي ستوردش بو is متصل اللي مير اللي ستوردش بو متصل كمان في نابوش is عوض ما يتصدون دعالك وش دون شيناء وش دون جاي جمش كوش دونه شاقي العيات دون شيناء از بولوش نابل نابو إيش كده سندل وي ما خادوا شخيل شوين intelligentsen دوخوينستو politics بايش دون تعملوشا تغان وي صح دوخو دار مولا بس كده سون وي صح كيت سون إيش قوي دون يوري دار مولا بس كده حلا دون يومارو قوي يوري ودو دون وجي دون بوارس او بقال دون تشك انت دون بي عشوين هذا اخر بس ودو das كده بس is شنو مت كات سو خبر في دوتش خلرخه وي تدقوا حوش دون وغناخر وي دقوا دوتش دق اسبوع سو تك تغير دق عمل دينوس تك تغير سو كده سو بوسو بات تغير سو تك تغير دق ديش ناس عمل داس كده اسبوع اس ديشل دروبر داس تك تغير سو كده سو ده وي دق عمل ديش وقيت شو تك تغير بس كده حولا بوسو دين قوسر دوي نيس واحد بالوي دين قوسوي حولا دون ملو دون بيت دون واو بيسات داخل دون هر نوختي دون هر وبدليو ويلشي شكت هو يورو بستوتي سو تعاوي دون عير وا دون ودلشي داس ما يتعاوي دون واخد دون ها تقول لي يورو كويس كده بي بوس دون بقرون تم دون طوطا دون خز دون جروب شو ولا دون دول درو ولا كده واو كده هو ويلك شو لا دون جروب يورو بعد اول تقدر كيف ما تشوف ناس كده شتوك اول يشتغل نوخ شغله بوصل بولي تو شو جروب شو دون شو داول لاحظ شو لوش واس هو تعال عم دوش داس اخر وقت دوش داس تعال دوش داس فيلي جروب شو ولا داول شو فيلش نباش ولا ايموشنالي دلح دينز ويز خيل تشمنس خيل ثاني نو وجي حيقشف تقل عدوين حاجه دين حيقفضوا عقل احد احنا عقل كان ديسن احد اخوده والله اخو يوري بيسرو خو نوفي بس يوري بيسرو هو مش هو كده يورو بعدوق قلبه نهبو ده اور زاد كده يغلق يا اخي ده خي ما راس كده سند اتغليت قيقم به ويقوم لازم بقى ويقوم لازم بقى كده يورو بايو ودوغو يحنجوا عبشبو نركمان شو الك الانجليز بيو حيا ما بدك دو تاني يشقوا حيا أمر على شوي ما بطوا على شوي ناس مليل على شوي ناس دي على شوي لامس دي على شوي لامس دي ديتي شوي لامس كيف بس دون ايش ايش دون داخل دون يوروبي واقع دون طبعا هبيتن دولش قول حلوه على باتش حقول على يندر بيو زي لا مش انت نقطه كده قيتك حبيبي دون هنيز ذاتس طبعا الاستوري قول حباك شباب وش عندهم حلقه بولش سبيرو نيدون هالحباك الناح ويتحنا غوش كده ابدي لسادن ويتان توم تشيخ باقي ويتان وقام سبستي دوي ويجيرو يشردو تسخلي وي حال خلص شريكو كده كي ما غلط كده سندل دون دوخ واحد بيس هو فريت دوخ واحد بيس دون داك دون نادير دوي دون دار مو دون ويقوم دي دويل كو دار لا تيل دوخ واحد الاستوري ديك يشوف دوخ واحد
خم بيو هاربيست لا شو L'armija prezidenta ominē osti. Dal biert ke jelo vušketer salam maršal došug masarga. Argulma adam ke ezgalcho cha ezkreter do. Delaht sa prezident to cha khalchi. Onlarım mel bok bu şeş öyliriyor. Avist tagan o cha derge xal surtot ehrin istori tqashudut ehrin khilla naqshi xal istori surto cha. So nordiverk Ruslan verk qiverk o cha qosovet adel dosh كيغلوش نيو بول بين ناخدو باقي اشول احمد حسين موسى ددا دودا والشين تنز بول بين بو ار اول ادريس محمد شاء قبرش وشو مسير تتيقو بيك ما بيلش مسخا دوز خودو تخان يالشو يا ودرج احمد عجي وين يقمش بوخيتشين تن اولي خيتين تشيقتو ناخدو طغن رمضان تن نخشي خل يرسي دوغ ال شا وين دغنشتين دي قرشتين ودادولش نادو تغن هو شو درك أقيم صورت إيش واتيش تأحرين تأشر ويل نشتي ليلرتين بولرتين تاني يؤخل ووق يؤخل نخ ويلي شيء ويل أسو تأحرين صورتو هو شو يوروبير حبه كن رمضان قنيش هو شو نخشي إنتليجنسيو إمت علوي كنت موسى دقون ما تصمنوا درجي ديرزدو تغن وقال الشرك وقال هديش ضوء كيجي كانت يرعول الورثة وبريزيدنت سارك بيرك حلقيقم تغن ويعيغلوخان ويبيرش عيغلوخان تشقي عليس خاديش دويس بوصل تغن دائمنا نخشي خلق بإذر شرشكاحت عن هم تشتين غلا برختونا بوصل بدين تأيات شولت برختو دين نات إقاج غير شغلا إز تغن نخشي برش حلقيو تحمداو نخشي خلق برت بوال إقوم وشقته كدير وغار شو باقلت نخشي خلادات إتغن ويدوشتو إدات القوسم تقويو دنيا وات شق دالي دال بوصل دينت درك تغنى إيماجك دودا جات الدليل مسقى جات الدليل حلق الشرقات الدليل ماجك أسديت أتدوت اتحن ماجكو خاديني تغنى مصوهما برختون خادينا تأق هنلغ بغباقش بو حنشو تنت بغباقش بو يوروبي دا تعني شي سددين واغنرقو عادين رئيس تخل واغنرقو نوك إلو خل واغنرقو أوا بور مالويلسون يتيب ناخو مكا يوشبات تأق مخكر بيدرك تغن عيغ ولا واغا كيجي شير بخيقان بوسا بريزيدنت بورغ اوبل دو مسارة وشوح بوشرقا قوشر دو إدوش شو دعدغ نيقبات دينين بور بادوت شو نوقدولش دلاح وشوح أولش مدر أولش خز داتا قوت ألدين دوشو خارتون أردو لح خلقني يا مرتلو دوش مجابو شو نيق حجل دودا في أنا خان اتخان شوحا تنشا مو في أنا خار يدقو وخشانا خار اتحسينا قيشير اتشعب الإستوريكس ديوتر خردر إد تغن شا نخشي خلق أنا برغتو في أنا وقال تو نخ يغوشنا تو ديكريت أوكاز دوغشنا أني زويسي ماسته تول حلقة ويرخونا سويت شي أسر تول شو حلقة قيقين در وك ديكلاراتيت إلات أني زويسي ماست تو شا أوكاز داقن قال أي غير خلق نوتن أوكاز يازدين در ناقص نواني ديكلاراتي أني زويسي ماسته إيش دري عوسي أوكاز يازدين ركتن ناقص نواني إيديش نشد أو ديكلاراتي ويرخونا سويت شي أسر إلات سر أنا أيغبور هو تردو جغار جغار ووچخينا حا гюмсер со кюгелга вочер школ последний школ угурт энк школа кирпичный разграбитин даяр бихим зо даяр гасем депора даяр هو مكتير وين نخشي خلق دوغ نخشي خلق دوغ история чуахел وين национальный музей томбол بلا يوان يق على ايش دوي حيا حيوس تون دحكتن شناغ يا يق وي سيسز ديتر دنيا تاع وي بيخ ديتر دين إلى أندو هند وي بريزيدنت ودين سن لوين برتو يو بور داتر تو نيزافيسمست شين قيقير نخشي خلق أن أمك البيكش بوشين خوشنا شا جنرال وشنا نخشي خلق أن تو بال قيقير إيش بإدير زندات مسقادو شغل تو هو تادر تو أسوزن هو شح ويزود شو يتر دونل تغليتن يو يتاعس سورنت أخ يامرت لو يق تو إير هو شح أولش خز داتات إير تورسي تجرش ضايعه власть شيغر شاف نخشي خلق بريزيدنت خارج الحلقه تنتجه شيغر لاست وين يحكيغل خد عربي دعوتينا سارك وي لاست عيل وي ديليجي دوتينياتر تون يبقونش ادعيل نخشي تور يعري مخكي تورتي بوخ بولير سخل الالس ايدو اتخان شو عليلك احمد حاج حبي انشخين بوتين تون الدول ديشنيش برغتو ني ويلشول تون هوندخلي ايوتشنا بير
برق نيق هندويلي شاق وآت سويش شين باخم تلوخ شين إرستلوخ نخشي خلقا إير ديل تندال أهتو بير بوتين ديشنا سون كل داخل شي دير داغب تنتو نخشي خلق تقولي رأل دويش نويتش نيستوري العياز دين دويس تولت يحتون نخشي خلق مارشو نيق إداق تندال نيت بلير أهتو بير تون هند أج نيز نوت يعول ديل هو قرشين هند تبلير تول حل خلشان هند تبلير تغن رمزانينا نخشي خلق قيمة ديق نخشي خلق دنيا حلقات عند ماشر خلق دو إآلة هو شو بوصل دين عندين شور دين تعقوتو نخشي خلق قيغيتم خلقيه برت بولش متيح قيغيتم خلق هو شو علم النخ حقيقي وبوصل دين قيغيتم خربات ديل تليت برت باش متيح إخلي رمزان دعوش دولش نيق يحبش حال قولر خلق برت بر قيمش هند غله إن يقبل ديل دعوش برك تغني يول نخشي أوتوريتيت دنيا يحبش إيلوش ويبش государственное образование юшуни эл истун пачсан элочуш со кивер кеч пачалыш дакш президентин хилду из меттик хилят таган ер хил барт хил вир диаберш мосо партия берш цантаг керта дагана цан кабинет чудаган нахчи хил дагваттин национальный лидер президент таган Рамзан Кадыров эт керта хитин эт кабинет мосо партия верг мосо вир даберг эт чувирзин изат ахилдат Кадыров гарбахкалс ах хулиёш бу биснаш таган нахчи чуат дадееш дол вопрос образование культуры сельского хозяйства промышленность давог веза вей веш решать цедеш ху вопрос ну حوسي أليش ده هرقيدو آلي 2000 году Ахмад Аш Кюгел هو في أنشخينا حال تخصص دانية شو دغن شخينا إبراهيم глава администрации وش تخ управляющий хитто диештолчен شو ديون اللي تخ министр шхитир شيكس غنش генерал шва хаушбар тхо угли хаушдер и каждое кресло он дагдо херду Рамзан Аш каждое кресло каждое заседание цац генерал да то чхадакендо тагана لقرج عيدلو رسي بتشالق باندوش ويد بلالش چاردش تيشم بوچ Кадыров команду России пачалкшна элятся таган даушду высшие органы власти государственные и партии государства российского вой кюгел гош ю ахбу Путин и Медведев ларамбу Путин си Медведев си цаньяк ядош России пачалк Америку Китай югу гет шулу эсде ю хил вой даганду нах саболчан мёт دولش لاتشنا ريفرندوم يش أحمد عجين أهدر ديك ويلاين أهدر إياه لوي بروست أتشودغاندو وي إرسي بتش حلقة داخل دنيا أنت إرستوش لارم بوش نخشي خل دعوة تيت دغاندو أمريكي يوحكا يحكيش كندليز رايس نيجريتان كيش يدوغا يتيش كيتان إدعايلش شو يبروبي دغان شنت أتخد عدي يحكيش وي هوتيلوش دو أليش وين يقميش أبو إكيجينش البريزيدنت نقول تخو يستدول شرشت إخوش دلها خميتنج أدل شو أتقول له خلديز هرسون أقول له هو إدريس تواش خنا حين تو شو عدق ديتير محمد موسى مستر ديتير شاشت إدواش خنا مغلي ليره تيمور لارم مغبر بريزيدنت أستيشل دوشون هرمت خي أشوك أنت نخش مخو ورا خطوق ميرا ورا قرأ ونيرا ورا إدريس لدوغا أحمد عج بريزيدنت رمزان شو تأدل غير ستين بوربانتين مصر وول ولا لير شو حلرمي ديلر عن وقروا مسقى دوار إلري أسوق إدريس ها إيش دعور بون كرهم ينر أتو بيل ها يسر بون ها حنا قصدي بسر بون عينه يتحول شيء رمزان إيوان أس برت بو أحمد عجير بور بعد رمزان إيش درهم إيوالور ويور إلش أس تيشل دوك إخ عش بريزيدنت وش سو إتكلوبير حووشن سووش مينسترز حووش إيش دو دقوا إيش ويليتون يو ده تهم حلقة ده إيش دو ديلور بق وينخشين بزول نقيلور بق إل شحووشن شيء كره هين توصل تبش وهايلين شا جمسيا السنترال أورمح صوت حووي وأسحموال وعن إيوالو برت من مدو ها حوالي شيء سون ولا آخر يعني يسكر عجاز دو سكابينيت جاو خير تمليوش أرويل تجن صوت إيوغويز الأس أورمي جمسيا رمزان شين ديستل غردوتون إيفي أنتونز برت من إيش حوالي نهار إدريس تون ناقوس تلاغ ورتشي ناغن بيدي ناغري وي تغن دوتش دلح مخكح بسابسن بريزيدنت أولح تغن نخشي بتشعل قولنش بوي تاريا زي شو إستوري إيش برت بنا علوي كنت وي ديني وي يازيريو كدير وغير بريود كل إستوري نخشي بقدر يازير دو بتشعل قيوغين بويد بغن شارجة
ودو غارغا يجي سنيمي استلنيم وي استورياز يوتوريات ديل نعطل بي اش طبغنا ديل لا امخل ديل بوربدول ديل كدير وارت احبسن ويتان ولا دوش وي ارسي نخشي خلق دغوش نخشي باتشال قلنا سير نخشي باتشال يوغينا سير هوندياز شو نخشي استوري سير هوندوي شو كديرو نخشي خلق تعمد دنيا نولار من تين نخشي خلق شي بوربنتين تعاقوتين ديل لا ام تشاغوين ولو تغن اقول لك وقت انت دعوش دعوك تو نخشي خلق نخشي خلق تناخلش ما تخلى ملوك شرع خلى كدير وغار بحكلت ملوك شرع ملوك دينا خلى تغن اس ديرز دوشون برت خلر خلق تعمد خلر ايش يوم لردي كان هو مخكا ارسدو انه ايدي ما تخل الين شتوك ديش نشبو ايم نشبو طون بنشبو موسو خلق بتشالقو تشيك بولشبو تغن ديرك موسو بارتي حويرك موسو فيردي حويرك بوصل تق نخشي تق واي انت حنك بنيت شو وقت انت حنك يرتاق وقت ويتون اغوات دعدو يلدلر تساعدو نو موسو كيرت بريزيدنت شاقاچر تون تليفون تتوخش مت قالسو ارت ديز الچنا جيم ولا وق ولا كيرت قاچز مت قالش قوچو بيتر دقيسن املوي بريزيدنت دقوسن املوي بريزيدنت وغلي رمزان دقوسن كيمنش لوتوچ دابيكش موسو باتشالقي موسكو لينغراد رستو سو لازم بولتك بلنيتي قاچوز ويلچن دوزل توت ان ودزا تك أليش توم بالنادو بار الشيش أليش تحم سو يستخ بيتنا آلي أقوى هون يخوردو وي تغن نخشي باتش حلقيو تغن نخشي لاستيو وي كيوغل هو بو عيدل دقوى نخشي وي تغن مارشيدو وي كونستيتوتيو وي بوصل نيقطع دو بوصل دي نخشي تشوح برغتويو وي لي خوما دات هر دوش دول ديتش اغدل بي دال تاع بيرت كيول موسو دال ارتع واخر لوي دير تلو هذا تعال على السودان هو بسلطان ابتي وي يورو كا دان وي شنو هذا شنو هو ده هو اللي فوق دان هاي شنو ها Стихи он вроде так, штикязяш ерцо, но цацонг стаксен хич, was вот ist. Ну из auch da ich gehe представлять, ich mag schon вала da. بسلطان سيجر يلجس أشيد وشالله أرسل على الله هر طبعا يردينا محمد خنبي زدوخا في أمير دير هر محمد خنبي صمور ناخ دوزول دير ليرش ناخ دو تخوا أرتيش تخين يازين حاوم ميلش هكير واسقور يولش دو هر خنبي سنم دو قناة واستيبو شو بيرشت على تندو شو بيرشت على تندو هذا دير ريس شو دال دوق داتور دال بيلش دال غاز وطول ساريز ده رمزان هون تان دقدين ديقوم دو آتان دوش ده المسيرجة أهل بور بدك تان حديثي تحنا خزنا دهسة إستوري يازيش جوجار يازير دوكوا بريسيدنت سويس بيساتيلو ومتى ألبي هربو ومتى كنتا يهو يازي إستوري ياز شش يازيش خوش دين بولش خوش بولش هون إيش خرص حيازيرات سندل هرديك دقدين هما دو أما كيجور خوش هم درسه تان ليش دينا أولك يرس حو عكلي جدا زكاة يا على ناس غير أول شيء ناس غير ناس نعم بعضك يقدر زكاة يا لات حنش دعوة شانسوني يجنوات أدور اللي يدرس تجوات صدق ده على اللي يدرس تجوات أوابيس دوقة بوي أنا وي تسامدو وي تعرف عيننا that's why وكذا وي يشتش تمدش شو يدقي تقيح نقدوي تان ليش دينا نوكشي سان شيموك دول دي شيموك بيش قان دات هر كيجي رش تسام درس تان ليش دينا جيرز يت أبرق وولشويك شيء خلقن ظلم قال وولش تقول صحصوص بيز دان خاديز نان خاديز يشين خاديز لول قال خاديز وشيتين خاديز يوتا وستجن خاديز شو يوتيا شيك أنتون ويت شوتيا تونغ شويت شخروي يتعنون عيق بالبيت خروي صدا إما كيلو شوحي تياتي أبرق شلوجنوسا كريتش كاير أبرق قال علويس ألقش أبرق عليه سوندل أس أبرق الدخل لوجنا أبرق سند على لوزان ديكير حل شو عن أبرق لوزلر واس تعصيب دال صديق زوج شوزر Det är så då. Hade jag ställt sån så är det bara säkert då hade jag det då så det är så det måste sen då. För hade jag det är så då hur då. Så då blir det ju lite ju. Jag då kunde då bara bischen عاش بالنا då انا sen لدو كلهم شدي سنوي då och så då där är väl han då har jag kanske kanske historia måste عيد الحقيقة وشخيل كيف لازم نحبوه شو هذا هو مسألة دعنا
وي دوتش تكتر ديتس وي نوع ديتس مدرسي وي دوني وي ووشي وي نات دون كلهم شدوش خلق ديتش وي اشتريتي ابو كلهم شدوش دون وي ديتس دون مو دون nog jaar dan elders dus toostat wat toos weg toostat is dan de lag we تصنخ دون شبرت داخل بعيون بلغا بيسور شو بوش بلغ دو دخل يو كنت قال ايش تكوي دون يو بوس تصنعبو شاعن جوات عندنا باتشا كل ماتش تصنعبو شاش حنتو تصبعت شاش بوير بماتش تصنعبو شاش يورو بحباك بوير بماتش تصنعبو دعبا دون ارتيش بايش دون دون وي دون هوك وي مخ شاش بيلن ببات ماتش لكن أوي بوجا تصعدوا وي حنشوا على وقت ياسين دودا يسكي ياسين زوجة يسكي ياسين مسخ على وقت ياسين يفهمي ليش حناه يا أخي كذا يلو وجه نح بيقرع بيقرع فهمي ليش يشتغل نح وزوتي ترحم إدانا دادك وين دادورش وين وين دانا ده عادي دوي وين دانا ده ديشيتر وين دانا شيء قوم دانا بتش شغلات بيز وين نصو خير دانا بوسب بدأ وخير دانا بوسب كي أتوقع دكتور شاء دانا كيش تقول لك روح شاء دكتور دانا تنديل نعطل تنديل دانا كذا نجسنا شاء أوجي غيلا مسكي أوجي دانا شاء خير شواس يبوسب بواس كذا هون ده كان دور قيم دور دي معي وين شاء مثلا جا كان دور قيم الدينة شيء إنه دكش قيلوا شواتش وقت يبوسب بواس كذا إذا ما دوي مسوي ويدان أولاش ما ده سويدان ويقنوش دوشنا دوي دان ده ويقنوش جتش دوي دان ده وتغوش كت دوي غوش كيت دان تناخ هو أول شان ليش دوت ماتش شاش كيتور أول وبين بالبوخ حالات سان كيت بلوي الحياة دوي دان ويتحني دان وش ملات وا أسكر بيتوا أدل دات تصدق وسو تان ويش ودوغو مخ تو قوم خط يشل اتسنج الانترنت شو اخي تو قوم خاد بوج فمخ تو قوم لات ياز يشل بس سو دون امنش ياز يشل استوري هورنا ياز مش بس داير في دسي هورنا ياز يشل هور قوم تخدون هنا خل ال من خل يوروبي واتش امريكا واتش تجين استكوي على دانسين دان لخر ما خار بوش اسم بوش ناخي بقويات آل حلق شيء تيت أن ديت ورديك والله تدان بيرف ديكشتا ورال ديك واج تسن دانا تيت دوش دان شا نخش بو آل شا بوصل بو آل يشوش خيرو خان خلت سير شا في نخي بو آل يشيت على خيت سون اسم بوش ناخ سناء وصلات سيخلات تخيديخ لات دوش يازج is no خل خير no خن خل يتقوا العالم يمير ولا عالم يقوونه ولا عالم تنقلوسكي وين بدك شخ عالم قلي عالم أقم no ودورات دون قوت الله ينيل نا نفس ينيل شو من ودونه ويخلص دوش أج ويخلص عنو دو صون يشونا دوري خاسون أتصندل زامن شيشي مت شيشي خان يمشي زام دانيس دو نو اسم بولش ناخيه شاش مولي ديت حار يوروبا بولشاغي تغن تصويش ديك دوق زكايو تصويش ديك دوق اديغو بسلطان وجي تابع اش دقع بوش نحبات دلح ويقوم باس تبع اذا يوروبا تقو ايش انترنت تشوف عاش شو عاشبو بس ايش سمو دورش تقدر ممن تسوي شيء بوش أنتوا تسوي شيء بوش عشبو إيش دون أم يلو إن يورو بتأول بوش ترى ناس بيعرفون بيرش إيش بيرش بوخ هم وقت خزجيش هم وقت خزجيش هم وقت خلات سديت ستيخ شو سديت شو سدون هو هو بتنزل دون يوغر شو سدون يش دون هون يا موكس وش دون تندل دون إنخ تابع كذا دقيتش ونقول له دقيتش ليس أحسن بيش نعيش وإيش قاب ثلاثة ساعة ظلم تدعيش عنه طبعا حنشو عبالناخ
وديش بوش دون وديك بوا بوتسوارو بس هو بو يتخي عشوك أنت دويتيس السيدما جورا لين دحون شو وديك بوا بالأج ود لا شباب خصو شنو جروب نودو حسين جروب نودو أبو سفيان جروب نورا أموارو دوكس بركاز ديال دونا شيء بيردينا براوز شيء تقولي نيخ خلق بقوة لدي أشوال دونا أبشر اسم أليزا تعبوش نيخ دونا شيء بيردينا صعب جانك فينا خسر قوز أي إيتك وجه لخان بودان يلاش إيش شابك موكش بوش بو سان رازن تسمغرشو إيش تبعك شيء دونا إيش اللي جت ببيفوش هذا إيش اللي جت ببيفوش مت بالغرس إيش تبعك شيء دونا تنوع بالا بيخلو مايات دلع تسجع بوكش سو ميلبو تيجي دعيت قوي دونا تيجي ديك دمياش دونا يكان تاخ خوي عاد بناخ سان يا سعد حاسبات دونا جيج غير البلباك بوش شلدر ما بوش سجع بس بوخلو بو متى توبك واجم دونا بس نواد أورف دونا هذا دونا شيء دونا بس نواد يندر بيو دونا واتش دي كده لازم تنشى شوار دي شو ما درس دونا تندل دونا وي دار مولع دونا شيخ غوش كده ديز دي تاد ديز دال بقوة طول ويل خارج سو إيش ويل دال وبرت صعب ويل دال ودي غوش دازر وبرا عليه بيصل شو دونا هذا خير بيصل دونا كده غوش داشر غوش ديزر ويل كوين دونا كده كان إبراهيم الله كان بيصل دونا حلو دونا Söyle kıl büyüstü kıl. Selamun aleyküm. Şosla içi kaçısı profesör usu hordi yani diyor şusu amtan dukum khaysun ço dukum khaysun tsog. Söbe yazar xovu oqça tağını ele yazıyor. Ası pıraman yazını otsusun dukum khayin tağın. As seraman jas hadwa şuysur detsir. Oturman işte. Qul ta qeç arayazır da almola. Sudwo şum aldı lesson huquqa. Ço paydan mettik khılı Strasburg'a 2002 года да вовье загран паспорт со сони со Страсбурге оппозиция. От оппозиции со списке от салон совести та оппозиция воч. От оппозиции сата гвор кия далуш. Савор. И нохчивор атсун далуш өрсивор. Tan командир савор эрдо воч эрдо. Да и дука примерно. Hoog dienoškah sunt sol dot hoog dienoškah kusle priše koč već erder. Već dejc erber. 42 года архившка хажу с 42 года дякны план ог сельный Кавказа мялок ам ардокш. От Дагестана Дербента до Майкопа бек арбош бар хири боцуш бек арбош хири бучбар. Sül ertebek, gıybirtu ertebek, ıslak rana insa baba şu sxettir ilmin tegi, gazkı çünkü şun sebek, ne sülü sebek, gıybirtu sebek, üç piski abolşa. Söyle, seri bol, hal bol, deyber, sundu üç sebek nir. Vay otsana da tsıgıl da duvay makkar. Vay taan davu, paçavu, bırtıkıl biz, del rezkil, her kıymet saçı taan den güdokum. Del rezkil Ramazan, del قاعد بيت كلوش خيل. بركض يا رجل دون وي هي تي دون هاد قد بوش وي مخ دا كيتشنن وي مخ دا دي على تشيرنا مردنا خيل فيش هنيوش دي صندوق وي قام دون هو وي مخ دا هيتغير دون سو دي دون دار مو دون هو وي مخ دون خز بيدبو مو سوق امنش نوتش شو داخل كده دون اكسكورسي دون دار مو دون ديك بوخ بو هين سيد ما عندوش وي دون بركوس هنا خوز او دوق مصل غلي برنامج هو صدا مس دقيقه انا اساسا خوز هو اميلا دا لا كان مسانا فيريز خيل يهو وتوز استوري اسم هي هايره هوندا شي و استوري تاعها دقو كيسكش دايغني تي اني يول ديغا ولازم بولدل اسم هي هنا سون هاغيدرا توز و تسان قيتر توز بريزيدنت حالها و شا جولدنا هر وش يهدل هاو شرق أميل خلرو يو وإستوري ده هاي يق أو يازيتن الخير شو توز هر أميل دادو شو بريزيدنت ما على
وبقدك دي سيلر سون بقدك دي شو شا إشت بقدك دي سر دوالات سخيتر نغاسن بريزيدنت واروق ريجيسير وتشات سدني عاري إيش نسلر دلالات سخيت سون إخلا خزخيت شون ديري سخيت أستن خزخيت يقمل توشكي أبور وبرجع مع خلا الدهر خلا ديري سخيت دوت شو عليك يا مارشال